الصغيرة والمتوسطة في الولاية. وبالتالي لما كنا نطرح المنافسة نعطي الأولوية لمن هم من نفس الولاية. اليوم الحمد لله أكثر من 18 معلم تم توظيفه. هذه المعالم يعني الملاحظ أن الدائرة تتوسع. نبدأ بالمعلم، وطبعا المعلم هو إضافة يعني للقيمة المحلية بشكل كبير جدا من إتاحة وظائف مباشرة وغير مباشرة، ويعني إشراك الأسر المنتجة، وأيضا إيجاد منافذ بيع للحرفيين، وأيضا الجوانب الثقافية كمسرح وفعاليات على طوال السنة، وخصوصا خلال الموسم اللي هو من شهر 10 إلى شهر 4. فبالتالي الدائرة تتوسع. لما نبدأ في معلم تبدأ الحارات القريبة من المعلم وملاك هذه البيوت في هذه الحارات بإعادة ترميمها للأغراض السياحية، سواء كانت نزل تراثية أو متاحف أو مقاهي وغيرها. وبالتالي الحمد لله التجربة ناجحة في كل هذه الأماكن، وهذه العدوى الطيبة الحمد لله يعني بدأت تنتقل. ولكن هناك بعض الجوانب المهمة اللي احنا نحاول انه يعني ننتبه لها. على سبيل المثال المحافظة على المفردات التراث العمراني في هذه البيوت، بحيث انه ما ندخل اي مفردات معمارية ما لها علاقة بالولاية، لأنه تعرف كل ولاية أو كل محافظة لها أيضا بعض المميزات في التراث العمراني التي تختلف فيه عن باقي. فعندنا على سبيل المثال في حارة العقر تم إسناد لأحد المكاتب الاستشارية وضع دليل استرشادي لكل من يريد أن يرمم بيته أو منزله لأغراض السياحية أن يلتزم بهذا الدليل الاسترشادي الذي سيتم إن شاء الله إصداره في القريب العاجل. وبالتالي أيضا هناك نقطة مهمة، أن النزل التراثي لا يمكن تسميته بنزل تراثي إلا إذا كان يعني يتم إعادة بناؤه بالمواد التقليدية. أما إذا كان بالمواد الحديثة فممكن تسميته أي تسمية أخرى. أنا أشكركم حقيقة كل الشكر، ما أحب أني أطيل عليكم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. شكرا لكم سعادة الدكتور، يعطيكم العافية. شكرا لك سعادتك، الشكر لكم جميعا سعادة الدكتور، الأخوة الزملاء جميعا الحاضرين. بإذن الله تعالى ملتقانا إن شاء الله في بعد نجاح مشاريع ونراها على أرض الواقع. جزاكم الله خير، شكرا جزيلا لكم. شكرا للمحاور أحمد البرطماني والمهندس موسى العبري، المهندس بدر السعيدي والدكتور عبد الله باعوين والمهندس سليمان السليماني. حضورنا الكرام، نرحب الآن بأولى أوراق العمل مع جيمس نورث مدير الشؤون الدولية في شركة بريمرا، يتكلم عن خلق شراكات عامة خاصة لقيادة التجديد الحضري قصة نجاح. We welcome to the stage James North, Director of International Bremra Corporation, giving a talk about creating public-private partnership to lead urban regeneration, the business improvement district story. Thank you very much. Good morning, Your Excellencies, ladies and gentlemen. What a great pleasure to be back in Muscat, a city that I first visited over 15 years ago and have been delighted to come back to many times since for both business and pleasure. It's a great pleasure to be with you this morning, and whilst the rain hurtles down in London, the sun always shines in Muscat. So it's a great honor and privilege to be here. And I wanted to share with you this morning some experiences that we have with something called business improvement districts.
which are a global growing concept and something in London that we are very proud of. I'm going to talk about what a bid is, what we've experienced running bids in central London, what bids actually do, a particular scheme that we were delighted to show to His Excellency the Minister last year, and some tips on creating a successful bid. I'm not here to tell you what to do in Oman, but I do hope that what I share with you this morning could lead you to think about how this model could be utilized in this beautiful country. So what is a bid? And I'll come back to the question, why do we need them? So put simply, a business improvement district is a special purpose vehicle that brings together the public sector, municipalities and local authorities, and the private sector to work in a formalized structure, I should say, to work towards common goals. As I said before, the concept is global, and they may be known as innovation districts, improvement districts, investment districts, or area management organizations. Essentially, they are funded by a levy drawn from business taxes, or in the UK's case, business rates. And there's a threshold established to ensure that small businesses essentially don't pay. And they are fundamentally underpinned by a partnership structure with legislation which allows both the public and the private sectors to work together. Now the levy, the important bit is that the levy charged on the business taxes is usually a very small percentage of the overall tax, and these business improvement districts have evolved over the last 20 years in the UK's example, and they're now an influential voice of business. And the global story so far, they were actually introduced over 50 years ago in the 70s in Canada. They moved to the United States, and then were introduced in London and the UK 20 years ago. And they've now expanded to other European countries, as well as South Africa, and there are 5 trial bids currently in operation in Singapore. The company I work for, Primera, is currently working with the New South Wales government to set up the first bid in Australia, which is the Sydney Waterfront Company. And in the UK, there are now 370 of these business improvement districts, and they bring in, through their levy income, £1 million per year. There are 70 of these bids in London, a city which I think some of and my company generates 15% of the UK and 35% of London's levy income. And just to give you some international comparisons, in Tokyo, they have a concept called area management organizations, and New York has a huge collection of bids which sit under the municipal government structure and deliver for their precincts. I was just talking about the UK, and as I said, these institutions, these districts, are business-led and business-funded. They've been in the UK for 20 years now, and there are over 370 of them, and they're a public-private partnership bringing together businesses, local authorities, and they are generally set up as a not-for-profit limited company. Now, the legislation which underpins them allows for a huge amount of flexibility, and across the United Kingdom, bids vary in size and structure, but the fundamental principle is that they are established under legislation, they have a board of directors, and they're accountable to their members, the businesses who pay the levy. And we describe them as being hyper-local. They're not a new council, they're not a new municipality, they're usually a collection of streets or a small neighborhood where the businesses come together to turn collective thought about what their area could be transformed into collective action. So businesses come together and put money into their local area in a formalized way. Usually there are 300 to 400 businesses within a bid, but you can have very small ones and you can have very large ones. And some of the ones that we operate in central London bring in £4 million a year. So you can see the potential that a bid bringing in £4 million a year can do within its local area. Now, when I threw this slide up earlier on, I said, what is a bid? And hopefully you've now got an idea of what a bid looks like. But the question is, why do we need them?
And put simply, through the prism of cities and city planning, bids make better cities. They drive economic performance, and they create, essentially, higher investment opportunities, greater competitiveness, and increased property values. And you can see on the right-hand side here what we like to think of this virtual cycle. And if I start here, if you improve your place and the connectivity of your place, you improve its resilience and sustainability, you create opportunity and prosperity, that breeds better innovation and knowledge, a greater cultural experience, which then feeds back into the place itself, and thus the cycle continues. So safer, cleaner environments for residents, for visitors, and for those working there. And if you do staff surveys in your offices, people quite often talk about they want the place where they work to feel cleaner, greener, safer as they come into work every day. You provide an overall better city experience and quality of life, and you regenerate places to attract and retain talent. And fundamentally, you drive up the asset value of a place by creating a better neighborhood. So this is what bids do. They help a place retain its competitive edge. They fill the gap that the contracting public purse and the pressure on public expenditure every city in every country is experiencing. They combine a distinctive number of businesses within that zone, and they leverage investment and growth with a strong pipeline, and they work with their neighboring bids on exciting projects. And what is this all geared towards? Well, cities like Muscat, like London, like the great global cities really do matter. They're gateways into our nations, and they contribute massively to national prosperity. They're workhorses, essentially, and we want to make those cities work better. It's never more important for cities to be exemplars of what can be achieved by working collaboratively, and bids are the vehicle to do this. So we believe that by improving cities and the work that goes on in cities, you can bring financial advantages to the whole nation, you can increase productivity, and you can create vibrant hubs. And typically, cities contribute a large percentage of a nation's GDP. And cities offer huge benefits. They spread prosperity, they have great cultural symbolism for the country at home and abroad. Typically, cities are global pioneers, and they are the calling cards for your nation. And there's one vital ingredient in why cities work well, and that's partnership working. And we like to think of bids as the ultimate example of private-public partnership working. And we think of ourselves as curators of the past, but custodians of the future. And those of you who are familiar with London will know this transformation that you've seen. These photos are approximately 120 years apart, crossing London Bridge there in the 19th century and the towers that you see in London now. Place leadership, the collaborative curation of a place, is dramatically changing the landscape of cities around the world, and partnership working is key to that, and that's what bids do incredibly well. They are a framework to deliver the vision for a city, they move with agility, they are a legitimate delivery and governance structure, they act in partnership, and they leverage funding. And I just wanted to talk to you a little bit about the Central London experience, because we've been running bids in London for 20 years. And as I mentioned earlier, £150 million is raised by 370 bids across the UK, and 1/3 of that levy income is generated within Greater London. There are 70 bids within Greater London, and more are coming. We're setting up another 2. In the financial district, the Square Mile, there are 5 bids that generate a massive income levy of around £9 million a year that is invested back into that area. And I'll tell you a little bit in a second about what we invest in. In Westminster, which many of you will know, over the next 5 years, the bids will pump in £100 million of investment into the Westminster area. And we work in the Central London Activity Zone closely with the local authorities, the Mayor of London, the Greater London Authority, and other key stakeholders. And I'm very pleased to say that Big Ben, which I hope you recognise,
is smack bang in the heart of one of our bids in central London. So just to give you an idea of the bids that we operate, we have them in Westminster, the city, as I've mentioned, Harley Street as the UK's medical centre of excellence, and Old Street, which is a hub of innovation. £20 million across those bids is leveraged in every year, and that is used to create an extra £6 billion worth of investment over the last 20 years. We cover 650 hectares and represent many sectors, including the medical, professional services, culture, corporate, tech. And for those of you who know central London, this is the map of where our bids fall. You can see on the left-hand side the distinct identity that we give to each of them to create these hyper-local areas. And if I just walk you through where we have here, you'll see Victoria, Westminster. This area is a UNESCO World Heritage Centre here, one of the busiest transport hubs in the United Kingdom. Through to Whitehall, the Prime Minister of the United Kingdom is a bid levy payer in our Whitehall bid. Through the Strand, through North Bank, which I'll come back to in a second, and then into the City of London and up into Old Street down here. So these bids cover incredibly diverse areas. And just to give you an example, why it's important to allow them to create their own brand and feel in their areas, they have a very distinct proposition. So Harley Street, some of you will know, healthcare, health tech, the UK's premier health innovation centre. Central District Alliance in the heart of London is a massively important retail and hospitality and business centre. Hatton Garden, should you be wishing to buy jewellery for your loved one, Hatton Garden is the place to do that. EC Bids covers the eastern half of the Square Mile, the City of London, and is an international financial services centre. Culture Mile covers the Barbican and some of the great cultural areas of London, and then London Heritage Quarter, which I'll just come back to in a second. But what we like to think is that these individual areas celebrate difference, but work closely in collaboration together to improve their areas. So just to give you an example of London Heritage Quarter, it's an amalgamation of 4 bids in that Westminster area that I was just showing you, and they've been wrapped together under one banner. They've delivered in their area over the last 14 years £7 billion of investment. That area is massively strategically important to London and the United Kingdom because it has more FTSE HQs than anywhere else in the UK, and it's the HQ of our government, our monarchy, our church, and the historic centre of London. It has the most visitor attractions in that footprint than any other place in the UK, and a UNESCO World Heritage Site. So what the bid does in this area is keep it clean, green, safe, and fills the gap where local authorities can no longer fund certain activities. Which brings me on to what bids do. We like to think of it as place leadership and placemaking, and we take that money that the businesses have put in and we use it to better the area. So I'm going to walk you through a number of things that we do in the area. So this is all driven, I should say, by business requirements, what businesses tell us they want to see and hear and do in their local area. The first one is placemaking. Now, I would guess this might not be much of an issue in Muscat, but businesses in central London have issues around security, around tackling homelessness and rough sleeping and crime on the streets. So what we do is provide security patrol teams, radio networks, emergency notifications, and we support businesses by being a visible presence on the street. Before I was doing this role, I was the chief executive of a business based in one of our bids, and it was on a major thoroughfare in the heart of Westminster. And when I needed extra cleaning outside my building, if I called the local authority, they said, we'll be there in a week. I had a text number for the bid, and I said, could I get some cleaning outside? And they were there with a cleaning vehicle within an hour. We provide a rapid response to businesses' needs in our area, and we make a community safer and more resilient. We then undertake branding, marketing, and promotion of an area. You saw up on the screen before the brands that an area has. And we undertake destination marketing, area identifying marketing, and we run a scheme with street ambassadors. If you visit London, you'll see people with these bowler hats on, telling tourists, visitors, locals where to go. We run loyalty app schemes
and social media and PR campaign. And I've just thrown up this graphic here because 6 of our bids joined together over the summer in London to run something called the Summer of Sports in the city, which capitalised on all the sporting activities that were going on this year, including the Olympics and Paralympics, to run a series of major events, including several big screens. And these events and activations that we run to draw people into the area, to drive traffic, to drive footfall, include seasonal activities, Ramadan, Christmas, the Olympic and Paralympic Games. We're now moving into our incredibly busy season in the UK, in our bid world for Christmas. Last year we installed 47 giant Christmas trees, and we put up the equivalent of 37,500 light bulbs throughout central London. So you can see some of the events we do here. This was a Christmas shopping map that took you through 6 of the bids in London, and some of these are major installations that have taken place, including Christmas lights and baubles, all with the aim of getting people to come to the area, to shop, to visit, and to spend their money, and to create economic prosperity. We also do other activations, and just to give you an example of 3 of them here, this was a Guinness World Record attempt for the longest game of paddle, which took place over 36 hours. This is an installation for the London Festival of Architecture, which was an urban playground. And up top on our Fleet Street bid was an urban farm that we used in a meanwhile space in an empty shopping unit. And you can just see inside there the lettuce being grown. And it was a way of attracting office workers into a space to discuss sustainability and growing your own food. Our bids work with charities in their footprint to support their activities. And over the last 3 years, we've supported 140 community initiatives in central London. We are developing something called Project Swan, which is a district heating and cooling scheme to unite 4 bids in Westminster. And we have an increasing problem in London with the homeless population and rough sleeping, and we are working on initiatives to tackle that and find a sustainable route to take people off the streets and give them a proper quality of life. And perhaps the main thing that we do is public realm. So cleaner, greener, safer. And we create strategies to improve wayfinding throughout our bids and our bid footprints. We do additional street cleaning, which I've talked about. And we create more pleasant walking and cycling routes throughout the city. And if I just give you an example here, some of you may know this space in London. It's called Prince's Circus. It was essentially a pretty grotty roundabout. And we worked with the local authority to transform it into a pedestrianised place, because this is what the businesses in that bid told us that they wanted to see. And our major public realm space transformation over the last 4 years has been Strand Aldwych in the heart of London, and we were really thrilled to welcome His Excellency the Minister last year to see this quite dramatic transformation. For those of you who know this space, it's outside Somerset House. It was a 4-lane highway, as you can see the photo up there, with massive traffic pollution, a church, a historic Christopher Wren Church, Hawksmoor Church, stranded in the heart of a traffic island, and cars and buses thundering past. We've taken the road out through intensive traffic studies, traffic management. We've taken the 4 lanes of traffic out and converted this into an urban park in the heart of central London, again, because this is what businesses wanted to see. And the work involved in this, in bringing over 27 stakeholders to the table, was absolutely immense. But it has transformed the public realm in an area where there were cultural, educational institutions, 5-star hotels, 3 embassies, and several retailers. And if I just show you here the way that this area was transformed, you can see the volume of traffic going to the east at the top and coming to the west at the bottom, the amount of London buses flying through this area, and 4 lanes of traffic there, and taking this space out. This is the moment that the road stopped, taking this space out, as you can see here, closing the road and transforming it into a public space. You can see there's some early use of it,
And this is particularly important here. What you see going in here is hostile vehicle mitigation here, creating a safe space with barriers that go through. The road has been diverted. Traffic management studies showed that buses would actually flow quicker going on that single road up there rather than utilizing that space. You can see by the way the trees change how long this took. It was a long process because of the complexities of working on this site. This building here is a 5-star hotel, but you can see the transformation of this space as we move from summer into autumn and winter. And there you have the transformation of Strand Aldwych, a £22 million project in the heart of central London. You can appreciate that doing public realm in the heart of central London is never cheap, but that was a very dramatic transformation. What you have now is an area that can be utilized for these amazing events, and we are now looking at ways of attracting sponsorship. If you were to have come last week, you would have seen a Barbie installation on Strand Aldwych. This week, Porsche are displaying the latest Cayenne, should you be interested in buying that. And you can see here that Vans, to product launch, put an installation onto this space. It has totally transformed an area of London driven by the Business Improvement District. And I just wanted to leave you with some thoughts on what creates a successful bid. It has to be initiated with legislation that underpins the basic parameters of how this functions. And we always start with a partnership model, which is a voluntary basis structure where businesses come together on a voluntary basis and prove concept. Businesses come together to invest in their local area and prove that there is an interest in doing this. The stakeholder businesses that contribute form the board of a partnership, and we run it for 2 years to see if it will work, and then we look to move towards a formalized bid structure, and we use these steps here. So in order to make this work, you have to do a perception analysis to understand, can you generate enough income to meet the aspirations of the bid, what those aspirations are and how you will fund them. You put that into a business plan, and then you put that forward to a ballot of the local businesses. And we have thresholds designed to say whether the ballot passes or not. You establish the formal bid, and in the UK, bids run for 5 years. They have a 5-year democratic mandate, and that's why I've put on stage 5 here, you establish it. Stage 6 is that you move into the operation of a bid, and then you really have to deliver, because 5 years down the line, you have to go to another ballot and you have to renew. So in summary, I just wanted to leave you with the idea that improvement districts, investment districts, management zones really do have the power to change areas for the better. They're a force for good, and they bring the public and the private together. They are a legitimate voice for businesses and the private sector to get involved in their communities and to invest in their communities. And as the public sector faces more fiscal pressure, they can support businesses can support their local area, and in doing so, increase their own value proposition, increase their asset value, and drive more business. We believe that successful bids should focus on both delivery and long-term strategy for their areas. And one size does not fit all. I'm not here to tell you the model that could fit in Oman, but what I have done, hopefully, is left you with a concept of an idea that we could help you with to develop. And I think, having spent plenty of time in your beautiful country and in this city, that Oman could be at the forefront of a new model for the GCC about how investment districts and improvement districts could transform your urban landscape. Thank you very much. Thank you, James North. نرحب الآن بلؤي أحمد مدير الدراسات العليا بجامعة بكين، يلقي ورقة عمل بعنوان دور ترميم التراث بعد الأزمات في تعزيز مرونة المدن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لحضوركم.
اسمحوا لي اليوم أن أقدم العرض باللغة الإنجليزية كونني حضرته بهذه اللغة. شكرا لكم. We will talk today about post-war heritage restoration and its role in city resilience. When we are talking about war, we are talking not only about the physical damage, the damage of communities or people relocating or economical damage. We are talking about also damage of buildings which hold values behind it. And when we talk about resilience or city resilience, it's not only the recover part, it's also to recover fast and to be better than the original situation. So it's easy and it makes sense to link between these two concepts. But what I want to present today is a new thing, which is what is the role of heritage restoration to support the city resilience in post-disaster or post-war situation. Maybe you are asking that why I'm presenting here in Oman, in Muscat, which is a very peaceful, and hopefully it will still this way, very peaceful country. I present that because heritage restoration is supporting city resilience. This concept of city resilience, we should support it no matter what our situation is. And because Oman and Muscat has a lot of potential, a lot of heritage, as Dr. Ahmed mentioned the previous session, that we have 900 or 984 old neighborhoods. We need to use that policies to support our urban resilience. Of course, the research contains of two parts, the theoretical part, which come out with two sets of tools about city resilience and about heritage restoration. Through analyzing some global experiences, we try to link these two sets of tools together, and we come up with our tools. So first of all, we will talk about heritage, we will talk about city resilience, we will talk about the tools and indicators for each one, and we will link them together through the analysis of global cases and apply that on a city which have suffered from war. For heritage is not only about physical dimension, it's not only about buildings or monuments or castle, etc. Heritage today is focused about a human, is focused about the community which have the right to determine what is the authentic values for it. And also we can see that during now heritage and heritage restoration change from something in theory to some economic, social power, which we should get benefit from it. In the literature, we can find that there are 6 aspects of heritage, economic and social values. When we move forward, when we talk about war, in war, heritage is a main source of power, and at the same time, all the enemies in a war try to attack the heritage sites. Why? Because these heritage sites hold a value for the community, and they try in a way to break this value and to break the community's spiritual values. We can see also in the wars, the way of damage is very different from other natural disaster. It's much more hard to fix, and we have also breaking connection between community itself. We can see this city in Germany. We can see in the war they erased almost all the old city and they built it again. The second part of the research is about resilience. What is resilience? Resilience starts with a simple concept about the ability of system to go back to the original situation. But now, especially after 2000, 2005, they start to link heritage and put it in the heart of resilience, because both of them, heritage and resilience, are connected to the sustainable development in a different way. So basically, we are working on the same aspect. In resilience, when we review the literature, we can find there are many indicators of resilience. There are many types of resilience. So in this research, we try to come up with a set of indicators which go along with our work in heritage restoration. These 6 indicators, which are integration, diversity, creativity, adaptation, efficiency, and self-organization, is basically who are driving the city resilience from the perspective of heritage. But the question now,
what is the relationship between these two sets of indicators, which we find out in the theoretical framework. To do that, we need to look to some global experiences to understand this correlationship. So first of all, we can talk about Warsaw in Poland. This city have suffered a lot during World War. And rebuilding this city hold a great spiritual value because people go back to the city and build it and never leave it. And actually this city, among all cities, have a very important situation because it was the first city which got the acceptance from UNESCO to rebuild the heritage in it. It was not allowed before. So also the role of the University of Warsaw, they hold every document about the buildings, the drawings, the facades, everything, and they build it according to what the university put out. We can see also in another city in Germany, in Dresden, we can see the Opera House. This building have been restored after the World War, and after that they get flood recently in 2002. But because they have the knowledge to storage it, they have a good heritage investment, they will be able to recover again really fast. The third experience is also in Germany. This building, Church of Mary, have a very great value when it comes to spiritual value. And it's a symbol of the ending of the war. So also the building of the city helps to put more resilient community. And we have also another example in the National Library in Sarajevo. This building also represents the unity of this country. So we can notice from these experiences that we have a very clear interaction between heritage indicators, restoration indicators, and resilience indicators. And the interaction is at these points. When we go further to the analysis, we can see that the impact of heritage restoration is different from each aspect of resilience. But this tool needs to be adopted in policies to understand how we can promote our heritage to make our communities and our urban environment more resilient. We try to apply this tool on Aleppo. Maybe Aleppo is a city in Syria. It's in the north of Syria. It has a very important value when it comes to heritage. It's one of the UNESCO heritage sites. And the old city and the castle is in the middle of this city. During the war, we can see in this map that there were a lot of damage in the old city area. And we can see that Aleppo was the most damaged city among Syrian cities. After that, this is also a heat map for the destruction. We can also see the destruction caused by the recent earthquake in 2023. So it suffered from 10 years of war. After that, the earthquake came. But after the war, actually, the war didn't end, but at least after the war in this city, we have starting restoration of the old city, of the old market or old souk. This old souk, souk Sakatiya or Sakatiya market, hold a great value because it's not a normal one. It holds an economic, social value. It's daily activities kind of market, so people use it every day. So when you rebuild this souk, you motivate people to go back to the city and start their business and go back to life. We can see from this experience that every aspect I mentioned about the tools of heritage restoration is already used. For example, these two buildings for church and for a mosque, they have a great spiritual value for the people. They help to build them again. Even some of the people there help to finance that. We can also notice the role of the University of Aleppo in that. This is the Umayya Mosque of Aleppo. They did a lot of workshops to try to do classifications for the rocks and how to build it again and learn from the experience, first-hand experience. The third part, there is a heritage investment. We have new investment, and at the same time we restore the stores in this neighborhood so people are able to come back and work again. Also, we can see that there have been improvement in the infrastructure because we cannot build, as I mentioned at the beginning of my talk, we cannot build as the same way that we used to build. So we use some solar energy, maybe drainage, isolation, etc., without touching the authenticity or the technical aspect of the place.
The unique situation of Aleppo comes because we have a city which has a long conflict, after that have restoration, after that has an earthquake, and have a restoration again. So this is like a real test for the city resilience. Did we, when we do the reconstruction after the war, do we have now the skills to stand for another disaster which is already come? Actually, we try to understand or to know that through surveys among government officials, public sector, and community engagement. Through these surveys, we can see that every aspect, like for example, learning skills, building skills regarding restoration. Also for example, for heritage investment, for gender equality, participate all part of people. All of, most of official government officials agree with that. Also, we have the same results with private sector and with local community. What I want to say that even though there's like differences in answers, most of them still agree. But these differences in answers told us something. We need more integration of heritage on urban planning. We don't need to think as urban planning and heritage as two separate aspects. We need, from the standing of our urban planning policy, to understand the value, the authentic value of heritage, and apply it to urban planning. And that's what I saw in many projects which were presented on the same stage here yesterday and today. Also, we need more collaboration between private sector and public sector. The research, of course, came with a set of recommendations. This recommendation that I write most of them here, talking about adopting a comprehensive way of working together, of taking the role of the universities in this process. We need the education to be first-hand education. We cannot just do it like as a partnership between government and private sector without consideration of the education value. Also, we need to participate from both genders. Men and women should be involved in the restoration process so they are more attached to their cities. Also, doing that will support not only the physical infrastructure, the dynamic infrastructure, also will support the community reunited together and the values of this community beyond this building. And I hope that by this presentation, I almost cover all the points in the research. And I would like to thank you very much for your time and your listening. And I hope that we can see much more of this rebuilt project, restoration project in my country. Thank you very much. شكرا للؤي أحمد. Now we welcome to the stage Andrei Savankara, Director in Chibik, and Christopher, Architect, giving a talk under the title Creative Reuse of Cities. Hello, everyone. Good morning. I hope you can hear me. Thank you for inviting us. It's an honor and it's a pleasure to be back here in Muscat again. And it's a great opportunity to introduce us, our company, and to tell you a little bit more about one of those topics that we like and that we love and that we find meaningful, and it's a creative reuse of cities. I'm going to show you a few projects
that are showing our creative or possibilities of creative approach while reusing the things and the buildings that we have already around us. Civik & Christoph is a young company of almost 70 architects. We worked for almost 100 clients in 16 countries. We are based in Prague and in London. And this is the team. It's us, it's our tribe, people that I'm incredibly proud of. And those are the guys behind those projects. What is interesting that the majority of our office is not even 30 years old. It's a bunch of young guys with an incredible drive and energy, which we feel it's super beneficial to the design process. How can we creatively reuse cities? We encounter requirements for reuse, and basically more and more often, it's usually driven by restrictions. It's driven by restrictions from heritage departments to preserve the heritage values that we have. It's driven by restrictions with the CO2 footprint and carbon neutral policies. But it's also tied to great concerns from the clients, may it be private clients or public bodies, that basically reusing what we have must be more expensive than building new. Now I would like to show you that it doesn't need to be necessarily like that the CO2 and basically heritage don't need to be the only values to reuse, but that there can be something more and something else. Our cities are full of small opportunities, small buildings that can bring big opportunities. One of those examples is this small restaurant in a city, in Czech Republic. It's basically an old building from 70s. It's a technical building. It's the one with these 3 windows. And it was an old boiler room. It's adjacent to a heritage-protected former factory. And when we were approached by the client that wanted to build something else there, we were thinking like, this building, no one loves this. It has never had any other function than boiler rooms. But why to demolish it? Why not to use what we have, the existing structure that we have, and to repurpose it for something more? We came up with an idea of basically keeping this building, preserving it, and with precise new cuts that are basically framing the views to the city most interesting dominants. We inserted inside a new restaurant, and from this old and ugly boiler room that never had any purpose, we managed to create a destination that is now vibrant and basically favored by the local community and the tourists. Inside this old boiler room, we created this rather intimate landscape where you can walk up and down, and you can sit in the very small and intimate space. This was not very complicated, basically keeping the old building, painting it white, and in this white box, inserting this steel and wooden structure. And in the end, we came up with this result, and from this building that never had any purpose, we created this wonderful new hotspot in the city. Completely different approach is with the old textile factory. We were approached to participate in an architectural competition launched by the mayor of this city, and he wanted to build an art gallery targeting international artists. He had this vacant textile factory that was not operational anymore, not protected by the heritage, and probably most of it would be considered for demolition if the approach was like, let's say, conventional. When we started working on this project, we decided to preserve as much of this factory as possible. And as you can see,
it's not very much connected to the urban fabric. It's rather closed. It is a courtyard, but it's not accessible for the public. So we decided to propose a series of cuts to this volume, a small addition, open this old factory to the public, and activate the corner spaces with small retails and restaurants. And the result basically connects this factory with the city urban spaces and opens the building and the area to the community. And most of the factory, it's preserved. There are these new cuts that are strongly accented with a different material. The original name of the factory was Pearl. This is why we selected this pearl color to embrace the original identity. And from such spaces that have absolutely no value or protection, we managed to create spaces that are vibrant and pulsing with art and life. We did one thing. We presented this winning proposal to the local community, and we discovered that working with existing context, working with existing buildings and structures and elements means working with existing community and with their memories. And this particular project, it was empty, it was vacant, but it still was in the memories and in the heads of people that used to work there. And they were very interested, and this project was unanimously accepted with an amazing feedback from guys who were working there. And for us, it's an element of the reuse that is not sustainability, not economics, not heritage, but it's the energy. And every time you are working with something existing, you are working with the existing energy of the place. And it's very difficult for us and architects and for new clients basically to bring energy to the spaces where there is nothing. It's much easier, and the destinations work in a much better way when you already have something to work with. This is also a case of another example. It's the largest bus terminal in Czech Republic, and it's an old structure from the era of brutalism, from the 70s. In Europe, we had this era of brutalism. It left us with many buildings with a very strong architectural language, but lots of them were left decaying, were left under-maintained, and nobody really loved them. So this is one of those examples. It's a huge roof, 100 to 100 meters, and since 70s, no one ever took any care of it. And we were like 30 years old, traveling sometimes from this particular bus station, and we were thinking like, guys, let's do something about it. We managed to basically identify the right approach, even to raise the funds. Us as an architects, we managed to self-initiate to save this structure, to renovate it, and proposed this new image of this bus station. New terminal building. We managed to simplify the operational scheme, but most importantly, we managed to save the original structure from the brutalist era. And suddenly, from this very old and ugly space, we have this example of basically European transportation hub. And what is interesting about it is that lots of people think like reuse is expensive. The cost of this was like 1/10 of the cost of building a new terminal. We do focus on the aspect of reuse and bring in a creative element to the reuse also with our master planning projects for private developers. The usual approach is that once we have the topic, we try to identify the values that are worthy to reuse and to preserve. And most commonly, it's old buildings, it's original buildings that we save and then equip with some public functions for the community.
But sometimes we arrive too late, and this is the example of a former sugar factory from 1865, actually a very old one. And when we arrived to the site, the whole factory was completely demolished. We were left just with huge piles of bricks and 2 chimneys standing. And while approaching this in the competition that we then won, and this project is about to be finished next year, it's around 1,000 units, we decided to, of course, preserve the chimneys as a beacon of the history of the place and of the location. But we also thought like what to do with the bricks, with the huge piles of bricks that we were left with. And together with Skanska, they are the Swedish company, we managed to create and to invent a new material that basically uses these crushed bricks as filling for the concrete. It, of course, saves CO2, but what we like the most about it is that this wonderful reddish color and structure basically reminds what was there before, the old factory and the old buildings, and the energy that was left there is still present in the center of the location. We went even further, and we decided to test this thing. It's 3D printed concrete, and we managed to 3D print out of those old bricks very slim facade panels. They were then brushed and used as a facade cladding, meaning that this new facade that is basically defined, and its character is defined by the old factory, is creating the heart of this new development. And we decided to place this next to the chimneys to basically embrace the old thing, the original stuff that was there, and to focus the energy of the new location in the very center of this new neighborhood. And this is the view of the central square, and you can see the original chimneys, you can see the color of the original bricks, and suddenly we don't have like a faceless new development in a green field, but we have something that represents the original character of this destination. These are completely different approaches to reuse of the cities, and the aim and the purpose of my presentation was to show that we don't need only to, it doesn't mean only to repair buildings as they are, that it can be much more creative. This is another example. It's a city arena in a small city. It's for 6,000 people. And when we entered this competition, the situation was that in this city there was an old arena and it had to be demolished due to technical condition. It needs to be removed, and the city was considering to build a new one on the outskirts of the city, basically outside of the city. The original one was in the city center. And we were part of the dialogue that led to the decision to keep the arena in the city center. Of course, it's much easier to build it outside, more comfortable parking, lots of space around, less limitations. But one huge advantage of having this in the city center is that you have the energy already present. People are used to go there. It's their go-to destination. It has a potential to be an everyday icon for the whole city and for the community. Therefore, we are happy that this dialogue ended with keeping the arena in its original place. What we did, we split this big block from the original intention into 3 smaller volumes. We open up the floor, so basically everyone can see what is happening inside. We activated it with public functions, and the resulting design and the resulting proposal is this wonderful city icon sitting in the urban fabric and activating the whole space. The thing about having such a building in the city is that when there is an event, it's not an event only for the sports fans, as in the outskirts. It's the event for the whole city that lives with this. It is currently under construction, about to be completed next year,
and I'm looking forward to share this progress. We did one experiment with this arena, and when designing with public money, we understood that we are designing for public and for the community. And we wanted this new proposal to be accepted to the community. So we did this test. Once the renders of the final design were ready, we invited a group of kids from 5 to 10 years old and asked them to draw this from their memory. Show them the renders for a few minutes and ask them to draw it from memory. These are the results. They captured brilliantly the identity of the new arena. And this was for us the signal that we have the right direction. I'm a little bit out of time, so to wrap it up, I don't know how to measure success of our completed projects and of new destination. It can be measured with numbers, with financials, with CO2 saved. But for us, one of the most important parameters is the energy that is pulsing with the new destination, is the energy, the public life, and the relationship of the community to those destinations. It probably cannot be measured, but for us, it's the difference between successful destinations. And I believe that with creative approach to the reuse, we can create successful destinations full of character. That's all. Thank you very much. Thank you for Andreas Vankara. ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ بعد قليل المحور الأول اليوم الثالث من مؤتمر أكتوبر العمران، محور مشاريع المستقبل، على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3.
ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ الآن أولى أوراق العمل في المحور الأول مشاريع المستقبل مع المهندس محمد الغافري من وزارة الإسكان والتخطيط العمراني، يقدم ورقة عمل بعنوان مجتمعات مزدهرة. السلام عليكم. صوتي واضح؟ صوتي واضح؟ السلام عليكم جميعا. محمد الغافري. بنطلع برا رسميات اليوم. تخيلوا معي قصة شاب عمره 26 سنة، بنسميه محمد جزافا، يمكن ما أنا. محمد شاب محظوظ، حصل فرصة للابتعاث للدراسة في الخارج. عاش هناك 6 سنوات في مدينة متوسطة الحجم، لكنها كانت تلبي كل احتياجاته بكل سهولة ويسر. في خلال هذه الفترة كلها محمد ما اضطر أبداً أن يشتري سيارة، لأن وسائل النقل العام متوفرة ومريحة من غير سهولة المشي وقرب الخدمات وما إلى ذلك. كانت حياة محمد هناك سلسة أكثر ما كان يتوقع. كانت حياته هناك سلسة أكثر ما يتوقع. الجامعات، الكافيهات، المتاجر، المجمعات الرياضية وحتى المراكز الصحية كانت كلها قريبة منه، اللهم على مسافة بضع خطوات أو يمكن بمسافة قصيرة أو مدة قصيرة بالباص بالنقل العام. روتين اليومي يبدأ يمشي يروح الجامعة، يمر على الكوفي اللي يحبه، يشرب قهوته اللي يقول إنه ما يقدر يعيش بدونها، ويكمل حياته طبيعي بدون لا يفكر في مواقف سيارات ولا يفكر حتى في زحمة. في الويكند طبعاً يتمشى في الحدائق والمنتزهات العامة أو حتى المولات والمراكز التجارية. طبعاً أول فترة ما ينزل راتب، يمكن المبتعثين يعرفوا. كان كل شيء قريب بالنسبة له، ما شرط قرب مسافة، لكن النقل العام كان يقرب له كل بعيد. حياة محمد هناك خالية من التخطيط والتفكير كيف بنتقل من الوجهة الفلانية إلى الوجهة العلانية. كانت حياته سهلة ومهيئة لأنه يعيش بكل يسر وسهولة. كان حتى في الباص وهو ماشي منتقل، أو في القطار منتقل من ستيشن A إلى ستيشن B، أو رايح الجامعة وإلى وجهة ثانية. يخلص له أسايمنت ناسي تسليمه، أو يراجع له كويز ساحب عليه وناس أصلاً، أو ممكن إنه يفتح صفحتين من كتاب ويقرأ على أساس إنه يعني مثقف وغيره. بس أنا أعتقد أن محمد كان يقضي وقته يعني حال الشباب على التيك توك وسناب وإنستغرام. ما علينا من هالكلام. ببساطة كانت حياته يعني مثل ما نقول أكثر سلاسة وأكثر إنتاجية. كانت حياته مريحة ومنظمة. خلص الحبيب، تخرج، خلص دراسته وتخرج وقرر يرجع إلى وطنه، وكله فخر وأمل وطموح أنه يحصل الوظيفة اللي تليق فيه. وفعلا حصل الوظيفة اللي تليق بشهادته. بس الوظيفة هذه ما كانت في مدينة الأم، الوظيفة كانت في مسقط. وهني بدأت سلسلة من التحديات يواجهها محمد. أول تحدي واجهه اضطر ياخذ سيارة. محمد ما عنده سيارة، والوظيفة أصلاً ما في مدينة الأم. ما متعود ولا وده أصلاً، وده لو أنه استغنى عن سالفة السيارات، لكن المدينة اللي يداوم فيها للأسف ما فيها نقل عام فعال يغطي أنحاء المنطقة كلها، فمضطر أنه يتحمل تكاليف ما متعود عليها. تكلفة شراء السيارة وإيجارها الشهري أو قسطها الشهري، تكلفة صيانتها وتكلفة البترول، من غير المخالفات اللي على صوب والتجديد السنوي.
كل هذا ما كان حاسب له حساب محمد، وكان عباله الحياة وردية، لكن تفاجأ بمصاريف إضافية عليه. غير تكاليف هذه، تكاليف النقل وغيره، أول ما وصل محمد بحكم أنه ما من المدينة قرر يدور له سكن حاله حال غيره، فشاف له المناطق اللي قريبة من دوامه على أساس أنه يحصل فيها سكن، لكن للأسف كانت الأسعار مرتفعة وغالية، فقال لا حول الله ولا قوة، خلني أسكن في منطقة بعيدة على أساس أني بوفر. لكن لا زالت مشكلة التكاليف تزيد عليه، إيجار ونقل ومعيشة. يعني باختصار محمد يداوم، يستلم راتب آخر الشهر، جزء كبير من الراتب يصرفه في احتياجاته الأساسية اللي ذكرناها عشان يقدر يداوم باكر. غير هذا محمد عانى من مشكلة ثالثة على عكس المعتاد. محمد متعود على قرب الخدمات منه، كل شيء كان قريب منه، أما الحين إذا بغى حاجة بسيطة من مقر سكنه مضطر أنه يدق سيارته سلف ويروح على أساس أنه يأخذ له أشياء واحتياجاته اليومية وحتى يروح مكان ترفيهي. محمد حس أن الأمور معقدة بشكل كبير أكثر ما كان يتوقعها، لأنه متعود أن كل شيء تحت يديه وكل شيء قريب منه. غير هذا محمد يعتبر مغترب عن أهله، يمكن مسافة ساعتين ساعة ونص، فحس يعني بإحساس أنه والله بعيد عن مجتمعه، بعيد عن أهله، مع أن المسافة ما بعيدة ساعة ونص ساعتين، لكن روتين الدوام اليومي خلاه أنه ما يقدر يوميا يرجع ويكون مع أهله وأصدقائه في مدينة الأم. وبطبيعته محمد إنسان اجتماعي زين بحكم تربيته وبحكم البيئة اللي عاش فيها. قصة محمد ما مجرد قصة فردية أو حالة فردية، يمكن أكون أنا محمد ويمكن يكون تشابه أسماء، لكن في عدد كبير هنا يتشاركون مع محمد نفس القصة أو يتطابقون معها. لذلك نحن الحين كوزارة إسكان وتخطيط عمراني لازم نوجد حلول لهذه المشكلات. اللي عايش في مسقط الحين أكثر مشكلة يعاني منها الزحمة، ونعيش فيها كلنا. يعني محمد وغيره يخسر يمكن ساعتين ساعتين ونص من وقته في الزحمة من وإلى الدوام، الصبح رايح والظهر راجع على الفاضي، من غير الضغط النفسي اللي يحس فيه واحد لاف عليه واللي قدامه يضرب عليه بريكات فجأة، فهو معرض للخطر دائما من غير خسر، يعني الوقت اللي يخسره مثل ما نقول احنا من وإلى الدوام. فالحلول لازم نوجدها، لازم نوجد نقل عام متكامل. أنا مريت على بوث المخطط مسقط الهيكلي وشفت مترو وشفت نقل عام. هذا خلاني أعتقد أن في يوم من الأيام مع رؤية عمان 2040 أني بوصل لمرحلة أقدر أستغنى فيها عن السيارة مثل ما استغنيت عنها 6 سنوات كاملة. فإذا الحلول موجودة. المخططات الهيكلية حاليا في صور، في عبري، في صحار، في نزوة، في صلالة، كلها بتوفر لي وظائف. فمحمد سواء كان في وحدة من المناطق هذه ما بضطر انه يمسقط بس عشان فرصة عمل، بيسكن مع أهله وبيداوم في منطقته وما بيحس بالغربة الاجتماعية اللي حاس فيها، وبيوفر على نفسه تكاليف النقل وما إلى ذلك. فهذه محمد وهذه قصته. أتمنى أن ما طولت عليكم، فقرة سريعة، وشكرا لاستماعكم، جزاكم الله خير. شكرا للمهندس محمد الغافري. We welcome to the stage Dr. Gora, President and CEO of Gora for People, giving a talk under the title Smart Urban Observatory to Smart, Sustainable, Safe and Resilient Cities. Okay. Assalamu alaikum. I would like first to thank
the Minister of Housing, to invite me in this very important event on Urban October. As you know, Urban October is worldwide. Many cities today are organizing event on Urban October, who is going to take all the months of October. Myself, I was with UN Habitat for 10 years. I was the director of the Global Urban Observatory. Therefore, I was part of the organizer of Urban October around the world. I left UN Habitat 10 years ago to have my small company in New York called aussi GORA, the same name as me, but different. GORA means Global Observatory Linking Research into Action. Today, I'm going to talk about an important subject for housing and planning and other aspects. It is related to Smart Urban Observatory for smart, sustainable, safe, and resilient city, the 3SR cities. This topic will cover, let me see if I can use, I think there is a remote. I was given the remote. Let me see where I have it. Yeah, I have it here. It's a small one. Okay, that's fine. I will not go in detail, but I will present here the introduction of smart cities, call for smart information, smart urban or smart city, the conceptual framework. The conceptual framework was developed this past 10 years. The Smart Urban Observatory platform, the stakeholder engagement, which is very important for if you want to build a consensus, step for establishing a smart urban observatory and so on. And based on that, we will present some index on smart housing, smart mobility, smart planning, and smart resilience index, among others. This conceptual framework was developed based on a couple of publications on smart cities. Myself, I am the editor of Smart Economy in Smart Cities. And based on that, you can see there is multiple aspects of cities related to infrastructure development, environmental sustainability, smart economy, and so on. However, in order to monitor and evaluate the condition, all these dimensions of smart cities, you need information, but reliable information, what we call smart information. It's specific, measurable, accessible, reliable, and time-bound. This is what has been developed called Urban Observatory. You need multiple data, like administrative, machine learning, sensing my street, and so on. However, we have to move from the technical aspects to what we call a more public aspect, and this is called for stakeholder consultation. Stakeholder consultation means all the partners should sit together here to discuss the need for policies. Therefore, we are not collecting information for collecting information. We are collecting information for policies. And when you collect information for policies,
You have to move a little bit from the technical aspect to discuss with all stakeholders. Stakeholders are local authorities, stakeholders are at the national level, the administration, stakeholders are also non-governmental group, women, youth, civil society, and so on. To discuss what? To discuss what is important for the city. What is important for the city is many aspects. They have to discuss how to develop a mission statement, vision for the new, because the Smart Urban Observatory is not just a technical platform. It needs to have a very clear vision and very clear mission and objective. And this cannot be decided by one entity. You need all the entities of the city to sit together and discuss all these aspects. This is what we have. Identify the purpose of the Urban Observatory, develop a clear and concrete approach, identify the sectorial focus until you define the expected result and plan and sustainability. This is very important step to a smart urban observatory. Based on that, you'll be able, on the information you produce, to be able to calculate some index. Here I just show the housing index, but you can see housing is not just the physical aspect of housing. You have houses to consider three aspects: the people level, the place level, and policy level. The people level is related to the family itself, the household, their income, their social situation. The place is a community where they live here together. How the community is, how they are affected by the topography, how they are affected by other aspects. The policies, that is where now the government intervenes, what we call housing policy, land tenure, and so on. The other you can develop, it is more complex. Mobility is not only motorized mobility. You have mobility with many aspects, but now with ICT, even if you live more than 100 kilometers to the city, you can access services, you can provide services. That is, small town today are we able to provide services to town of millions of people. Doesn't matter now to be small or big, because I is the mobility. Myself, I wrote an article 6 years ago called "The End of Big Cities," because small cities now can provide what we call economy of scale and agglomeration. And before, you can see only this in big cities. This means doesn't matter, big or small. Now today, with smart information, with smart means, you can provide the same a city of 10 million are providing. The planning. The planning aspect is no longer a physical aspect. There is many aspects on planning you need to anticipate. And as you can see here, it's no longer just the work of the urban planners. It is all together to plan a city, to look at what we call the tangible aspect of the city and the non-tangible aspect of the cities. And based on that, with real-time information, you'll be able to plan your cities. We just published a book called the City Resilience Index, considering the three dimensions of resilience: hazard, exposure, and vulnerability. For all this information, you need the integrated information
real-time information related to flooding, real-time information related to heat, and so on. That is what the Smart City Index can provide. Based on that, when you combine the information you have and what you can do in that information, we have developed a tool that can help you to assess your smart urban observatory to see how smart is your observatory. If you have an urban observatory using 80% or more on survey, of course it cannot capture what is happening now. Because what is happening now, real-time information, that's what you need. Therefore, your observatory is not yet enough smart until you reach 0 to 20%. You will always need survey. There is no doubt about it. You will always need survey. But for real-time information, what is happening today, you need information today. You need GIS data. You need social media data, and so on, what we call the big data. And this is the data revolution where we are moving on the smart cities. Based on that, we have developed a program for capacity building. Capacity building at the corporate level, capacity building at the individual level, and also you can do a self-learning. You can access to the website and you can train yourself. Thank you. This will end my presentation, and I hope that I did not take all the 15 minutes. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you, Dr. Gora. حضورنا الكرام، يرجى العلم بأن السماعات المزودة بالترجمة الفورية متوفرة الآن خلف مقاعد المسرح. Dear audience, please note that the headsets with instant translation are now available at last row. ضيوفنا الكرام، لنرحب الآن بالفاضل علي الجاسم، الرئيس التنفيذي لشبكة المدن الدائرية، رئيس مجلس إدارة جمعية الاستدامة والموارد الخضراء، يقدم ورقة عمل بعنوان تعزيز فعالية المباني من خلال حلول تعتمد على الاقتصاد الدائري. تسمعوني؟ السلام عليكم ورحمة الله. معاليكم, Your Excellencies. I'm privileged and honored to be standing before you to present to you our journey in sustainability and circular cities. I'm positively astonished when I saw the exhibition. I'm positively astonished to see Omani calibers and sustainability, and they are specialized. I think you are in a positive direction of building capacity, and I applaud and congratulate you for doing that. I'll talk about circular cities and sustainability, how we have reached in the UAE to achieve sustainability and build circular cities, and share our journey and experience briefly in 10 minutes. I'm an expert engineer with master's and PhD in business administration, knowledge in accounting and finance, and background in energy, retrofitting, and sustainability. I worked as the chairman of Emirates Green Building Council, اللي هو مجلس الإمارات للأبنية الخضراء, and now I'm the chairman of Society of Sustainability and Green Materials, جمعية الاستدامة والمواد الخضراء, and I'll talk about الجمعية ومهام الجمعية. And then I became the president of Circular Cities Network, which is a global society that works with cities on the globe to become circular. During COP, we all remember in COP 28, some of you visited,
there was an author. This author lived, she had a journey to live 1 month in a tribal, all tribes, all over the globe. اللي سوته عاشت لمدة شهر مع الانديجينس بيبل اللي هم الناس الأصليين. يعني راحت استراليا، she visited Australia, she visited أمريكا، عاشت مع الهنود الحمر شهر، عاشت مع البدو في الإمارات لمدة شهر، عاشت مع القرى في أو الناس الأصليين في ساوث أمريكا لمدة شهر على مدار سنة 365 يوم. اكتشفت أن the indigenous people are more sustainable than الناس الحضريين. هم أصلاً في الأصل they were sustainable in their way of living. طريقة عيشتهم ومعيشتهم was more sustainable and they became sustainable. Let us think about the new generation. نحن اليوم بنتكلم عن why we are becoming sustainable to preserve for next generation. صح؟ بس ال next generation is talking about one-time use. They use plastic cups, they use plastic material, they use even clothes for one time and they throw it. And this is against our principles and what we are doing. So how do we deal with that? نحن ياسين نحافظ على مجتمعاتنا for next generations, but the next generation is not living the same way. تماما معاكس لطريقة حفاظنا على البيئة. COP28 was a milestone لوضع أهداف حقيقية ونقاط action plan. COP29 in Baku, Azerbaijan will be a follow-up, and COP30 in Brazil will be a follow-up to see the action. So what the UAE has taken as an action to start sustainability. لأن أغلب المجتمعات is talking about أهداف، والأهداف هاي 2040, 2050, 2080, 2070. But what is the action today? Real action. So, a mayor asked me, عمدة مدينة روتردام asked me a question. He said, Ali, who should start? The engineer, the architect, or the urban planner, or the regulator, or the governor, or the legislator? من اللي يبتدي sustainability ومن اللي يبتدي الأكشن؟ There's no one mold. ما في قالب معين انك انت تتبعه يعطيك نتيجة. لا. Every city has its own priorities. Some cities have environmental priority, where other cities have economical priority. What I did in my research, I listed all the priorities. طبعا الليستة طويلة، تتكلم عن لستة طويلة. So the city has to set the indicator. What is the most attractive indicator for the city? ليش المدينة هاي تبغي تخوض تجربة sustainability? Is it economical? Is it sustainability? Is it environmental? عندها مشكلة الزحمة، عندها مشكلة. What is the problem? And then what is the priority? Once you identify the priority, then you look at the criteria. Once you look at the criteria through the priority, هل هو هدفك أنت مشروع تخلصه في غضون سنة؟ الباي باك بيريود مالك سنة، سنتين، ثلاث، أو is it social أو is it behavior؟ تبغي تغير من طباع الناس. You want to change the culture, you want to share knowledge, or you want to have a new behavior, you want to change the culture, ولا you want to have a service life long term. So you set your priorities وبعدين الحلول اللي موجودة في الاستدامة very obvious اللي هي geothermal, renewable energy, solar, wind, hydropower, biomass ولا tidal waves. الحلول موجودة واضحة. Which one you want, you link the line and then you will have the solution. So how does the city come up with a decision؟ يعني عمدة المدينة أو المير أو مدير البلدية أو معالي الوزير كيف ياخذ القرار؟ ياخذ القرار بناء على الانديكيتر والبرايورتيز يوصل للنتيجة. هل النتيجة والحل التعرفة؟ هل المشكلة هي في التعرفة؟ هل المشكلة في fundraising, leveraging
fund or the process and so on. Anyway, ما أبغى أطول في هذا الموضوع. Sustainability مجال. I worked in roads, infrastructure and bridges. I worked in buildings, and I worked in energy. I worked in retrofitting, and I worked in building code, and I worked in building rating scheme. And then I saw that each one of them is talking about sustainability. كل واحد منهم يتكلم عن sustainability في مجاله. الطرق مجال، البيلدينج مجال، الطاقة والكهرباء مجال، الماء مجال، وكل واحد يتكلم في sustainability في مجاله، لكن ما حد يجمع من بينهم. No one is having all the string and combining and coordinating. So I came up with the idea to create society of sustainability. بحيث أن تكون جهة محورية هي اللي تنسق من بين الجهات الحكومية. The society is non-profit organization، جمعية غير ربحية، جمعية تحت إشراف حكومة الإمارات، دولة الإمارات، وزارة تنمية المجتمع، ومراقبة من الوزارة ووزارة الطاقة. فالجمعية تقوم بمهامها وأهدافها أن هي to make all sustainability actions under one umbrella. الهدف الثاني من الجمعية، اليوم كل حد يتكلم أن المادة اللي عنده is green. I'm saying my solar panel is green. This gentleman is saying my insulation is green, and that company is saying my cement is green, steel is green, the block work is green. How do we differentiate green from greenwashing? Greenwashing يعني يبغى يبيع، ولكن it is really green. Does it save energy? Does it have a long-term plan? الجمعية the society will be a library لتسجيل هذه المواد والتحقق منها ونشرها في دولة الإمارات. الجمعية بتكون مرجع للدوائر الحكومية ومرجع للشركات والسبلايرز والمصانع، بحيث أن هم يتعاونون يكونون في نتورك واحد. طبعا الجمعية تستقبل طلبات خارج الدولة وداخل الدولة، بحيث أن هي تسجل مواد البناء ومواد الاستدامة الخضراء، سواء كانت في أي مجال أو الخدمة. طبعا يجيك واحد يقول لك أنا عندي انسوليشن ولا روف بينتينج، يوفر 5% من الطاقة، أو يقول لك أنا عندي انسوليشن يوفر لك 10%، أو يقول لك أنا عندي solar panel that will save 10% or 16%. But you need to register or go through the registration. There will be a scorecard and indicator. يتحققون من الشهادات، يتحققون من كل شيء. طبعا الجمعية عندها خطة أن هي تحتضن الورد جرين انفراستراكشر كونغرس، يحضر تقريبا 800 شخص من أنحاء العالم. آخر مؤتمر كان في شهر 9 في أوكلاند نيوزيلاند. المؤتمر القادم في 2025 بيكون إن شاء الله في دولة الإمارات، بنحتضن الورد جرين انفراستراكشر كونغرس. طبعا كان عندنا تقريبا 18 sustainable project in Dubai, only in Dubai. أحد المشاريع اللي نفتخر فيها ونحن عملنا فيها استدامة بنسبة 30 وبالتحديد 32%، 32% saving in Dubai airport. السيفنج 32% نتكلم عن 100 مليون درهم، يعني بالعماني 10 مليون تقريبا، 10 مليون درهم في السنة. نتكلم عن 10 مليون سيفنج. بدلنا 150 ألف لمبة، سواء كانت اللمبات داخل المطار أو خارج المطار اللي هي على الرنوي. شوف الهاي ماست اللي عليها الكشاف بدلناها، بدلنا الإنارة في المطار كله بالكامل. وصلنا لتخفيض 32% في الانرجي الحكومة وفرت، وفي الماي كان تقريبا 28%، which is very good for the government and they were happy about it. طبعا أسسنا بعد ذلك Circular Cities Network
you can visit the website and understand. Circular Cities Network كان عندنا مؤتمر في الشهر الماضي في دبي. ثاني مؤتمر، المؤتمر الأول كان in سنغافورة، المؤتمر الثاني كان في دبي، المؤتمر الثالث راح يكون في سلوفينيا إن شاء الله السنة القادمة next year. The objective of Circular Cities Network is to bring experts with city decision makers across the globe. لأن اليوم cities are trying to become circular, but they don't have the priorities sometimes. They don't know whether to build the city or whether to have the regulations or whether to have everything together, or they do it in parallel. So Circular Cities Network bring the experts from across the globe, and we meet and we discuss these issues and plan and have a roadmap. These are the fundamentals of Circular Cities Network. What we do, we bring members, we bring governments, and we bring decision makers. We bring the products and the services. We deal with education, and we deal with industry leaders and industry representatives. And we bring them on the same table so they can discuss. I spoke about the summit, was in Dubai in September 11 last month, Circular Cities Summit, and we had delegates from Oman, the Shaqiqa, and the next summit is in Slovenia in 2025. And I really thank you for your time, and I thank you for listening to me. I'm honored and privileged again to be among you, standing before you speaking. Thank you so much. شكرا للأستاذ علي الجاسم. ضيوفنا الكرام، يرجى العلم بأن السماعات المزودة بالترجمة الفورية متوفرة الآن خلف مقاعد المسرح. Dear audience, please note that the headsets with instant translation are now available at last row. Dear audience, we welcome now to the stage Bas Boersma, founder and CEO of Urban Innovator Global, giving a talk under the title of Urban Innovation and Transformation Strategies. Yes, I have connection. Good afternoon to all of you. My name is Bas Boersma. It's a pleasure to be here. I want to thank the Ministry of Housing and Urban Planning for having me here today. Thank you for all of your time. It's wonderful to be back in Oman. I love this country. It's one of the most beautiful countries in the region, and it's a pleasure to be back. Very quickly, this is who I am. I am on the academic side part of Thunderbird School of Global Management at Arizona State University, and have been proud to be part of the faculty working on the RAVID program of the ministry, training so many people here in the country on the future of urban innovation. I'm also CEO of Urban Innovators Global, I'll explain a little bit more about that, and former Chief Digital Officer to the city of Rotterdam. And digital is going to be my angle. We've heard circular. We have heard so many architecture firms talk about the future of urban innovation. I'm going to add a little bit of the digital angle to it all. And I do that in a very critical way. I always like to joke that I was born in the year 29 BG. I was born in the year 29 before Google. So you can do the math as to how old I actually am. Old enough to have been raised in a fundamentally analog world, but embracing the digital at the same time. And what does it mean for our cities? Where are we going to? What is the promise, but also what are the inherent concerns of this digital moving forward in terms of things urban? A little bit more about my organization very quickly. Urban Innovators Global, we serve cities by helping them expand their capacity to innovate, whether it's through digital or by other means. We do it for education, advisory, assessments, talent, and even venture building. This is what we do. And at the heart, we have a community, 80
80 people of the best of the best of the best of urban innovators. There is 0 Omani in here now. We have people from Saudi, we have people from the Emirates, but not anyone Omani, and I think it should be in there. So you're welcome. Not only because to learn, but because Oman is making so much progress, you can share that with the world. So many things good happening in this country. So it's an open invitation. So let me get down to the actual business here. Wherever I go in the world, wherever I talk, wherever I teach, wherever I lecture, wherever I work with cities, I ask people, what does your ideal community look like and what do you want from it? And no matter how different people may be from a religious perspective, cultural perspective, climate perspective, architectural perspective, actually there's a lot of commonalities. Neighborhood where our children can be safe and play. A place where it's green and healthy and secure. A place where we can see not only ourselves live, but also our children and the children of our children. That's what most people want. And people may come up with a picture like this. Nice. Maybe not for you, maybe it is for you. Or people may come up with this. This is Vancouver. Vancouver generally regarded as a place that's very successful, as a place to live in. People don't even know why, but it's called Vancouverism. There's an approach to as to why you may want to live in Vancouver. Or you get this, the slightly more Scandinavian touch. And people say, yeah, even in working with the people from the Ministry of Housing and Urban Planning here in Oman, when you ask people to design their ideal community, you get elements like this also. It's not so dissimilar from what I have in my country or here in that sense. But not once, not just one time have I heard people say, I want to live in this. Nobody wants to live in this. Yet if we talk smart city, we get these pictures all of the time. We get all of the PowerPoints from the big technology companies, and this is what they present. Where are our children in this? Where are we in this? Where is the human equation in all of this? It's a great way of getting technology wrong. This is where we need to start to prepare ourselves better. And for that, we need to build a shared language. We can talk United Nations Sustainable Development Goals, but what does it mean if the people in the street don't understand what it is we're talking about? We can talk about cloud services, artificial intelligence, but what if we don't relate to the people that we're building it for? You would get a situation like this. Can I order 2 United Nations Sustainable Development Goals, please, and some open data on ice in a bar with the people saying, what are you talking about? We need a shared language. And as we build that shared language, we are better able to deliver on this second of considerations, out of 7 that I want to share with you. Number 2, purpose. Be clear on purpose. And that may sound so very easy. But even if I listen to architecture firms, look at this building, what we did at it, and it's so beautiful. But what's the purpose? Why are you building it this way? What makes it good for us human beings? Same with all the digital steps. Why are we doing it? Are we starting out with the last citizen in Muscat in mind to design what we are designing? Are we actually honest about that? In order to do this well, debate, listen, curate, act, be authentic, and be honest. And that is actually difficult. People are sometimes so deep in their jobs, they forget about that. It's important to get this right. Purpose first. More technology is coming, and we talk about ChatGPT, we talk about metaverse, and it looks like just another little step. But in fact, it's another paradigm shift. How we operate right now is going to be very, very different from how we are going to operate in 10 years from now because of these new technologies. They will define the way we work, the way we learn, but also the way we plan for cities and how we think of how these cities will function at one point. And here's the important point. If you think of cities and the history of cities, for thousands of years, ladies and gentlemen, for thousands of years, they've been expressed essentially in 2 dimensions. The built environment, the architecture, the high, low, whatever, colors, squares, roads.
And the other way has been the social economic dimension, trade, culture, exchange between people within that concentrations of people called cities. For the first time in thousands of years, we have a new dimension being added to all of this. And that dimension is digital in nature. We now get things that we regard as urban in virtual ways to us. That expands the way we think of cities. And we need to prepare for that well. It comes with a huge responsibility for us, government leaders, for professionals, architects, technologists. You want me to stand up here? I always like freedom and open design. Collective responsibility. Good design that aligns with that next paradigm. As we embrace more technology, ladies and gentlemen, we need to be understanding what it means to be responsible with it. A few questions, not to bother you with too much, but think of the old city, and in the old city, you have a square. The children are playing, the parents are talking, the grandparents are sitting on a bench under the palm tree and they're having a good time. It's a public space, it's open to everyone. What if we don't have that anymore in the digital realm? In the metaverse, will we have that public square? How do we keep it? How do we regulate it? How do we design for that? But also, our old cities are not perfect. Our old cities have design flaws. And maybe they were designed at a time of cultural values where the values have changed compared to what we have today. Do we want to copy the old mistakes, the old designs into the new virtual design? And how do we prepare for that? That sounds very academic, but it's actually a very practical exercise of listening, communicating, discussing it, and designing accordingly. But also, what does accountability in this world look like? I mean, who's got children here in the room? Can I see fingers? Who's got children? Fingers, can I see fingers? Who's got children in? Okay, lots, okay. We know our children can come home and complain about that they actually have been bothered by other children online. It's easier to do that online than on the schoolyard and looking another child in the face and say, I don't like you, I'm going to bother you. Online, it's easier to hurt people. Talk to people that run drones for military. It's easier to do that out of a drone pilot situation than in a war situation, than in a physical situation. How do we assume collective responsibility in that realm? Data governance. As our cities are going to become, already are, so data-driven, who owns that data and who manages that data? This is a picture that comes out of my city, the city of Rotterdam. And in the city of Rotterdam, we said, okay, we're building the metaverse. We're building digital twin. We're building the metaverse for the entire city. But who owns that data and who manages that data? So there are some people that will say, we will do all of that in private sector hands. Google will do it for us. Facebook will do it for us. And in Rotterdam, we said, no, not really. We like Google, sure. We like Facebook, sure. But no, they're not going to manage our data. Then there are a lot of countries that will say 100% government-driven. Fine, that's a good choice. And if you trust your government, good. Rotterdam has said, we want to be right in the middle. We'll work with private sector, we will work with public sector, but there needs to be something neutral in between that's going to manage all of that data. How do you design the data commons, the data utilities of the future to manage our cities of the future and plan accordingly? It needs to be secure. It needs to be safe. We need to understand how we transact data, because if we don't get that well, ladies and gentlemen, this could be the future. Somewhere halfway between having a horse and having a car, both neither work anymore, and we actually need to get our act together. We need to really figure out how to do this more safely and understand who manages the data. 6, as we prepare for the next generation of urban innovations, let's drive a convergence. I see too many people, if you come out of the digital world, you talk digital. If you come out of the architecture firms, you're going to talk the language of the 19th century.
not even the 20. One of the most famous architects said to me, we're not even ready for the 20th century. We're too outdated. How do we converge those two? How do we also drive a convergence of infrastructures? Green, water, smart social infrastructure, smart digital infrastructure, smart physical infrastructure. How do we bring that together in the smartest way possible? Purpose-driven. Last consideration that I will share, and then I'll have a final comment. As this world around us is changing, the jobs in this space are. It's not just about being a great architect or a great engineer. We need the city designers of the future. Those are people, yes, they know architecture. Yes, they do. They know technology, but they also know how to drive authenticity, honesty, empathy, and think beyond architecture only. That is the new job. I think that so many new urban innovators, also within the Ministry of Housing and Urban Planning here in Oman, there are so many people stepping up to become that next generation urban designer. And that is fantastic. This is why I think Oman should go out in the world and share what you do, because how you do it is a lesson to the rest of the world. You should share. We have been talking a lot about the young people. This conference, this expo, we've been talking about the young. And I've heard great messages from other speakers saying, guys, we need to involve the young. Now is the time. But how do you involve them? I couldn't agree more. I completely agree. We need to bring in the young, the next generation. Because quite frankly, we don't have the time to wait for the generational handover. But it's not about some education. It's not about some workshop. It's not just having a workshop and listening to them and put all of the walls full with 3D memo stickers. It's about actually engaging them and bringing them onto the work floor, into the boardrooms where decisions are made. Allow them to co-decide. The key problem here is if we don't bring them on, if we don't actually ensure that they are part of the decision-making processes, we have older generations deciding on a future which may happen tomorrow. Look at the massive changes we're facing in the world. The new designs, new architectures, growth of cities, climate change, the new technologies of our day. We have to bring the young people on board right now to ensure we make the right generation, the right choices for the right generations, current generations, our children, the children of our children, and the children of our children. Talking about the next job of the new urban designer, if there's one person that I can think of that's a great urban designer, because she is able to bring all of these components together, architecture, empathy, social, values, honesty, it is the next speaker. And I really hope that you have the time and energy to listen to her, because her story is second to none. Thank you so much for your attention. Thank you for Bas Boersma. We welcome now to the stage Honorata, Urban Master Planner, Architect and Researcher, Equity and Social Values, Spatial Designer, giving a talk under the title Spatial Equity, How Physical Space Shapes Identity. Hello? Literally. Yeah. Thank you for having me. Thank you for the invitation. Spatial equity. My name is Honorata Grzysikowska. I have architectural background, but very fast in my career, I understood that urban design and the scale of city is much more important than just one building. And lately, I also became a special equity designer. I very much love the brief of this event and the first question that is asked in the cover: can happiness be mapped? And I know the answer, because this is what I do since 15 years of my career. I actually am a detective. Whenever I visit new cities, new neighborhoods, I look for signs of happiness. And this is what every urban designer should do. I will give you tricks how to do that, how to find the signs that there is a happiness in this development or in this neighborhood or in this city. The signs can be the drawings of kids
in the public space. This is a very easy sign. If they are on the walls, it's even better. This is another level. Also, if you see adults doing things that they cannot do anymore, no? That they act like kids. And if you see a parent that is resting with a kid in a public space, so everyone who has kids understands that this is almost impossible. This is a sign of a happiness in the neighborhoods. But another question would be, can other emotions be mapped? This is also what I am trying to figure out within my practice. But before we try to map emotions, we can maybe just start to map our paths. Because we don't know exactly where we are going, for what we are going. No one has ever been analyzing that. And I started with schoolyards, and I will tell you why I started with schoolyards. Think about your childhood. From 0 to 18, most of the time that you spend in the school. When you are in the classroom, you have specific rules. You have to sit. You can talk only when you put your arm up. When you go home, you also have rules, the rules that your mother and your father put on you. But when you are in a schoolyard, in a free time, in the break between the classes, this is your only free time. It's like adults when we have a weekend and we go to the public space, we do what we want. And schoolyards, I see schoolyards as environments that shape the society. Because this is the time, this 15 minutes or one hour, depends on the country, there are different systems in the schoolyards. You have this moment when you are more free and you can put yourself in the society. You can think, am I stronger? I like to talk, I don't like to talk, I like to be within people, or I like to be alone. What I did, I started a research 4 years ago, and now we are doing research, international research between different countries. We map paths of kids by biological sex, by gender. Most of the schools in Europe, I think it's the same here in Oman and basically in the whole world, most of the schoolyards are basically not designed. The main space of the schoolyard is a playing field. All the rest of the area is not designed. What happened? Mostly boys who are stronger, they run faster, they take over whole space, almost whole space of the schoolyard and the central space. Girls are left on the peripheries. Another example, this is a schoolyard which is a bit differently designed. We have a grass and we have a playing field, but the situation is very similar. Another school, there is no playing field, but boys walk more freely and the girls are left on the periphery, or the kids that they don't play football. As a consequence, the creatures that have more energy, they conquer the space. And there are other kids that are less active or maybe have other hobbies, they like to play chess or they like to play other sports, they are left on the peripheries. What happens if all your 18 years of your childhood you are left in the periphery? This is a really interesting picture because I took it specially. This is in one school where only 1 day per month they don't have a ball and they cannot play football. And this is the only moment where the girls can sit in the middle of the schoolyard. So there is consequences of that. But it's not just where we can sit, where we can walk, but it actually has impact on our health because girls move much less and they have later on sedentary lifestyle. In fact, the girls from 13 to 15 years old, only 8% of girls are physically active. This, what I am explaining as a small master plan of the schoolyard, can actually is scaled up to the scale of the city. And this conflict of interest exists in the whole scale of the city. In fact, our cities are designed with this linear movements. Already previous speakers were talking about the car-centric design, and how do we move? We have to take car for everything. And this is mainly for people, mainly for men who walk from house to work and from work to house. But people that they care for other people, people that care for kids, or people that care for your elderly mother or elderly father, they have completely different pattern routes. They have to go to the grocery store, they have to bring the kid to the school, go back to home, or go to work. And these are never linear movements because the cities were not designed for this kind of movements.
So I encourage you to make this mental map at home. How do you move? Where do you walk? And all these routes with which kind of transport you can do. And this becomes ridiculous because we have to go out from home, go on the street, or go by car to the playing area, or to the place when we want to do sport. It shouldn't be like that. The idea should be that we are free, and when we step out from our home, we already enter the park, and we can do sport, or we can do other activities. We don't have to go by car to do that. This concept is called City of Care. But before I go a bit deeper to this concept, I want to explain you the difference between equality and equity. This is very important to understand because we are very good already in equality, but we are not good at all in equity. When we take it to the city situation, you can see equality is when we provide the crossing. We provide crossing. Everyone has a crossing. But not everyone can use it because this crossing through the street is not adapted to the needs of everyone. So City of Care is a city that talks about equity. And I love the example that I will show you now, which is this. Even urban elements, urban furniture, then they can be changed. Even democratization of sport to fit to different sizes, to different abilities of people. We have to really open our mind and change the rules of how we design cities and how we design the elements of the cities. So instead of elements like that cater only one demographic, this element is used only 1 hour per day when the kids go out from school and the parents have time to go to park. Okay. But teenagers will not sit here because it's too childish for them. Elderly people will not sit here because they literally cannot sit. So we have to change the way we design elements that they can be used throughout the whole day, for 24 hours. The same with architectural elements and so on. So we have responsibility. We already know that we, as urban designers, we are making the decisions. Okay? It's our decision how we use the space. And in fact, urban design is moving from the margins of architecture and urban planning and become the main focus. Urban design, the scale between 1 millimeter and 1 mile, between something tangible and intangible, top up and bottom up. We as urban designers, every day we have contact with all of these specialists. And what do? We take all their needs, all the things that we have to solve for them, we put in one master plan. That's why very often one of the main decisions are on us, because we actually draw the plan and we write the rules. Globally, all this outline of the local environmental social challenges are put in the master plans. But today, there is no one global, accessible, digital place overview where we can see the master plans. And that's why I came here to present to you Urbanitarian, our platform. It's a platform where you have the overview of master plans from different countries. You have it explained through the pictures of the street views as well, and through the articles. It saves you a lot of time because you can find the idea behind this master plan, you can download files, and so on and so on. So it's all about knowledge. Knowledge is currency. In fact, there are more urban planning publications, and even the ones that are international collaborations are the ones that they are increasing, because we want to exchange the knowledge between each other. We also need to have AI. Everyone who is urban designer knows that AI cannot help you. Whichever question you ask, there is no knowledge yet that AI could help us. And even the new softwares that are appearing in the market, so softwares that say you can do the 3D much faster, is like a BIM, but for urban designers, they also need the knowledge, because the machine learning now doesn't have the knowledge to then later give us solutions and examples that will be actually on a good level. So
from this no knowledge, we have to create new knowledge, and New in Oman has this possibility. Instead of using the common standard, you use totally new standard. You know, administration, city government thinks that kids are born 3 years old. Most of the parks for kids in the world are designed from 3 up. No, kids are born 0 years old. There is no place for kids who are 0, 1 year old, or 2 years old. There is the convention on the right of child says, prioritize, they can play recreation activities freely. No city in the world meets this requirement. When we talk about disabled, the third row, 15% of us are disabled. It's 6 to 10 out of every 100. But in fact, this is 8 years of your life, because disability can be temporal. And everyone in our life is disabled few some years. So place mapping for placemaking, for happiness mapping, this is what you can find in Urbanitarian. We are detectives, and we go through around the world, and we find solutions, specific solutions for you to choose. This is a typical neighborhood, a sprawl neighborhood. But if you look closely, you will find this one development that breaks the rules and try to create something different. Here, when you have different types of public spaces, common spaces, a bit more dense. If you look this example in Zurich, again, one neighborhood that also breaks the rules, co-creates areas for the sharing of spaces, for the sharing of public spaces and the parks. Another example, this is in UK. Again, a sprawl neighborhood, single-family houses, just private gardens. But you have this one example that you can learn from, and you can compare. You can see the advantages of creating community within this specific project. So place is something tangible and intangible. Both of the things is what you can find in Urbanitarian platform. Thank you very much. Thank you, Honorata. نرحب الآن على المسرح المحاورة حفصة البلوشي والمتحدثين دكتور غورا, أستاذ علي الجاسم, Bas Borsma and Honorata. We welcome to the stage moderator حفصة البلوشي and the speakers Dr. Gora, Ali Al-Jassim, Bas Borsma and Honorata. ورحمة الله وبركاته. حفصة البلوشي، مهندسة معمارية في وزارة الإسكان. اسمحوا لنا بس في هذه الجلسة رح نتكلم باللغة الإنجليزية كون المتحدثين معانا من دول مختلفة، فللترجمة اللي حاب يحصل على ترجمة فورية للغة العربية ممكن يحصل على السماعات من عند الفريق في الباك ستيج. So hello everyone, this is Hafsa al-Balushi, architectural engineer at the Ministry of Housing and Urban Planning. I'm really grateful to be the moderator of this panel discussion, the multinational panel discussion we're having today. So we're having His Excellency Dr. Ali Al-Jassim from United Arab Emirates. We have Bas from Netherlands. We have Honorata from Poland, and we have Dr. Gora from USA. This session is about our future, about the young architects and the young urban planners we are having here. So if we talk about our future, we are really talking about our vision. And in Oman, we have Vision 2040. We have the national strategy that's being prepared and developed by the Ministry of Housing and Urban Planning. So when we talk about our future, we are really talking not about only urbanization or expansion. It's about creating cities that are human-centered cities, sustainable cities, as well as smart cities that are integrated with the technology. So we are actually not reinventing the wheel. This is why we need to listen from masterminds
in a global scale in order to learn from the other experiences. So I would like to start with Dr. Gora. Dr. Gora, talking about smart urban observations and talking about smart technologies that are being developed and being integrated in the urban fabric. How do you think the smart technologies would affect the future of urban planning? Thank you, Asfa, for your questions. I think it is very clear that with the ICT, we are living in real-time cities. Cities are changing instantly. The question is now how to plan for a city which is changing instantly. Based on that, it is very clear that we cannot use the traditional mean of planning. Therefore, we are moving now also to real-time planning, where you can anticipate on the need of basic services, mobility, and so on. That is where the real-time information is key, and that is where the Smart Urban Observatory will play a key role. Thank you. Thank you very much, Dr. Gora. So when we talk about technology, digitalization, and everything regarding the technology and the change, actually we as Omanis, we are really connected to our heritage. We are connected to our heritage and we think that it shapes our identity. This is why I'll move into Bas, asking you, what advice will you give to me as an architect and to all urban planners and architects we are having in here in order to move on to the digitalization and use technology while preserving our heritage? Well, first of all, I think that you're already doing such an incredible job. If you read Oman Vision 2050 and you digest what's in there, what you clearly state is, you know, we have all of the technological developments. We see great examples around us, but we're Omani. And we want to be authentic about being Omani. And that's a very good step, because there is no point in copying the PowerPoint of the city next door. You may want to go shop there, but you may not want to replicate. That's part of being authentic, about being real, about who you are. And how do you then translate that into the digital realm? And that comes into virtual spaces, in terms of how you use language, in terms of how you design education to happen in there. What type of conversation do you want to have with stakeholders? And that all happens through digital means also. But another element I think is very important about digitalization is not just some technical solutions landing on top of an old world. It's changing the very fabric and the design of a community itself. The way we learn, the way we work, the way we move, the way we entertain ourselves. Look at how much has already changed in the past 20 years. And I think the problem with the projects of smart cities in the past 20, say 15 years has been, it's all been about efficiencies. Efficiencies for an old world. Now, how do we use digital to fabricate and create an authentic new world? And that step is not easy, but it can be done. Thank you very much, Bas, for the insights, thoughts. Also, when we talk about our future, we are also talking about the next generations, and we are talking about preserving the resources for our next generations. So it's also lie on the sustainability aspect. And as we all know, sustainability has 3 pillars: economical, social, and environmental. If we start talking about the economical and environmental aspect of the sustainability, currently the approach that's being followed in many countries is the traditional approach of taking resources, making, and then disposing. And this is against the circular economy. This is why my question now will be to His Excellency Dr. Ali Al-Jassim about the circular economy. How do you think circular economy would shape our urban planning, how it would affect the sustainability of the cities? Thank you, Hafsa, for this question. It's a difficult question, yet an intelligent one.
I have few notes which I have written to answer your question in a sequential order and in order, so I can give the audience a very brief how a city can go into circular city while maintaining the SDG goals and while applying the circular cities principles. Now, the first thing you do, well, first I want to congratulate you, as Bas said, Oman is the only GCC country that is preserving its culture and heritage. All the GCC countries went to skyscrapers and high-rise buildings where you did not. And a lot of tourists approach Oman for that reason. So I congratulate you for that. And you keep on doing this because you are doing a great job, as Bas said. Okay? How to become sustainable now? This is a challenge. There are few elements and principles within SDG goals that you become sustainable. The first one is resource efficiency and waste reduction. Okay? How do you do that? You design for long term, and you design for durable materials. You try to avoid frequent replacements, because frequent replacement will not become sustainable and will not give you long term. You design to have the materials be reused and recycled. And urban planners and designers, architects, should also design for the purpose of deconstruction and repurposing at the building end of life cycle. Okay, once you do that, you attain the sustainability goal number 12, which is responsible consumption and production. This is number one. Number two, designers and urban planners should have a sustainable urban development. For example, what Bas was talking about and Honoreta, they were talking about integrated systems. I'll take a bit of time to answer your question, but integrated systems is the integration of energy, water, and waste management within the community, within the city, circular city. You need to have that. If you don't have that, then it is not a circular city. You need to harness the rainwater and renewable energy. Now, people talk about solar. Solar is one element out of 150 items. It's not the only renewable energy. No, there is hydrogen, there is wind, there is water power, hydraulics, there are a list of 150 items. Try to have a mixed-use development, like Honorata explained, and try to have, you minimize and reduce the need for transportation as much as possible within the community. Inter-community, you must have a transport, but within the community, you minimize it to avoid carbonization, carbon emission, and so on. And this will align with social sustainability development goal number 11, which is sustainable cities and communities. To go quickly, to answer your question, I'm sorry, there is also community engagement and inclusivity. Allow people to be engaged and know them and let them engage into the development. And this will align with SDG 10, reduced inequalities. And also economic viability. You need to have, when you design and plan, you need to create jobs. You need to create jobs in recycling, refurbishment, sustainable construction, and the life cycle cost analysis should give you long-term saving, and this will align with SDG 8, decent work and economic. Last but not least, innovation and technology, smart technology. And urban planning design should include, I would say, data-driven design, like you mentioned, because data-driven design will make the urban planner decide better, make a better decision with the data that he has. Design green infrastructure that incorporate and enhance natural elements. And I hope I briefly answered your question. Thank you very much. Sorry for taking so long. That's fine. You actually have discussed very important points. One of them is the community engagement. And when we talk about sustainability, we also talk about social sustainability.
To achieve social sustainability, we really have to engage the communities and to go for approaches like bottom-up, bottom-top approach. So engaging with communities nowadays can be maybe somehow easier using some platforms or digital platforms. So now I'll move on to Honorata, talking about the digital platforms like the one you developed in order to engage the community and listen from the community, understand what really the community needs. How do you think these digital platforms can help in shaping the urban design based on the community engagement or community needs? I think what is the best in digital platforms is that they don't have borders, you know? So we can now communicate with, not between our communities or between communities within our city, but also with communities in other cities and also with communities in other cities in other countries. Because what we don't do well yet is we don't exchange the knowledge between each other. Even more, we only plan, write, design, build, but later we never monitor the places that we build. So this is basic. When, for example, when you are a doctor, you tried some medication, they always check if it works or not. We never check that. There are this little amount of papers written about the monitoring the spaces that we design, because it can look beautiful. And you know, the feeling that you have, this will work, and they don't work because the community that was there needed something else. And I think the digital platforms, first of all, they have to help us to exchange the knowledge so that we have more knowledge, you know, from our culture, from other cultures, and then exchange that. And this is one of the things where digital platforms can help us for sure. Other than that, from participatory processes, we have to find new softwares where we can engage youth. You know that youth have different language. And this language is making comments, making emojis. So I think all the digital platforms should target youth and how to take from them. Then they already know what they want very often. They know what they do during the day. They know what they like. They know what sports they like to do. And they have all this knowledge. Our work is to take from them this knowledge, no? and try to find out. And we can do it through digital platforms. Thank you very much. Actually, also when it comes to community engagement, I think we should use this information in policy making as well. So I'll move to Dr. Gora, asking you about the policy making. How do you think that community engagement can affect the policy making, also linking it with the smart city observation? Thank you, Asfa. And I would like also to thank the speakers because they address really the community engagement. But in a general way, as you can see, what I showed before, what we call stakeholder consultation and engagement, those are the key for policies to be tailored to data-driven. Before, that was not the case. As you know, the policies was driven at the top, and based on that, there was a lot of failure. But now, what we show, based on open data, policies are more and more community-driven. And when they are community-driven, they can claim ownership. And when they claim ownership, that is where now they can participate, as you can see in the implementation of several policies. Therefore, I think my advice is we have what we call linking research to action related to communities. My advice is also to go to my website, goroforpeople.org. We have many examples on that. Thank you. Thank you very much, Doctor. Talking about stakeholders engagement as well, yesterday we were having a talk with His Excellency about, for example, sustainability, your society, about the sustainability and green building, how you created this society in order to have all entities under one umbrella, having communication with them, understanding and avoiding silos between all of these entities,
So can you tell us a little bit about your experience regarding the engagement and alignment of the entities? Yes. Now, the first thing you do is you establish a clear communication channel. You have regular meetings, workshops, you organize forums, and you use digital platforms. Once you communicate, then you engage the stakeholders, public sector, government entities, NGOs, education institutes, individuals, companies, investors, you engage them all. Then you set your targets and goals. Then you communicate clearly to them your targets and goal and share the knowledge with them and tell them this is what we are sharing with you, this is the knowledge we are sharing with you, this is the goal what we are trying to achieve, and this is where we are trying to reach. Once you have done that, then you leverage your funds and resources. You need to tell them where the fund is coming from. You have shown cities that you will be developing, but you need to also inform them where the fund is coming from. And you need to pool resources. You need to tell them who will be your resources and who will be spending and developing and who will be funding it. Once you have reached that stage, then you need to engage all the stakeholders again and share the knowledge again. Who is funding? Who is developing? Who is share the knowledge again? And once you share the knowledge again, share the expertise. And then you bring your stakeholders and partner with them. Once you partner with them and engage them, now they are your stakeholders. They are engaged. They are part of the process. And then once you have done that, you set a pilot project. You do part of the society that you want to build or the community. You do a small pilot. Why? Because you want to see the gaps and the mistakes. Once you have reached the gaps and the mistakes, you have a feedback mechanism. Received feedbacks and have a mechanism feedback so you can know the gaps. Once you have covered that, you have done the communication, you have done the funding, the process and everything, you write your legislations and policies. So you can cover all the gaps in the pilot project. And then you do your project, where all the policies are covered and regulations are done and the development, so you avoid any mistakes and any gaps. True. So this is the process that you go through. True, and it's really important in our project to make sure that all the stakeholders, including the community, are being involved, and we are listening from them in writing our policies and our planning. Also, there is the aspect you talked about regarding the private and public sector, the gap between private and public sector. So here I move the discussion to Honorata to talk about the gap between the public and private sector. How do you think this can be addressed? First of all, there are several gaps. And this was also the drawing that I showed with urban design in the middle, where you have a gap between top-down approach and bottom-up approach, tactical approaches, the gap between the scales. Even in this conference, which happens in all of the conferences around the world, you have a master planning on regions, whole cities, and we have interior design. Who we need is an exterior designer. No? So we can see benches and all the other. We need new professions, like you said, a lot of new professions. In the digital world, there is a new profession every day. In our world, physical world, we have architect, landscape designer, urban designer. We need 100 more of them. Then there is this gap that we have, that we are trying to fill in with Bas coming from virtual, digital world, and me coming from physical, tangible world. But I see the potential in urban design and in the scale that urban design has, where we can fill all these gaps. Thank you very much. And you also talked about the link between digital world and physical world. And we also, as architects and urban planners, sometimes we face some challenges, and we really want to navigate through these challenges in order to make sure to address. For example, the challenges comes with the digitalization. So here, I have a question to you, Bas. How could we
what advice you can give us as architects and urban planners in order to navigate through the challenges comes from the digitalization and to make sure that the end product is a human-centered city, is really like complying with the needs of what the intent was for this development? First of all, I think it's really important that you have the right teams, the right people on board in your own teams, because all the things that we now need to do are interdisciplinary in nature, not just transdisciplinary, no, interdisciplinary, and it doesn't just require a team with different disciplines per person, but it also requires that we individually are able to become interdisciplinary in what we do. That means going back to school. That's tough. That has many of us out of our comfort zone. This is why I salute the Ministry of Housing and Urban Planning, because through the program, you know, with all of the leadership going back to all the educational programs to learn, to dare to go back to school is really important. Singapore is a great example that 7 years ago they said 50% of all of the public sector workforce in Singapore shall go back to data analytics school, not to become data analytics experts, but to understand their old job through the lens of data analytics. That is needed. Education, cross-disciplinary teams, young and old, because the young people look at the world differently than the older people. Allow them, through this merged analog digital lens, to apply to what you need in a team. That enables you, that allows you to have the tools to make the right choices from day one. That's clear. Thank you very much. So we have been talking about the smart cities, digitalization, also balancing between the technologies and the heritage and identity, looking forward to our future. I'd now open the room for any extra thoughts you want to share, any advices you want to give to the young architects and the young urban designers we're having in here in order to have a future that is as promised and following our vision 2040. Anybody wants to share any thought? First of all, I think you're taking the Omani perspective, right? The thing is, one thing, and I already noted this in my keynote here, is that Oman is doing so very well. You are producing the highest percentage of urban designers, rather than just architects from any other country that I've seen. Go out there in the world, show what you're doing, because you're going to learn, but you'll also be able to share with other communities, because what you do is unique. The second thing is, be the first to create a true urban design school. Why don't you be the first to create an actual, not architecture, not digital, don't ask Facebook or Google, build a multi-interdisciplinary urban design school and open it up to the world. Allow people to come here and learn. Perhaps a great idea. I really agree with you. As you said in your previous thought also about having teams of multidisciplinary backgrounds in order to achieve the holistic, let's say, or the more cohesive outcome. Your Excellency, you have something to share. If I may add, I think you have done a great job in building the capacity. And you have great architects, urban planners, and engineers. I think you are ready to go to the next level to have experts and specialists in domains, specific domains, like sustainability, renewables, solar, hydrogen, hydraulics. So that's the next level, and I think you are ready, but you just need to go through that experience and challenge where your people, Omanis, can become specialists and experts. And I think that will lead into having circular cities. That's really good to share, and we are really happy to hear this. That we are ready, young Omani people are ready to move on and to be experts in some specific topics when it comes to the futuristic, let's say, or sustainability or smart cities. Dr. Gora Anotora, you have something to
I would like to really leave the stage knowing that you understand that city is not neutral. There are people in the city, but they have different sizes, different heights, different times even. We move differently when we walk with a kid. We move differently when we are older. Not everyone has 2 legs to drive a car, etc. So the city is not neutral, and we really have to start to take into account different individuals, not one representation of what it means to be inhabitant in the city. Thank you very much. And also here, there is one point to highlight about universal design and accessible design, the design that's being done for all. So we have the different ministries, they are working on new regulations and updating the regulations. And we also have Oman Building Code upcoming, which also address the accessibility and universal design aspect. So that's really good to hear. And that's really a piece of good advice to us to move on with. Dr. Gora, you have something to end the session with. I think I will just come back to, we are planning cities for people. And I just want to give one example. 15 years ago, I went to a city, I will not tell the city, with one of my colleagues from the United Nations. And when we have the break, he wants to use the toilets. Unfortunately, in that office, there was no toilet for women, because at this time, woman was not working at that office. And now you can see it was planned based on that context. I went back there recently. There are more women than men. That means that was no longer the case. This is just a few examples to show that we are planning for people. We are planning for children. We are planning for young people. We are planning for disabled people, etc., etc. And I think that if we take into consideration the participation of citizens and communities, we will better plan cities. Thank you. Thank you very much, Doctor, and thank you to all the panelists for this fruitful session. I hope all the young architects and urban designers and all stakeholders that we are having here have already take the insightful thoughts that you have shared. Thank you very much. This is the end of our session. Thank you. Shukran. Thank you for moderator Hafsa al-Belushi and the speakers Dr. Gora, Mr. Ali Al-Jassim, and Bas Borsma and Honorata. ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنستكمل بعد قليل أوراق العمل في المحور الثاني، شركاء التخطيط على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. كونوا بالقرب. Ladies and gentlemen, we will start our second session under the theme of our partners at the main stage in hall number 3.
ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ بعد قليل أوراق العمل في المحور الثاني شركاء التخطيط على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. كونوا بالقرب للاستفادة والاستمتاع. Ladies and gentlemen, we will start our second session under the theme of our partners in the main stage in hall number 3. Come and join our insightful presentations. ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ بعد قليل أوراق العمل في المحور الثاني شركاء التخطيط على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. Ladies and gentlemen, we will start our second session under the theme Our Partners in the Main Stage in hall number 3. حضورنا الكرام، ضيوفنا الأعزاء، يرجى العلم بأن السماعات المزودة بالترجمة الفورية متوفرة الآن خلف مقاعد المسرح. Dear audience, please note that the headsets with instant translation are now available at last row.
ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ بعد قليل أوراق العمل في المحور الثاني، شركاء التخطيط على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. Ladies and gentlemen, we will start our second session under the theme of our partners in the main stage in hall number 3. حضورنا العزيز، يرجى العلم بأن السماعات المزودة بالترجمة الفورية متوفرة الآن خلف مقاعد المسرح. Dear audience, please note that the headsets with instant translation are now available at last row.
حضورنا الكرام، ضيوفنا الأعزاء، نبدأ الآن أولى أوراق العمل مع الفاضلة شيماء الراسبي، مهندس تخطيط، تلقي ورقة عمل بعنوان مبادرات الشباب في الحفاظ على التراث المادي والغير مادي. شيماء الراسبي، مخطط بيئي في مديرية الإسكان والتخطيط العمراني. والله زين تجلسوا في أماكنكم عشان أقدر أتكلم. راح نتكلم اليوم عن مبادرات شبابية. طبعا هذه المبادرات الشبابية على مستوى محافظات السلطنة، ما راح فقط نتكلم عن شمال الشرقية، احنا راح نتكلم عن جميع المحافظات، وراح نذكر بعض المبادرات الناجحة لشباب عمانيين استطاعوا أن يثبتوا أن العماني قادر على استثمار موارده الطبيعية، أكان من التراث الطبيعي أو كان من التراث أو من المقومات الطبيعية التي تمتلكها السلطنة. طبعا سلطنة عمان يعني هي من المدن اللي احنا نعتبرها مدن الله أعطاها من يعني الجماليات أو المقومات اللي مستحيل أنها توجد في بعض البلدان اللي هي العرب، فإحنا لازم نستغل هذه المقومات اللي موجودة معنا بكل ما أوتينا من استطاعة. هذا شابك معي شكل اليوم. هذا شكلي من كثر ما استخدمه. راح نتكلم المقدمة لماذا اليوم نتكلم عن التراث الطبيعي. أيضا راح نتكلم عن دور الشباب في الحفاظ على الموارد الطبيعية والتراث الثقافي المادي وغير المادي. راح نستعرض بعض المبادرات الناجحة لشباب عمانيين وهم طبعا متواجدين معانا. أيضا راح نعطي شوية ملخص عن سوق المضيرب والموقف التنفيذي، كيف استطعنا اليوم أن سوق المضيرب يعني نحاول أن احنا نستثمره بطريقة مستدامة. طبعا التراث المادي وغير المادي ذكر في رؤية عمان 2040 ضمن محور الهوية الوطنية للتراث الثقافي والطبيعي، ضمن مؤشرات محددة لقياس جميع اللي هي الجهود التي تنفذ من أجل تحقيق هذه الأولوية. طبعا السلطان هيثم أكد على التراث الطبيعي، وأيضا التراث الطبيعي هو ما يميز به سلطنة عمان. واليوم احنا لما نتكلم عن التخطيط فلازم نحط في بالنا اللي هو التخطيط الطبيعي أو التخطيط البيئي. الاستراتيجية العمرانية الاستراتيجية الوطنية للتنمية العمرانية اهتمت بمجال اللي هو التراث الطبيعي من خلال اللي هي مناطق الSPZ أو مناطق ذات الطبيعة الخاصة، حيث أوجدت ما يسمى بمسار النحاس. طبعا مسار النحاس اللي فيه كل المقومات الطبيعية اللي هي اليوم لما نتكلم عن صناعة السياحة بتلاحظوا أن الامتداد للمسار ذا الطبيعي اللي هو حاليا موجود احنا ممكن ان احنا نستغله عن طريق اقامه مجموعه من الفعاليات والمؤتمرات. وهذا حادث فعلا اليوم في فعاليات اكتوبر العمران، لما الوزاره اليوم تتكلم عن فعاليات اللي هي العمرانيه في جميع محافظات السلطنه. لاحظوا ان احنا كموظفين او كمجتمع دائما نختاروا المواقع السياحيه، فهذا تفعيل مباشر لمسار النحاس بطريقه غير مباشره. ايضا علينا احنا ان احنا دائما نفعل اللي هي الحارات الطبيعيه عن طريق مشاريع التجديد الحضري، واتوقع في جلسه الصباحيه كانت تتكلم عن التجديد الحضري. وايضا المديريه العامه للتخطيط العمراني اوجدت مشروع التجديد الحضري في جميع محافظات السلطنه، والأغلب اختار اللي هي المواقع التراثية لأنها تعتبر كنز يجب استغلاله. اليوم نحن لما نتكلم الشباب كيف يستطيع الشباب اللي هو استغلال اللي هي النطاقات التراثية، كيف اليوم احنا نتكلم عن التخطيط البيئي. ممكن يكون عن طريقة مباشرة وممكن يكون بطريقة غير مباشرة، اللي هي عملية رسملة الطريق، أن نحن نخلي الطريق له رأسمالية.
كيف نخلي له رأسمالية بتطوير الأنشطة، وهذا فعلا قامت به وزارة السياحة، حيث أنها قامت باستغلال القلاع والحصون، وأيضا اللي هم يعني المثال الأقوى عندنا اللي هم أهل نزوة، استطاعوا أنهم يستغلوا اللي هي حارة العقر والحارات اللي موجودة في بهلة والحارات اللي حمراء عن طريق شركات مساهمة. استطاعت هذه الشركات أن توفر للباحثين عن عمل اللي هي وظائف. أيضا استطعنا أن نجعل من هذه المناطق مناطق يعني لها أثر بيئي مستدام عن طريق اللي هو تنشيط المسرح التاريخي والثقافي. تنشيط المسرح التاريخي أو الثقافي إن إحنا اليوم نستغل الطرق والباحات باستغلال اللي هي بالمهرجانات أو تفعيله أو تحويل اللي هي النزل إلى نزل سياحية، بالتالي استثمار هذه النطاقات. البحث والدراسة إن إحنا اليوم نستغل أي مؤتمر إن إحنا نتكلم عن التراث اللي تمتلكه اللي هي السلطنة. يعني اليوم إحنا ذكرنا أكثر من ورقة أو جلسة عمل كلها تتكلم عن التراث المادي وغير المادي، تتكلم عن التخطيط البيئي اللي تمتلك اللي هي تمتلكه السلطنة. فجميع هذه الأشياء لها علاقة طريقة طردية مع اللي هو التخطيط البيئي. أيضا توظيف التكنولوجيا الحديثة. اليوم التكنولوجيا أفرضت نفسها بطريقة مباشرة أو غير مباشرة، وهي تمثل اللي هي فرصة وليس تهديدا. وفعلا قامت اللي هو في متحف عمان عبر الزمان استخدموا تقنية الهولوجرام، وهي طريقة اللي هي أنك أنت تشوف المعلم كيف ممكن يكون مستقبلا. واستحداث التكنولوجيا كانت في عملية التسويق أو عملية الرقمنة أو حفظ هذا التراث، كلها عوامل تؤدي أن اليوم نستغل اللي هو التراث المادي وغير المادي. أيضا الحفاظ على الحرف التقليدية. يجب علينا اللي هو أن احنا نستفيد من الحرف التقليدية، نعلمها حالنا أو للأجيال السابقين عشان نحفظ التراث اللي موجود فيه. احنا اليوم نشجع على التطور الحضري، لكن هذا التطور ما يعني ان احنا بس نتفكر بالحدائق والمنتزهات ونروح بعيد. احنا عندنا تراث يجب الحفاظ عليه، وهذا الشيء اللي هو يميزنا نحن كعمانيين ويميز هذا البلد. راح استعرض بعض المبادرات الناجحة لشباب عمانيين استطاعوا أن يميزوا اللي هي صناعة السياحة عندنا، ويثبتوا أن الشاب العماني قادر على النجاح. طبعا الشاب أحمد من محافظة ظفار اللي هو عمل معرض. يعني شوفوا إنه هو عمل معرض، ما فكر بالمادي فقط وما فكر إني الله كيف أنا بفكر استثماريا، لا، هو عمل اللي هو المعرض لأنه هو عنده رغبة جامحة إنه يحفظ التراث اللي موجود معانا، لأنه هو يشوف إنه هو تراث قادر إنه يعني يظل إلى فترات متعددة. عندنا أيضا الشاب قصي الصباحي اللي هم من ولاية نزوة. ولاية نزوة يعني احنا نعتبرها المدينة المستدامة عندنا في عمان. هذا الشاب حاول إنه يستثمر في حارة العقر باستغلال العربات اللي موجودة فيها، ويتكلم اليوم عن التراث اللي موجود في نزوة، وكيف يتكلم عن الأسواق التقليدية، وكيف نزوة كيف صارت وين راحت. فهو استثمرها استثمار مادي وغير مادي. الشاب سليمان السليماني هو موجود معانا، محطينها صورة ضاعت علينا من كثر الصور. طبعا صاحب نزل البستان ووكيل حارة العقر. سليمان يعتبر من الشباب العمانيين اللي احنا نتمنى أن نرى له أمثلة متعددة في محافظات السلطنة. سليمان استطاع طبعا بالفريق اللي موجود معاه باستثمار حارة العقر. لما تروح أنت اليوم لحارة العقر شوف وين كانت وكيف صارت. سليمان أثبت أننا ممكن أن اليوم نستغل النزل استثمار مادي وغير مادي. سليمان اليوم أعطى أن الشباب العماني شباب قادر على حفظ التراث المادي. عندنا الشاب بدر السناني من ولاية صور. طبعا بدر عنده بيت قديم 58 سنة، هذا البيت بروحه يعني اشتراه، وحاول انه يحفظ جميع التراث اللي موجود فيه. حتى لما انت تروح تحصلهم 3 طوابق، وكل طابق من هذيلاك الطوابق له قيمة تاريخية مستدامة. يعني انه هو حاول انه يحفظ التراث اللي موجود بشكل كبير. بدر راح اخذ من كل محافظات السلطنة كنوز مدفونة. فلو احنا نربط اللي هو مناطق ذات الطبيعة الخاصة وهي مفهوم تخطيطي كبير يبين ان عمان لها مقومات طبيعية، احنا كيف نستغلها بطريقة تخطيطية.
بدر أعطى صورة مشرفة لمحافظة جنوب الشرقية، وطبعا في شباب عمانيين غير بدر في المحافظة. احنا بس اليوم نعطي بعض الأمثلة. الشاب عبد الله الحارثي من ولاية القابل، عنده مشروع الكافيه. طبعا عبد الله كان له تحديات مثل الجبال. عبد الله لما بدأ في هذا المشروع بدأ في منطقة، هو أول كافيه في المنطقة. كان في تحديات كبيرة لأن ليس هو مالك الموقع. فهو لما يذكر قصته، يمكن ذكر القصة معاه هو بتكون أفضل من إني أنا أذكرها. عبد الله حاول جاهدا إنه يقوم السوق المضارب ويحييه من جديد. اليوم لما احنا نروح لهم يقول لك والله احنا بس نتمنى فعالية واحدة في السنة. احنا أيضا عن طريق مشروع التجديد الحضري في ولاية المضارب، طبعا احنا نشكر المديرية العامة للتخطيط العمراني، ونشكر المدير خلفان الناعبي وفريق العمل معاه، ونشكر ايضا اللي هو المدير عام شمال الشرقيه ومدير التخطيط حمود الوهيبي، انهم اعطونا فرصه احنا كشباب عمانيين نشتغل على سوق المضارب. سوق المضارب تم تنفيذ والتصميم والدراسه خلال 5 شهور. 5 شهور استطعنا ان اليوم نوقع مناقصه لتجديد وتحسين سوق المضارب. طبعا سوق المضارب لما بديناه بطريقه اللي احنا نستخدم طريقه التخطيط، ان احنا والله يبنى لهم سوق المضارب، اشركنا المجتمع بجميع فئاته، الشباب وكبار السن، فكلهم كانوا متواجدين وعطيناهم الخريطه. فقلنا لهم هذا سوق المضارب، انتم كيف تشوفوا سوق المضارب خلال 20 سنه؟ وبداوا يحطوا افكارهم. طبعا الافكار اللي كانت موجوده بعضها افكار عملاقه وبعضها كانت افكار بسيطه تعتمد اللي هم على الفئات اللي موجوده. فالشباب كان طموح، بس كبار السن كانوا شويه عقلانيين اكثر. لما يجيك يقول لك والله شيلوا هذه المنطقه التراثيه كلها واحنا والله نريد فيها باصات ونقل، لا، يجيك الواعي كبير السن يقول لك لا، احنا نشوفها ليش ما تحيوا المنطقه هذه وتسوي اللي هي الصناعه التقليديه، وباصاتكم وعرباتكم خلوها في المسار الثاني. وفعلا هذا اللي حدث، اعطيناهم اللي هي الخريطه والوخز بالإبر، حددوا لنا المناطق اللي فعلا محتاجة إلى تحسين وتطوير وتكثيف حضري ب4 مراحل. دخلنا على التحسين، طلعنا على التكثيف، بعدها التطوير الحضري، وبعدين بدينا في عملية التطوير. أخذنا كل الأفكار، حصلنا أفكار مبعثرة. هل اليوم إحنا كمخططين راح نقوم بكل أفكار؟ لا، يبدأ دور المخطط لما أنا أجيب خريطة وفيها كل هذه الأفكار يبدأ دورنا إحنا كمخططين. هل اليوم إحنا نشوف إني حديقة للأطفال تكون موجودة في هذه المنطقة؟ طيب نحسبها، إذا كان عدد الأطفال في المنطقة والله 200 طفل، إحنا ما راح نبني لهم حديقة صغيرة، إحنا راح نبني لهم اللي هي حديقة وما تسمى بالحدائق الإقليمية. بدأ اللي هو فكر المخطط يشتغل في المنطقة. عملنا ماستر بلان مبسط. ماستر بلان المبسط هذا تم تجزئته، جزأنا. قلنا اليوم لما احنا نروح لهيئة البيئة ولا شركة بيئة ونقول لهم والله احنا عندنا شجر معمر، نريد تطوير الشجر وعمل أثاث، أسهل مني إني أنا أشيل المشروع كله بالكامل وأعطيه مكتب المحافظة وأقول يلا نفذ. ما راح ينفذ. ليش ما راح ينفذ؟ ما لأنه هو مو مؤمن بالفكرة، هو مؤمن بالفكرة، لكن أنا كيف بنفذ؟ احنا اليوم نتكلم عن التكاملية. التكاملية ما تتحقق إلا إذا كل فرد موجود عرف بالضبط هو وين شغله. جزأناه تجزئة مبسطة، والله هذه حق شركة بيئة، تحسين تطوير الواجهة بيكون حق شركة نما، اللي هي تطوير التلفرك على عمران، استثمار المحلات على أصحابهم. ما مسينا أبدا. لما نروح للمواطن، طبعا الوالي يشتغل شغل متزن. الوالي كان عندنا العمود الفقري للمواطنين. انتم عارفين ان المنطقه فيها فخائذ وقبائل، فكيف انت تقدر تقنعهم هذيلا كلهم؟ اذا كان بيت واحد يملك 3 قبائل، من اللي راح يستثمره؟ فعملنا طريقه موازنه. يلا تعالوا انتم ال3 ويلا يا الوالي، ما راح نتكلم عن التعويض، اختاروا لكم شخص او شاب يعطينا الفكره للمنطقه. احنا طلعنا بافكار، قلنا والله هذه المنطقه ممكن يكون فيها متحف، هذيك نزل. احنا رحنا لهم وقلنا لهم ان المواطنين يختاروا نزل، انتم مع الفكره ان يكون نزل؟ اذا هو قال اوكي انا معاك وانا راح اسوي له التصميم،
خلاص نقول له بعد أسبوعين التصميم يكون موجود معنا. تكلمنا مع وزارة السياحة، ساعدوهم في التراخيص، ساعدوهم في التصميم، شوفوا الشركات اللي تعاملت مع نزوة ونساعدهم عن بهذه الطريقة. وبدينا عملية مفاوضة، فاوضنا كل الأملاك وهم بنفسهم. المجتمع كان مبادر، مجتمع المضيرب كان مبادر بشكل خيالي، إن هم فعلا اللي قالوا لنا يلا جو هيد، احنا ما راح ننافس نزوة، احنا بنكون احسن عن نزوة، وانا متوقع ان سوق المضيرب راح يكون فوق، لان فعلا هم اشتغلوا على نفسهم. وبدينا عملية التجزئة. بعضهم قالوا والله احنا تنقصنا بعض شكل دوري خلص، تنقصنا بعض مثلا اللي هي الدعم المالي، يلا تعال مكتب المحافظ، هذا الشخص ممكن يتكفل 100,000، انت عليك الجزء الثاني. الاستثمارات مكاتب المحافظين نزلناها في منصة تطوير. فبهذه الطريقة احنا استطعنا اللي هو المضي قدما والتفاوض معاهم، ووقعنا المناقصة قبل 3 أيام. ولما كنا نروح لشركة نما أو نروح لشركة أهلية ما كنا نروح كذي، لا احنا عندنا دراسة تفصيلية، حتى شكل الإنارة نكون احنا خلاص موردينها من المصنع. احنا لما رحنا للبلدية قلنا لهم يلا اعطونا اللي هي المناقصات اللي موجودة، انواع الإنارة، ايش الأحجار الطبيعية اللي موجودة، اعطونا كتالوجات وبدينا احنا نورد. احنا ما ركبنا او وردنا، احنا ما نزلنا مناقصة للتوريد والتركيب، احنا فقط ركبنا. اما المنطقة كطراز معماري اشتغلنا مع المجتمع. المجتمع قالنا والله انا اريد اللون اللي هو البرتقالي مع الاحمر، يلا احنا بنوفر اللي هو شتلات الخزامه من نفس المنطقه. بخلص من نفس المنطقه. حاولنا ان عمليه تدوير التجديد الحضاري، عمليه تدوير من اليوم يملك مصنع للحجر الطبيعي. اول شيء ندور من المنطقه، اذا واحد موجود من المنطقه تعال انا اريد اسوي لك مسار هنا، كم بتعطيني اياه؟ بيقول لي والله انا بعطيك اياه ب30,000. اقول لا احنا مسويين مشروع، اوكي انا بعطيك اياه ب15,000. بعدها ينزل، بدا عمليه اللي هي التفاوض ونجحنا في الموضوع. فحتى لما رحنا المكتب المحافظ احنا اعطيناهم شغل مرتب، واعدنا ثقه الحكومه او المواطنين حالنا نحن ان احنا قادرين فعلا ان نحن ننجح. وتكللت طبعا النجاح ان اليوم واجهه المضارب كلها بالكامل تم استثمارها، والمناقصه خلاص نزلت. متوقعين بعد اسبوعين تبدا الاعمال الانشائيه. طبعا احنا راح ننافس نزوه. طبعا الخلاصه اللي اريد اكلمكم عنها، ما راح اتكلم وايد، ان حمايه التراث الطبيعي لم يعد امرا كافيا، ان احنا محتاجين اكثر اللي هي عمليه استدامه، وان كل واحد منا يشوف ان المنطقه اللي موجوده معاه هذه ارض او ورث حالنا، فلازم احنا نستغله بالطريقه. حتى لو كانت تحديات جبال، احنا الجبال ننسفها عشان احنا فعلا ان هذا الوطن محتاج منا نبذل اقصى جهدنا. وطبعا ما راح اقول لكم شكرا، اصلا ما كاتبه شكرا. تنميه عمرانيه مستدامه، واتمنى منكم السموح. السلام عليكم. شكرا للمهندسه شيماء الراسبيه. فلنرحب الآن بالأستاذ ماجد بن حمد الخنبشي، أخصائي نظم بيئية، يتحدث في ورقة عمل عن تخطيط المحميات الطبيعية. بنبدأ يا شباب؟ في البداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكركم على الحضور الكريم، وأيضا نشكر الأخوة في وزارة الإسكان والتخطيط العمراني على هذا المحفل الكبير الذي يتعلق بالتخطيط ومستقبل التخطيط والتنمية المستدامة فيما يخص التخطيط المعماري، ما يخص التخطيط المستدام على سواء مستوى السلطنة أو أيضا مستوى المحافظات.
وفي هذه العقاد البسيطة والدقائق البسيطة سأتحدث عن موضوع مهم أو جزئية من جزئيات التخطيط، وهو مفهوم التخطيط البيئي، وكيف ممكن أن نستغل التخطيط البيئي فيما يتعلق بالتنمية المستدامة. وهذه الجزئية سأتحدث فيها بالضبط عن المحميات الطبيعية وكيف ممكن أن احنا نخلق تنمية مستدامة في هذا الجانب. فكما تعلمون أن المحميات الطبيعية في سلطنة عمان تنشأ بموجب مرسوم سلطاني، فبمعنى آخر أن للمحميات الطبيعية في السلطنة أهمية على مستويات عليا. فأنشئت المحميات بموجب مراسيم سلطانية، وهي تتوزع على محافظات مختلفة في السلطنة. ووجود هذه المساحات بمعنى أن هذه المنطقة لها أهمية حيوية على مستوى محلي أو أيضا على المستوى الدولي. ومن المحميات اللي هي حديقة سليل طبيعية، حديقة سليل طبيعية أنشئت في عام 1996 في محافظة جنوب الشرقية، وبالتحديد في ولاية الكامل والوافي. طبعا هذه المحمية أيضا أحد المحميات المهمة على المستوى الوطني وعلى المستوى الدولي. أول ما أنشئت المحميات هناك تيار أو فكرة أو منهج يتم استخدامه في إدارة المحميات الطبيعية، وهو التركيز على الصون. فبالنسبة للمختصين بالمحميات، بالنسبة لهم الصون هو أهم جزئية من جزئيات الإدارة. فهذا المبدأ كان ماشي في السنوات السابقة. وتيار آخر أو تيار في جانب آخر ومنهج آخر يتحدث عن المشاريع ويتحدث عن التنمية ويتحدث عن التوسع العمراني ويتحدث عن التخطيط والمشاريع الاقتصادية والمشاريع الصناعية والطرق والزيادة السكانية. فعندي أنا اتجاهين: اتجاه يحافظ ويصون البيئة الطبيعية بشكل كبير جدا ويركز على هذا الجانب، وتيار آخر أو منهج آخر يركز على التنمية والتوسع العمراني والمشاريع. إذا نحن بين اتجاهين، كيف ممكن نخلق توافق أو نوصل إلى طاولة نتوافق فيها مع الجميع. وهذا المنهجية اللي استخدمناها في المحمية، وهي كيف نمثل التنمية المستدامة في المحمية. وكما نعلم أن التنمية المستدامة عبارة عن ثلاث أشياء رئيسية، اللي هي الاستدامة البيئية، الاستدامة الاقتصادية، والاستدامة الاجتماعية. بالتالي كيف نحقق هذا فعليا في عملية التخطيط للمحمية؟ فكما قلنا المحمية مهمة جدا بالنسبة لقطاع صون الطبيعة. محمية ذات أهمية دولية، فيها تنوع أحيائي، تنوع جيولوجي. في الجانب الآخر عندنا مشاريع، عندنا توسع سكاني، توسع في المشاريع ومتطلبات أخرى. إذا بنستخدم منهجية تقسيم المناطق في المحمية أو الزونيشن. فالمنهجية تعتمد على أنه نحن نقوم بجمع البيانات الخاصة بكلا الطرفين، نقوم بتحليلها ودمجها وإخراجها، وفي النهاية تخرج على شكل مناطق. هذه المناطق تتداخل أو تختلف في إدارتها، يعني أنا بدل ما أدير منطقة معينة بطريقة واحدة أديرها بطرق مختلفة. فقسمنا المنطقة أو المنهجية على أساس أنه في عندنا أهمية حيوية وعندنا أنشطة بشرية أو تأثير بشري. فبدأنا بعملية جمع البيانات الخاصة بالتنوع الحيوي والأهمية الحيوية، وتشمل الغطاء النباتي، الجوانب الخاصة بالطيور، بالثدييات البرية، أيضا تصنيفها، سواء هل هذه الأنواع ذات أهمية دولية، هل أنواع مستوطنة، هل أنواع مهددة في القائمة الحمراء. أيضا بالنسبة للثدييات البرية، الجانب الآخر أيضا جمعنا الأنشطة البشرية الموجودة داخل حدود المحمية، سواء تجمعات سكانية، مخططات، طرق، نقل، طاقة. فجمعنا وعملنا كقاعدة بيانات. طبعا نستخدم برمجية الGIS، نظم معلومات الجغرافية، فهي الوعاء لعملية التحليل. بدأنا بعملية تحليل الأهمية. طبعا البيانات هي عبارة عن
نقطة أو خط أو مساحة. المعيار هنا معيار الكثافة، بمعنى معيار التوزيع، وين المناطق ذات الكثافة العالية وين المناطق ذات الكثافة الأقل في كل جزئية من جزئيات الأهمية الحيوية. بعد ذلك المرحلة الثانية عملنا ريكلاسيفيكيشن، وحدنا التصنيف لكل منطقة أو كل نوع ذات أهمية، بحيث أنه المخرج يكون مخرج نهائي فيه من الدقة أكثر من طريقة اللي هو بدون عمل ريكلاسيفيكيشن. ثم بعد ذلك هي نفس الطريقة أو نفس المنهجية عملناها للأنشطة البشرية. فعندنا مثلا نشاط بشري الطريق كلما ابتعدنا عنه يقل التأثير، وهناك منهجية تستخدم كلما ابتعدنا عن موقع التأثير قل. فمثلا عندنا الشارع إذا كان مثلا غير مسفلت يحدث تطاير أتربة، وهذه الأتربة تؤثر مباشرة على الغطاء النباتي، أو ربما بعد فترة يموت الغطاء النباتي الموجود على المنطقة. وبالتالي عملنا بفر زون لكل تأثير بشري، عملنا بفر زون الماكسيموم 1 كيلومتر في كل بفر زون لكل تأثير بشري موجود في المحمية. مرة ثانية عملنا ريكلاسيفيكيشن، عملنا توصيف موحد لكل البيانات الخاصة بالتأثير البشري. بنرجع للأهمية. بعد ما عملنا الأهمية، خرائط الأهمية وخرائط التأثير، جبنا الخبراء قلنا لهم تعالوا بنجلس على طاولة ونشوف بنعمل موازنة، أو نعطي لكل جزء من جزئيات الأهمية وزن. فمثلا هل المحمية بالنسبة للغزال العربي ذو أهمية أكثر من الغطاء النباتي؟ فعملنا مثل وزن، والوزن هذا يساوي 100، فمثلا الغزال العربي خض 60%، وهلم جرى للأهمية الثانية. وكذلك بالنسبة للتأثير البشري، شفنا إيش التأثيرات البشرية تأثيرها أعلى بالنسبة للمحمية. فمثلا الطريق تأثيره أكبر من تأثير مثلا خط الطاقة، لأنه مثل خط الطاقة هو تشوه بصري، ولكن مثلا الطريق في تلوث بصري وفي تلوث مباشر للتطاير الأتربة، في شق فتح طريق. فوزنه من 100 حصل على أعلى قدر من الدرجات. بعد ذلك انتقلنا إلى المرحلة الثانية بعد ما عملنا الدرجات. لو تلاحظ هنا في الأهمية تلاحظ أنه في مواقع داكنة، هن المواقع ذات الأهمية الحيوية بشكل عام في المحمية. فلو تلاحظ هنا المنطقة الحمراء والمنطقة البرتقالية تعتبر ذات أهمية عالية، والمنطقة الخضراء ذات أهمية أقل. وبالنسبة أيضا للتأثير البشري نلاحظ أنه جنوب المحمية اللون أحمر داكن، فبالتالي الأنشطة البشرية اللي موجودة في المنطقة الجنوبية من المحمية أنشطة أكثر ولها تأثير أكبر. عملنا كالكوليشن، راستر كالكوليشن، وظهر النتائج هذه اللي موجودة لونين، عندنا لونين تدرج، عندنا الأزرق وعندنا الأحمر. المناطق الزرقاء تظهر أنه هذه المناطق فيها تأثير بشري عالي وأهمية بيئية أقل. المناطق الحمراء والبرتقالية هي مناطق ذات أهمية بيئية عالية وتأثير بشري أقل. عملنا تحديد مرة ثانية في السيستم وأعطانا مناطق محددة، المنطقة الحمراء، المنطقة البرتقالية، والمنطقة الخضراء الداكنة. هذا معناته أن المحمية تم تقسيمها. كيف تم تقسيمها؟ المنطقة الحمراء هي تعتبر منطقة الكور زون أو منطقة رئيسية اللي هي المركزية التي تكون فيها الحماية أو الأهمية الحيوية بأقصى ما يكون. المنطقة الثانية المنطقة العازلة اللي هي المنطقة التي تعزل المنطقة المركزية عن المناطق التي فيها أنشطة بشرية أكثر. والمنطقة الخضراء الفاتحة هي المناطق التي فيها أنشطة بشرية بس يكون أقل. والمنطقة الخضراء هي المناطق السكنية والمناطق اللي فيها تأثير عالي جدا. وهذا الجدول يوضح المناطق وتقسيم المناطق. بمعنى آخر أن لما أدير أنا الموقع 260 كيلو ما أديره بنفس الطريقة،
ما أديره بنفس المنهجية، لا، عندي المنطقة الحمراء فيها طريقة إدارة مختلفة عن المنطقة البرتقالية والمنطقة الخضراء، وأيضا المنطقة الخضراء الداكنة. فمثلا المنطقة المركزية، إيش هذه المنطقة المركزية الحمراء؟ إيش المسموح فيها وإيش الغير مسموح فيها؟ فمثلا المنطقة الحمراء مخصصة للأبحاث والصون والحماية. المنطقة العازلة هي منطقة يتم فيها أنشطة المجتمع المحلي، أيضا بعض أنشطة السياحة المؤقتة، وبعض أنشطة التعليم البيئي. المنطقة الخضراء الفاتحة هذه المنطقة تكون فيها أنشطة، بس أنشطة موسمية، يعني مثل المخيمات الموسمية، بعض أيضا المجتمع المحلي، أنشطة المجتمع المحلي في المنطقة هذه. وبالنسبة للمنطقة الخضراء اللي هي منطقة التطوير، ممكن أنا أطور فيها، ممكن مثلا تكون فيها منتجعات، ممكن تكون فيها فنادق، ممكن تكون فيها توسع عمراني. فلو نلاحظ أنه ظهرت المحمية بشكل آخر، بطريقة أخرى، بمنهجية أخرى، بطرق إدارة أخرى أكثر احترافية من الطريقة السابقة اللي كانت تتعامل مع المنطقة على أساس أن المنطقة هي عبارة عن منطقة مغلقة. وفي نفس الوقت أوجدنا توافق بين المهتمين بالطبيعة بشكل أساسي، وأيضا المهتمين بالمشاريع والقائمين على المشاريع بشكل أساسي. فوجدنا أنه الوضع أو إدارة المحمية يتم بهذه الطريقة منهجية. ولو لاحظنا أن المحمية بدأت تتدخل مع المناطق الأخرى، يعني مثلا عندنا المنطقة الخضراء الداكنة بدأت تتداخل مع منطقة الكامل الوافي، المنطقة السكنية. أيضا المنطقة الخضراء بدأت تتداخل مع المناطق الأخرى بطريقة الإدارة، يعني مثلا الرمال الشرقية أصبحت منطقة مخصصة للسياحة، فبالتالي بدأت المحمية تتداخل مع بعض المناطق مع الحفاظ على استدامة البيئة الطبيعية اللي موجودة فيها. بالتالي قدرنا نحقق استدامة اقتصادية، وتتعلق هذه الاستدامة الاقتصادية بتداخل محمية فيما يخص المشاريع الاقتصادية، سواء الاقتصاد المحلي لولاية الكامل والوافي أو الاقتصاد الكلي والسياحة الكلية. وفي نفس الوقت ممكن أن تتداخل بعض المشاريع مثلا السياحية داخل حدود المحمية. الشيء الثاني، المنطقة الخضراء أيضا تتداخل مع أنشطة مختلفة مقاربة لخارج المحمية، وبالتالي نحن قدرنا نحقق جزء من جزئيات الاستدامة، بدل ما تكون يعني العملية عملية تضادية بين الفريقين. هذا ما أردنا الحديث فيه في هذه الدقائق البسيطة. وكما قلنا أن المحميات لها أهمية، في نفس الوقت أن عملية تخطيط المحميات هي جزء من العملية العامة أو الاستراتيجية العامة للبلد. بالتالي عملية استدامة أو وضع الاستدامة في هذه المحميات وخلق أنشطة مستدامة يعزز من صون الطبيعة، يعزز من حماية الأنواع، لأنه في مؤشرات موجودة لحماية الأنواع، لحماية المواقع الطبيعية، لحماية الموائل، وفي نفس الوقت مؤشرات أخرى اقتصادية. بالتالي وجود الاستدامة يحقق هذا الجانب، سواء من المخططين أو المشتغلين في المشاريع، وفي نفس الوقت من المشتغلين بقطاع صون الطبيعة وقطاع حماية البيئة. هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خير على الحضور والاستماع. شكرا للأستاذ ماجد الخنبشي. نرحب الآن بالأستاذ إبراهيم الزجالي، مدير مشروع المنطقة الاقتصادية المتكاملة بمحافظة الظاهرة، في ورقة عمل بعنوان المنطقة الاقتصادية المتكاملة في محافظة الظاهرة.
السلام عليكم أصحاب السعادة الحضور الكرام. بداية يسرني أعرفكم عن نفسي، المهندس إبراهيم بن يوسف الزجالي، مدير مشروع المنطقة الاقتصادية المتكاملة بمحافظة الظاهرة. جاءت فكرة إنشاء المنطقة من الاستراتيجية العمرانية الإقليمية لتطوير محافظة الظاهرة، والتي حددت الميزة النسبية لولاية عبري. بإذن الله اليوم راح نتكلم عن الأهداف الاستراتيجية للمشروع، بالإضافة إلى التوجهات التخطيطية ومراحل التطوير، بالإضافة إلى الفرص الاستثمارية اللي تستهدفها المنطقة. طبعا من أهم الأهداف الاستراتيجية للمشروع هي الاستفادة من موقع المنطقة مع حدود المملكة العربية السعودية، وتعزيز الفرص الاستثمارية بين الدولتين، وفتح آفاق جديدة للاقتصاد العماني والسعودي على حد سواء. لاحظنا في الآونة الأخيرة زيادة في حجم التبادل التجاري بين سلطنة عمان والمملكة العربية السعودية، وقد بلغت إلى ما يزيد عن 1,014,000,000 ريال عماني في نهاية شهر يونيو الماضي. طبعا موقع المشروع تقع الموقع المشروع في محافظة الظاهرة، بالتحديد في ولاية عبري، تبعد عن المنفذ الحدودي بمسافة 20 كيلو، وتبعد عن وسط منطقة عبري بمسافة 120 كيلو. يمتاز موقع المشروع بقربه من المناطق التعدينية وحقول وآبار النفط والغاز، وكذلك يمتاز موقع المشروع بقربه من مشروع المليون نخلة. طبعا المنطقة راح تلعب دور كبير وبارز في ربط الموانئ السعودية بالموانئ العمانية برا وبحرا، وراح تكون بديلا استراتيجيا لنقل أو لحركة التجارة السعودية إلى الأسواق الآسيوية والأفريقية بإذن الله تعالى. لا سيما راح تكون مركزا لوجستيا للاستيراد والتصدير. طبعا بالتعاون مع الشريك الاستراتيجي في هيئة المدن بالمملكة العربية السعودية، قمنا باستكمال الدراسات البيئية والفنية، والتي خلصت نتائجها إلى ضرورة توطين الأنشطة النظيفة في حركة اتجاه الرياح السائدة، وتوطين الأنشطة الملوثة في عكس اتجاه الرياح السائدة. كذلك تم الأخذ في الاعتبار تصميم حزام أخضر بعرض 250 متر، وذلك للحد من التلوثات البيئية المحتملة. طبعا بناء على دراسات السوق ودراسات الجدوى الاقتصادية التي خلصت نتائجها بضرورة توزيع 4 قطاعات رئيسية ضمن المخطط الشامل، وهي القطاع الإسكاني على يمين المخطط العام، والقطاع الصناعي على يسار المخطط العام، ويتوسطهم مركز الخدمات في منتصف المنطقة، وكذلك مركز لوجستي مرتبط بالميناء البري. طبعا المنطقة مساحتها 388 كيلومتر مربع، تم حجز مساحات مستقبلية بمساحة 288، على أن تكون مرحلة التطوير 100 كيلومتر مقسمة على 3 مراحل رئيسية. المرحلة الأولى راح تبدأ من عام 2025 إلى عام 2030 بمساحة 20 كيلومتر مربع، والمرحلة الثانية راح تبدأ بإذن الله من عام 2030 إلى عام 2035 وبمساحة 35 كيلومتر مربع. أما المرحلة الأخيرة من مراحل التطوير راح تبدأ من عام 2035 إلى عام 2040 تماشيا مع رؤية السلطنة 2040 وبمساحة 45 كيلومتر مربع. طبعا بهدف خلق نواة عمرانية صالحة للاستخدام والاستعمال وتنطلق منها المنطقة، سيتم تنفيذ مساحة 6.5 كيلومتر مربع كمرحلة عاجلة من المرحلة الأولى، بالإضافة للميناء البري والمحجر البيطري. طبعا تمثل نسبة الاستخدامات اللوجستية بمساحة 33% من إجمالي المرحلة العاجلة، وتمثل القطاعات الصناعية نسبة 31% من هذه المرحلة، وفيما تمثل نسبة القطاع السكني نسبة 13%، والقطاع الخدمات بنسبة 14%. طبعا المرحلة العاجلة راح توفر 766 قطعة أرض صالحة للاستخدام من مختلف الأنشطة، سواء كانت صناعية خفيفة، متوسطة، ثقيلة، أو قطاع لوجستي، أو بالإضافة إلى كذلك السكن عالي الكثافة ومنخفض الكثافة. طبعا بهدف تعزيز نمط الحياة في المنطقة، تم تصميم إيزاد سكوير أو ما يسمى ميدان المنطقة الاقتصادية المتكاملة بمحافظة الظاهرة. يحتوي الميدان على مباني تجارية ومباني فندقية، وكذلك يحتوي على مبنى تجاري بالإضافة إلى ساحات للترفيه. طبعا ما بدخل في التفصيل كثير لضيق الوقت. جاي فكرة التصميم الأول من دمج شعار السلطنة بشعار رؤية عمان 2040، وكذلك بشعار دول مجلس التعاون الخليجي. هذا منظور بصري يوضح الخيار الأول. أما الخيار الثاني فجاءت فكرته من مدرجات الجبل الأخضر مع وجود ساحة ترفيهية في منتصف التصميم.
هذا منظور بصري يوضح الخيار الثاني. كذلك عندنا مرفق مهم وحيوي ويعتبر عصب المنطقة المتكاملة بمحافظة الظاهرة، وهو الميناء البري. يعتبر الميناء البري أكبر ميناء في السلطنة، وتم حجز مساحة 4 كيلومتر للميناء البري، وسيتم تنفيذ منه 1 كيلومتر بإذن الله تعالى. طبعا تم الأخذ في الاعتبار جميع الأنظمة المعمول بها في السلطنة ومتطلبات جهة التشغيل، منها مجموعة أسياد وكذلك جهات القيد. طبعا الميناء البري يحتوي على منصات التفتيش المبردة والجافة، وكذلك مناطق للحاويات والبوابة الجمركية والبوابة الأمنية، وبما يزيد عن 150 موقف للشاحنات. طبعا عندنا كذلك محجر بيطري مرتبط ارتباط وثيق بالميناء البري، يعتبر الأول من نوعه في السلطنة. طبعا تم مراعاة اتجاه الرياح وحركة الشمس وغروبها عند أعداد التصميم. ليش يعتبر الأول من نوعه؟ لأنه يحتوي على أماكن لحجر الخيول العربية الأصيلة وكذلك للإبل، ويحتوي على ما يزيد عن 500 رأس من الأغنام والأبقار وكذلك الأغنام. بالنسبة لمناقصات تنفيذ البنية الأساسية بالمنطقة، فتم تقسيمها على 4 حزم رئيسية. الحزمة الأولى متعلقة بتنفيذ الطرق الرئيسية بإجمالي أطوال تزيد عن 20 كيلومتر، وبالإضافة إلى تصريف المياه السطحية. أما الحزمة الثانية فهي متعلقة بتنفيذ الطرق الداخلية والخدمات المرتبطة بها من خلال شبكات المياه والكهرباء وغيرها. أما فيما يتعلق بالحزمة الثالثة فهي متعلقة بتنفيذ مرافق الميناء البري والمحجر البيطري. أما الحزمة الرابعة فهي متعلقة بإيزاد سكوير. طبعا كذلك من الفرص الاستثمارية اللي تستهدفها المنطقة هي الفرص في مجالات أنشطة النفط والغاز، وكذلك في الأنشطة التعدينية والبوتاس ومحطات الوقود المتكاملة والصناعات التحويلية. كذلك عندنا أداة مهمة ساعدتنا في تخطيط المدينة واتخاذ القرارات المناسبة، وهي أداة أوماب. إيش هي أداة أوماب؟ أوماب هي أداة رقمية أو منصة رقمية لخرائط الجغرافية. طبعا أول ما نفتح هذه المنصة تظهر لنا الشاشة الواضحة على الشاشة، نضرب على إيزاد، فهي خرائط تفاعلية 100%، تتيح للمستثمر معرفة الطرق وأطوالها، معرفة الأراضي واستخداماتها. طبعا نتجه إلى الأرض اللي نحن محددينها، يظهر لنا هل هذه الأرض شاغرة، هل مستأجرة، ما مساحتها، إيش استعمالها، وبإمكان المستخدم طباعة الخريطة مباشرة أو الكروكي من المنصة. طبعا كذلك المنصة تتيح للمستخدم معرفة الأماكن الحيوية القريبة من المشروع، وكذلك معرفة ارتفاعات الأراضي عن مستوى سطح الأرض. ولمعرفة المزيد عن المنصة بإمكانكم مسح الQR الظاهر على الشاشة. وشكرا لكم. شكرا للمهندس إبراهيم الزجالي. والآن فنرحب بالأستاذ مبارك الحمداني مدير دائرة الاقتصاد السلوكي بوزارة الاقتصاد في ورقة عمل بعنوان تشجيع السلوكيات الداعمة لسياسات التخطيط الحضري، رؤى من الاقتصاد السلوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية مساكم الله بالخير. سعيد جدا بالحديث لهذا المؤتمر، لهذا الحدث المهم اللي يتعلق ليس فقط بمسألة الإسكان والعمران، ولكن يتعلق بنوعية الحياة بشكل عام بالنسبة للناس. كل الورقة اللي راح أقدمها راح تتعلق بمنظور جديد بدأ تبنيه في سلطنة عمان، اللي هو منظور العلوم السلوكية أو الاقتصاد السلوكي. الورقة راح تركز بشكل أساسي إيش علاقة العلوم السلوكية أو الاقتصاد السلوكي بمسألة تشجيع الشباب أو إشراك الشباب في صنع السياسات الحضرية أو صنع السياسات العمرانية. في البداية قبل ما نتحدث عن مسألة إشراك الشباب، تشخيص الراهن لابد أن نطرح سؤال مهم وجوهري في هذه المسألة: وين يقع الشباب من مسألة التخطيط الحضري أو من مسألة التخطيط العمراني؟ هناك عدة مقاربات أو عدة مواقع يتخللها الشباب في عملية صنع السياسات العامة بشكل عام، وتحديدا السياسات الحضرية. هل الشباب اليوم هم مجرد مشاركون في صنع القرار؟ هل هم مشاركون في الاستبيانات وفي أيضا
الاستطلاعات الأولية اللي تقام حول المشاريع؟ هل هم مخططون أم هم فاعلون حضريون أم ننتظر أنهم يكونوا مطالبين بالتغيير وتغيير فكرة السياسات والبرامج والمبادرات، أم أنهم مجرد مستخدم نهائي أو مستفيد نهائي؟ الواقع الدول اللي نجحت في إشراك الشباب فعلياً في سياسات التخطيط الحضري هي اللي وضعتهم في القلب أن يكونوا فاعلون حضريون، أي أنهم داخلون بشكل فاعل في صنع توجهات واستراتيجيات التخطيط الحضري بطريقة أو بأخرى. مجرد كون الشباب أنهم مجرد مستخدمين أو مستفيدين نهائيين، هذا يفرغ الشباب ويفرغ عملية التنمية من جوهرها، ومن أيضا مساهمة الشباب في صنع السياسات الحضرية. لما نتحدث عن أهمية إشراك الشباب في السياسات الحضرية، ما نتحدث فقط عن مجرد مشاركة سياسية، نتحدث عن أثر اقتصادي وأثر أيضا نوعي في عملية تجويد هذه السياسات. الدراسات اليوم تقول أن إشراك الشباب في عملية التخطيط الحضري في البدايات يساهم في تعزيز التفاعل الاجتماعي وتقوية الروابط الاجتماعية. أيضا بحسب دراسات البنك الدولي، إشراك الشباب في بعض دول العالم في عمليات تخطيط الأراضي أو في عمليات التخطيط الحضري ساهم في عملية تحسين استخدام الأراضي بنسبة 25%. أيضا بعض الدراسات تقول أن البلدان أو المدن تحديدا التي تركز على إشراك الشباب في عملية التخطيط الحضري، هذا يؤدي بطريقة أو بأخرى إلى عملية الزيادة في مساهمة النشاط الاقتصادي وتحسين جودة الأنشطة الاقتصادية. أيضا من الأدلة التي تدل على الأهمية الاقتصادية والاجتماعية لهذا الأمر، أنه بحسب منظمة الصحة العالمية أنه إشراك الشباب في عملية التخطيط الحضري وسياسات التخطيط الحضري راح تقلل يعني أيضا عمليات أو تحسن جودة الحياة وتقلل نوع من الأمراض النفسية اللي موجودة وتنتشر في كثير من البيئات الحضرية. المدن أيضا صارت تلعب دور في تشكيل الهوية الثقافية للشباب. كل ما كان الشباب مشاركين بطريقة أو بأخرى في عمليات التخطيط الإسكاني أو عمليات التخطيط العمراني، كل ما كان ذلك يعزز ارتباطهم بهذه الهوية الثقافية ومساهمتهم في صنع هذه الهوية الثقافية. بحسب أيضا المنتدى الاقتصادي العالمي، فإن الشباب اللي يعيشوا في بيئة حضرية مخططة بشكل جيد مستويات تمتعهم بجودة الحياة ترتفع عن غيرهم من أقرانهم من الشباب اللي يعيشوا في بيئات حضرية غير جيدة. أيضا ظهر في الفترة الأخيرة تركيز واهتمام كبير بمصطلح جديد اسمه البطالة الحضرية. والبطالة الحضرية تختلف عن البطالة الطبيعية، أنه أسباب هذه البطالة هو سوء استخدام السياسات الحضرية أو سوء التخطيط الحضري، بمعنى عدم استخدام الموارد بشكل جيد، عدم التخطيط العمراني بشكل جيد، وبالتالي إفراز مشكلات اقتصادية تؤدي في النهاية إلى بطالة الشباب أو إلى هجرة الشباب. إشراك الشباب من البداية في عمليات أو في سياسات التخطيط الحضري من شأن التقليل من هذه الظاهرة البادية في التصاعد بشكل كبير في المجتمعات العالمية. بحسب أيضا معهد MIT في الولايات المتحدة، اليوم كثير من الابتكارات الحضرية هي جاية من فئة الشباب، وخاصة فئة الشباب الأقل من 40 سنة. مجمل الابتكارات الحضرية في العالم اليوم اللي يولدها بطريقة أو بأخرى هم الشباب. اليوم أيضا واحدة من النقاط المهمة اللي لازم تدفعنا إلى أنه إشراك الشباب في السياسات الحضرية ووجودهم كفاعلين حضريين، مسألة اللي هي يعني توسع فئة الشباب أو فئة السكان من فئة الشباب داخل العالم بشكل عام. هذا التوسع يعني متطلبات اقتصادية خاصة فيهم، متطلبات تنموية خاصة فيهم، وكل ما كانوا هم في قلب العملية التخطيطية في البداية كل ما كانت متطلباتهم أو احتياجاتهم ملباة بطريقة أو بأخرى. الشباب أيضا في العالم اليوم لهم دور في خلق التوجهات الجديدة في عملية التخطيط العمراني أو في عملية التخطيط الحضري وفي سياسات التخطيط الحضري، مثل مفهوم الحركة الحيوية. فكرة الحركة الحيوية هي مدى كون المدينة أو الفضاء الحضري مشجع للناس ومشجع للساكنين على التفاعل وعلى الحوار وعلى النقاش فيما بينهم وعلى العلاقات الاجتماعية. وراح نشوف بالنسب والأرقام كيف أنه هذا الاتجاه الشباب يدفعون له بشكل كبير في دول العالم. أيضا من الترندز اللي موجود حاليا في العالم ويقود الشباب بشكل كبير التخطيط الأخضر والمساحات الخضراء.
وأيضا المساحات الحضرية المعتمدة على البيانات بالإضافة إلى المناطق الزرقاء. اللي يدلل على هذا الكلام مجموعة من المعطيات المهمة. اليوم حسب الدراسات العالمية 85% من الشباب يروا أن المدن الخضراء تحسن جودة حياتهم، فهم يقودوا الانتقال للتخطيط القائم على التخطيط الأخضر والتخطيط المكاني اللي يأخذ في الاعتبار أيضا مساحات التخضير الواسعة اللي تسمح بنشوء أو نمو جودة الحياة بالنسبة للشباب. أيضا الدراسات العالمية تقول أن 72% من فئة الشباب يفضلوا المكان والسكن في المدن اللي تعتمد على التخطيط الأخضر والطاقة المتجددة. بالإضافة إلى أن 68% من الشباب اللي يعيشوا في المدن الكبيرة يركز على أهمية وجود مساحات أو فضاءات عامة تساهم في عملية تفاعلهم فيما بينهم بعضهم البعض، وأيضا التفاعل الاجتماعي بشكل عام بالنسبة للمجتمع. أيضا من الاتجاهات الجديدة الناشئة واللي تؤكد عليها الأدلة والبيانات أنه 80% من الشباب دائما يركزوا أن المدن اللي يريد يعيشوا فيها هي المدن اللي تعطي للناس الراحة، مثل تقليل الازدحام المروري، تعزيز التنقل بالدراجات، وأيضا زيادة المساحات الخضراء. من الاتجاهات الجديدة أيضا أن الشباب دائما يركزوا على المدن الإنسانية اللي تسمح بتقليل مستويات التوتر، مستويات القلق، مستويات الاكتئاب في دول العالم. أيضا اليوم 70% الواقع أنه الشباب اللي يعيشوا في المدن اللي تتعرض لمخاطر طبيعية عالية دائما ما يكونوا معرضين إلى مسألة كثير من الأمراض النفسية وكثير أيضا من التدهور في جودة الحياة. فهذا اختصار أنه الشباب عندما يشرك في عملية التخطيط الحضري في مرحلة مبكرة، عندما يتحول إلى فاعل حضري، نضمن أن المكان يلبي احتياجات الشباب وبالتالي يساهم في تنمية المجتمع والدولة بشكل عام. دورنا في الاقتصاد السلوكي لأغراض هذا المؤتمر حاولنا نعمل بعض التحليلات أو الاستطلاعات البسيطة في علاقة الشباب بمسألة التخطيط الحضري ومسألة التخطيط العمراني. وجدنا أن 60% من الشباب العماني يتأثروا دائما بالأمثلة القريبة في محيطهم عند تقييم مشروعات عمرانية جديدة. يعني عندما يسمع بمشروع عمراني جديد يصدر في البلد أو تتحدث عن البلد، دائما هو يميل إلى مقارنته بالأمثلة القريبة اللي موجودة في المنطقة، الموجودة في العالم، ويحاول أنه يسقط ذات المعايير على ذات المشروع. وهذا بعد أيضا مهم التركيز عليه في مسألة التخطيط العمراني. وجدنا أيضا أن 70% من الشباب في عمان في المناطق الحضرية تحديدا يدعموا المشروعات اللي هي تركز على المساحات العامة والمساحات الخضراء تحديدا، ويركزوا أيضا على المساحات أو المدن اللي تدعم مساحات التفاعل الاجتماعي بشكل كبير. 70% أيضا من الشباب في المناطق الحضرية في عمان مستعدين لدعم المشاريع اللي مثل ما ذكرت تخدم المساحات الخضراء أو التخطيط الأخضر. 50% من الشباب أيضا في عمان يعتقدوا أن الحلول الخارجية قابلة للتطبيق في عمان فيما يتعلق بالتخضير وزيادة المساحات العامة، على الرغم أن البعض منهم قد يعبر عن مخاوف مرتبطة بالسياق المحلي. فإذا ما نريد الخلوص إليه فيما يتعلق بالشباب العماني هو لا يختلف بشكل كبير عن التوجهات العالمية وعن اتجاهات الشباب في العالم فيما يتعلق بالتخطيط العمراني. طيب، إيش دور الاقتصاد السلوكي في هذا الجانب والمنظومة الجديدة اللي تعتمد على الاقتصاد السلوكي؟ فكرة الاقتصاد السلوكي هو محاولة فهم العوامل النفسية والاجتماعية اللي تؤثر في سلوكيات الناس وفي اتخاذ قراراتهم. اليوم عشان نشرك الشباب بشكل جيد في عملية التخطيط العمراني لابد نفهم مجموعة من التحيزات والحواجز النفسية والاجتماعية اللي موجودة عند الشباب، اللي إما أنها تدفعهم بشكل كبير أو تحد بشكل كبير من مساهمتهم في التخطيط العمراني. الاقتصاد السلوكي يوفر فهم دقيق لهذه الحواجز أو لهذه التحديات. أيضا هو يحاول بطرق مبتكرة أنه يقلل من العوائق اللي توصل الشباب لعملية التخطيط الحضري، ويفرغ في النهاية إلى مسألة أنه يصمم خيارات على مستوى السياسات العامة وعلى مستوى سياسات التخطيط العمراني مبنية على تفضيل الشباب وقابلة أيضا لقبولهم والتوافق مع اتجاهاتهم. في تجارب كثيرة دولية طبقت فيها مقاربات العلوم السلوكية، مقاربات الاقتصاد السلوكي في مسألة إشراك الشباب في عملية
صنع السياسات الحضرية والتخطيط العمراني. واحدة من أهم المقاربات اللي هي في جنوب أفريقيا اللي هو مشروع المستقبل الأخضر في كيب تاون. هذا المشروع طبعا حددت مساحات خضراء معينة وطلب من الشباب في مسابقة وطنية عامة أن يقدموا تصاميم تتناسب لهذه المساحات الخضراء. النتائج اللي كسبت من خلال إشراك الشباب كانت أنه استطلاعات الرأي العام أظهرت أن 85% من السكان المحليين بعد تطبيق المشروع بعدة سنوات أظهروا رضاهم عن هذا المشروع بشكل جدا كبير وتفاعلهم معه بشكل كبير. أيضا هناك تجربة في هولندا اللي هو مشروع إعادة بناء الفضاءات العامة في روتردام. تم تصميم منصة رقمية تتيح للشباب تصميم الفضاءات العامة المرجو عملها في روتردام، وكانت النتيجة أنه كثير من الشباب أقبلوا على تصميم هذه المساحات وأسهمت في زيادة التفاعل الاجتماعي في المدينة بعد سنوات من تطبيقها بنسبة 30%. كذلك هو الحال في التجربة الأخيرة في كوبنهاجن في الدنمارك، أيضا استخدمت منصات رقمية تتناسب مع الشباب لإشراكهم في عملية المبادرة الذكية أو مشروع المبادرة الذكية في تصميم المدن. النتيجة كانت أنه مشاركة الشباب زادت وتفاعلهم زاد مع السياسات والتخطيط الحضري، وكان لها أثر غير مباشر أو غير مباشر في عملية زيادة نسبة استخدام الدراجات الهوائية في المدينة عن ما كان عليه قبل المشروع وقبل إشراك الشباب. بشكل عام عندنا في سلطنة عمان فرص في إطار التحول المديني والتحول العمراني والتحول نحو اللامركزية تتيح لنا التفكير في إشراك الشباب بصور مبتكرة. هذه يمكن بعض المقترحات العامة اللي نريد أنهي فيها هذا العرض. أول شيء لابد أن نفكر أو مقترح أن نفكر في مجالس الشباب للتخطيط الحضري، وفكرة هذه المجالس أنها هي كأنها مراكز تفكير خاصة بالشباب تتيح لهم إعطاء أفكارهم ومخططاتهم لعملية التخطيط العمراني، وأيضا تسند المخططات الحكومية أو الأفكار الحكومية في هذا الشأن. الجانب الآخر المنصات التفاعلية، كثير من التجارب اللي استخدمت العلوم السلوكية واللي تعرضنا لها في تجارب دول عديدة حول العالم، المنصات الرقمية والمنصات التفاعلية كانت أكثر وسيلة تساهم في دفع الشباب نحو الاشتراك في عمليات التخطيط العمراني وفي سياسات التخطيط العمراني. النقطة الأخيرة هذه للمحافظات، نقترح أنه يفرد في تصميم المخططات العمرانية للمحافظات تفرد مساحة للشباب أو جزئية معينة للشباب لمساهمتهم بأفكارهم وتصوراتهم لتحسين هذه المخططات. فهذا بشكل عام ما أردت تقديمه، وشاكر لاستماعكم وللدعوة الكريمة من الوزارة. شكرا جزيلا. شكرا للأستاذ مبارك الحمداني. فليتفضل الآن دكتور بدر بن جمعة الغنامي مقدم ركن بالهيئة الوطنية للمساحة ليقدم ورقة عمل عن أهمية الأسماء الجغرافية وتأثيرها على التخطيط الحضري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. يشرفني في هذه الأوقات الطيبة أن أشارك المؤتمر المبارك بورقة علمية تحمل عنوان أهمية الأسماء الجغرافية المكانية وتأثيرها في التخطيط الحضري. تؤدي الأسماء الجغرافية المكانية دورا أساسيا في فهم وتفسير البيانات الحضرية، حيث تعكس الهوية الثقافية والتاريخية والجغرافية للمكان. تعتبر هذه الأسماء أدوات مهمة في التخطيط العمراني، لأنها تقدم معلومات قيمة تساعد في اتخاذ القرارات المتعلقة بتطوير المدن. تهدف هذه الورقة العلمية إلى استكشاف أهمية الأسماء الجغرافية وتأثيرها في تخطيط المدن، وكيف يمكن استخدامها كأدوات لتعزيز الهوية والتوجيه والسياسات المستدامة. الأسماء الجغرافية أو الطوبونيميا في
تعريف في اصطلاحها العلمي هي أحد فروع الجغرافيا واللغويات، ويقصد بها أسماء الأماكن الجغرافية على سطح الأرض، سواء كانت مدن أو قرى أو أنهار أو جبال وغيرها. وهي تمثل، أي الأسماء الجغرافية تمثل مصدر مهما من مصادر معرفة مختلف الثقافات حول العالم، وهي ترمز إليه من معارف متعددة تتصل بالتاريخ والجغرافيا واللغة، مما يعني أن الأسماء الجغرافية من الحقول الهجينة، يمكن تسميتها بالحقول الهجينة لأنها تجمع بين عدة علوم. في هذه الورقة العلمية إن شاء الله سنستكشف كيف يمكن للأسماء الجغرافية أن تؤثر على تخطيط المدن، أي المناطق الحضرية، وكيف يمكن استخدامها في تطويرها، وذلك من حيث التأثير على خصائص السكان والبنى التحتية والخدمات والأنماط السلوكية. وستناقش هذه الورقة كيفية استعمال هذه المعرفة الفريدة في تطوير عملية التخطيط الحضري وتعزيز الهوية المحلية والارتباط المجتمعي. سنبدأ بإعطاء نبذة بسيطة عن مفهوم الطوبونيميا. ما هو الطوبونيميا؟ الطوبونيميا هو علم يمتاز بالبحث في أصول تسميات الأماكن، خاصة تلك التي حظت بوقوع حادث أو مرت بمراحل مهمة، ليتم تسمية ذلك المكان نسبة إلى ذلك الحدث، ليبقى شاهدا ودليلا لا ينسى، لأن اللغة البشرية تتغير وتتجدد مع مرور الزمن. إذن فالطوبونيميا أو المواقعية هو علم أسماء الأماكن مشتقة من كلمة توبوز، والتي تعني المكان في اللاتينية، وكلمة أونوما والتي تعني الاسم، وبهذا فهي علم دراسة أسماء الأماكن من كل جوانبها صياغة ومعنى وتطورا وأثرا على المجتمعات وثقافتها، وتنهل الطوبونيميا من كل العلوم. تنقسم الطوبونيميا إلى قسمين اثنين. الماكرو طوبونيميا تركز الماكرو على الأماكن الواسعة، وهي تنقسم إلى ثلاثة رئيسة: أسماء التضاريس بمختلف أنواعها مثل الجبال، الطوبونيميا المائية يقصد بها المجار المائية كالأودية والأنهار، والأدوبينيا وهي تتمثل في أسماء الطرق والمسالك وغيرها، والمايكرو طوبونيميا تتعلق بأسماء الأماكن محدودة المساحة مثل أسماء الحقول والقطع الأرضية. خصائص الأسماء الجغرافية. طبعا للأسماء الجغرافية بما أنها كما قلنا من الحقول الهجينة لديها أو تتميز بخصائص مميزة لا يمكن أن تجدها في حقول علمية أخرى. لماذا؟ لأنها مرتبطة بعدة عوالم إنسانية مثل التاريخ، الجغرافيا، اللغويات وغيرها. فمن حيث الخصائص التي تميز الأسماء الجغرافية المكانية من حيث المبنى والمعنى، أول حاجة الأصل التاريخي والجغرافي. ما هو الأصل التاريخي وما هو الأصل الجغرافي؟ طبعا جميع الأسماء الجغرافية ترجع إلى أصول تاريخية وثقافية قديمة. هذه الأصول تكون مرتبطة بالتاريخ أو بالشخصيات البارزة أو بالثقافات المحلية. على سبيل المثال مسمى مدينة بومبي يرجع هذا المسمى إلى المدينة الرومانية في إيطاليا، دمرها بركان جبل فيزوف حوالي 79 ميلادية. ترمز هذه المدينة إلى الحضارة الرومانية. كما نجد أن بعض الأسماء تعكس الخصائص الجغرافية، مثل ما الأمر في مسمى جبال الألب والتي تعني الجبال العالية. هذا بالنسبة للأصل التاريخي والجغرافي. الثاني المعنى اللغوي، وهنا عاد دور اللغة في صياغة هذه الأسماء. تحمل هذه الأسماء معاني متنوعة تتصل بلغات عديدة، سواء كانت تلك الأسماء مرتبطة بميزات طبيعية مثل النهر الكبير، أو مرتبطة بأسماء شخصيات أو أحداث تاريخية. وكذلك في بحثي حول الأسماء الجغرافية في سلطنة عمان وجدت أن بعض المسمى القرى تم اقتباسه من لغات أخرى، مثل قرية برزمان في ولاية المضيبي أصلها فارسي، كذلك أصل الرستاق أصلها فارسي كذلك. فهنا المعنى اللغوي له دور كبير في سياق هذا الجانب.
الوظيفة والتوصيف. تلعب هذه الأسماء في التوصيف الجغرافي والتوجيه، حيث توفر وسيلة لتحديد مواقع معينة والتواصل حولها. بالنسبة للتوزيع الجغرافي أخيراً، من خصائص الأسماء الجغرافية تختلف الأسماء الجغرافية باختلاف المناطق والثقافات. تأثير الأسماء الجغرافية في عملية التخطيط الحضري والعمراني. تلك كانت مقدمة لهذه الورقة العلمية، وهنا يأتي كما يسمى بيت القصيد. تدخل الأسماء الجغرافية المكانية في النسيج الحيوي للمجتمعات البشرية، فهي تمثل سيمياء الهوية الثقافية والتاريخية والبيئية للمكان. وبنظرة سريعة على تطبيق من تطبيقات التجوال التي نستخدمها حاليا، سنلاحظ الأسماء الجغرافية ترشدنا إلى الأماكن التي نقصدها، وتوفر لنا سياقا جغرافيا افتراضيا سهلا يدخل بنا القرى والمدن وأماكن الترفيه المتعددة. في مجال التخطيط العمراني تأخذ هذه الأسماء أهمية خاصة لما لها من تأثير كبير على تخطيط المدن والمجتمعات. فيما يلي توضيح لهذه الخصائص. نبدأ بالأهمية الثقافية والتاريخية للأسماء الجغرافية المكانية. تعد هذه الأسماء جزءا لا يتجزأ من هوية المكان، أي مكان كان، وثقافته. هي تحمل معاني ودلالات تعكس التاريخ المحلي والأحداث الهامة والعادات والتقاليد. في التخطيط العمراني يمكن لهذه الأسماء أن تستخدم لتعزيز الهوية الثقافية من خلال الحفاظ على الأسماء التقليدية للأماكن. الأبحاث تشير إلى أن استخدام الأسماء التاريخية أن يسهم في تعزيز الانتماء المجتمعي وفهم التاريخ المحلي. التأثير الآخر أيضا لهذه الأسماء في التخطيط الحضري يكمن في التوجيه والملاحة في التخطيط الحضري. تؤدي الأسماء الجغرافية دورا كبيرا في تسهيل حركة السكان وتنقلهم داخل المدن. هنا يكمن الدور الحيوي لهذه الأسماء من خلال تخطيط الشوارع وأحياء المدينة، وبحيث تكون أسماؤها واضحة ومعبرة عن معالمها، ويمكن تحسين نظام الملاحة وتقليل الازدحام المروري. كذلك يمكن للمخططين استخدام الأسماء الجغرافية لتحقيق بنية تحتية متناغمة وفعالة تسهم في جعل التنقل أكثر سهولة وسلاسة. أيضا تعزيز الهوية المجتمعية والاندماج الاجتماعي. إن اختيار الأسماء تحمل معاني ثقافية وتاريخية يساعد في تعزيز الفخر والانتماء لدى السكان. نجد ذلك في مسمى مدينة السلطان هيثم، وقبلها مدينة السلطان قابوس. كما تعزز هذه الأسماء من تماسك المجتمعات من خلال إنشاء روابط قوية بين السكان والمكان الذي يعيشون فيه. تحقيق أهداف التنمية المستدامة. أيضا تعتبر هذه الأسماء أداة مهمة في تحقيق أهداف التنمية المستدامة التي وضعتها الأمم المتحدة، خاصة فيما يتعلق بالأهداف المتعلقة بالمياه النظيفة والحياة البرية والعمل المناخي والمدن المستدامة، حيث توفر هذه الأسماء معلومات مكانية تساعد في قياس ومتابعة التقدم المحرز في تحقيق هذه الأهداف. فيمكن للأسماء الجغرافية أن تحمل دلالات بيئية تؤثر على قرارات التخطيط العمراني المستدام، وتشير إلى الخصائص الطبيعية للمنطقة مثل وجود مصادر المياه أو التضاريس أو النباتات المحلية، بحيث يمكن للمخططين استخدام هذه المعلومات لتطوير سياسات تساهم في الحفاظ على البيئة وتحسين جودة الحياة. لذلك نجد في عمان أن المعنيين بالتخطيط الحضري والمعنيين بالحفاظ على البيئة المستدامة يراعون المجاري الحيوية للأفلاك في عمان، بحيث أن يوجد لها مساحات تحميها من ممكن ما يمكن تسميته بالجرف السكاني أو التوسع السكاني. كذلك نجد المحميات التي تفضل بها صاحب الجلالة باعتمادها كمحميات طبيعية في مختلف مناطق السلطنة. القصد منه أيضا حماية المراعي ومصادر المياه الطبيعية في هذه الأماكن. كذلك مشاريع السدود يدخل في هذا الجانب، السدود التي توضع على مجاري الأودية حفاظا على المياه. أخيرا نأخذ دراسة حالة لهذه الورقة العلمية، وأخذتها حقيقة من تأثير الأسماء الجغرافية على التخطيط العمراني في مدينة نيويورك الأمريكية، وذلك لقربها من مسار الورقة العلمية. طبعا الجميع يعرف مدينة نيويورك هي واحدة من أكثر المدن تنوعا في العالم، حيث تعكس أسماء شوارعها وأحيائها تاريخا غنيا وثقافات متعددة. تعتبر الأسماء الجغرافية في نيويورك أداة مهمة في تخطيط المناطق الحضرية وتعزيز الهوية الثقافية للمجتمعات.
هذه الأسماء في هذه المدينة تشير إلى إشارات تاريخية ومجتمعية عميقة. على سبيل المثال إذا أخذنا حي هارلم، هو حي يعتبر مركز ثقافي هام للأمريكيين من أصل أفريقي، يحمل اسم هارلم تاريخا من النضال الاجتماعي والفني والسياسي. كذلك نجد أسماء أخرى مثل ليتل إيطالي في مدينة نيويورك وتشاين تاون. هذه المسميات تشير إلى الهجرة، أي هجرة السكان أو التجمعات السكانية التي تسكن في هذه المناطق. التأثيرات الثقافية لمجموعات معينة في تلك المناطق. هنا نلاحظ أن المخططين العمرانيين في مدينة نيويورك لا يهملون الأسماء الجغرافية المكانية عند الشروع في التخطيط لمشاريع تنموية جديدة أو تحسين البنية التحتية، وذلك عائد إلى تجنب فقدان الهوية الثقافية أو التاريخية لهذه الأماكن. على سبيل المثال عند تخطيط إعادة تطوير منطقة اسمها اللور إيست سايد، أخذت الجهات المختصة في الاعتبار الحفاظ على الأسماء والشخصيات الثقافية للأحياء مثل أورشيد ستريت، ديلنسي ستريت. هذه المسميات تعكس تاريخ المنطقة كمركز لاستقبال المهاجرين سابقا، يعني في بداية تكوينها. نخلص من هذه الحالة المدروسة إلى ما يلي. تم مراعاة العوامل التالية. أول شيء التأثير على الهوية الثقافية والمجتمعات، تم ذلك عن طريق الحفاظ على الأسماء الجغرافية القديمة للمناطق، الأمر الذي يعزز من إحساس السكان بالانتماء والفخر بتاريخهم. يعد الحفاظ على هذه الأسماء أداة فعالة في تعزيز الهوية المجتمعية، حيث يرتبط السكان بقوة بتلك الأسماء التي تعكس تاريخهم وتجاربهم. وهذا النهج يظهر كيف يمكن للأسماء الجغرافية أن تكون جزءا من التخطيط الحضري الذي يعزز الهوية المجتمعية ويزيد من التماسك الاجتماعي. مثال آخر في هذه النقطة ما نجده في بعض المسميات المدارس في عمان. كثير أو معظم هذه المدارس تسمت بشخصيات تاريخية ملهمة، أدبية وتاريخية وقيادات، مثل مدرسة جابر بن زيد وغيرها من المدارس. هذه تزيد من الانتماء والفخر المجتمعي لدى السكان. العامل الثاني وضع السياسات العامة وفقا للاستدامة البيئية. نلاحظ ذلك من خلال منطقة البتري بارك سيتي. عندما تم تطويرها هذه في السبعينيات من القرن الماضي، وضع المطورون المعماريون أسماء مثل الريفر تريك والنورث اند افنيو. هذه المسميات تعكس قربها من نهر هيدسون وواجهة المياه. إن هذا المنهج يساهم في تعزيز الوعي البيئي وتوجيه السياسات العامة نحو حماية البيئة والواجهات المائية. نلاحظ أن استعمال الأسماء ذات الخصائص الطبيعية مثل مثلا ولاية نخل أو الجبل الأخضر يؤدي إلى زيادة توعية السكان المحليين والسياح بأهمية الحفاظ على البيئات الطبيعية المحيطة بالبيئة. كذلك نجد بعض الأودية مسميات كوادي حلفين، وادي سمائل، موجودة من ضمن الخرائط الجغرافية لتعزيز السكان بأهمية هذه المسميات. في الختام خلصت هذه الورقة على أن الأسماء الجغرافية المكانية ليست مجرد مسميات على الخريطة، بل هي أدوات حيوية يمكن أن تساهم في تحسين التخطيط العمراني، وذلك من خلال فهم الأبعاد الثقافية والبيئية والاجتماعية للأسماء الجغرافية. يمكن للمخططين العمرانيين تطوير مدن أكثر تكاملاً واستدامة تعكس هويتها وتاريخها بشكل فعال. هذا وبالله التوفيق. شاكر لكم حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا دكتور بدر بن جمعة الغنامي. نرحب الآن بالأستاذ محمد بن ناصر الغافري، رئيس إحصاءات أسعار منتجات والبناء والمساكن والعقارات للمركز الوطني للإحصاء والمعلومات، ليقدم ورقة عمل بعنوان إحصائيات النشاط العقاري في سلطنة عمان. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. عندكم محمد الغافري، مركز وطني للإحصاء والمعلومات. إن شاء الله راح نقدم عرض عن إحصاءات القطاع العقاري في سلطنة عمان.
محتوى العرض راح نتكلم عن مؤشر أسعار العقارات السكنية والتصرفات العقارية ومساهمة النشاط العقاري في الناتج الإجمالي، الناتج المحلي الإجمالي والوحدات العقارية في سلطنة عمان. في البداية راح نتكلم عن مؤشر أسعار العقارات السكنية. تضخم أسعار العقارات السكنية حسب نوع الوحدة. احنا في مؤشر أسعار العقارات نضم 4 أنواع من الوحدات السكنية. عندنا الأراضي السكنية والشقق السكنية والفلل والمنازل الأخرى. المنازل الأخرى تشمل البيوت العربية والمساكن الاجتماعية والمنازل. وكذلك مؤشر عام يضم جميع هذه الوحدات، ال4 أنواع من الوحدات السكنية. فالملاحظ أنه في عام 23 كان 4.2 اللي هو ارتفاع نسبة التضخم العام لأسعار العقارات السكنية، بينما 10.6 هي ارتفاع نسبة الارتفاع تضخم الأراضي السكنية. المؤشر العام احنا طبعا المؤشر العام يضم ال4 أنواع، وهو ليس متوسط ل4 أنواع، ليس المتوسط ل4 أنواع. فمثلا الشقق السكنية فيها صار انخفاض بنسبة 11.1%، والفلل ب5%، والمنازل الأخرى ب11%. المؤشر العام 4.2%، اللي هو نتيجة أنه تأثير الأراضي السكنية هي التأثير الأقوى بسبب قيمتها والعدد الأكثر من الأراضي السكنية. احنا ان شاء الله في العرض ان راح نتبع استراتيجيه ان في كل محور ان نتكلم عن الوضع في السلطنه كشكل عام، بعد ذلك ان نتكلم عن المحافظات. تضخم اسعار الاراضي السكنيه حسب المحافظه لعام 23 بلغ تضخم اسعار الاراضي السكنيه في سلطنه عمان لعام 23 10.6 في سلطنه عمان. وكما نلاحظ انه باقي المحافظات، مثلا في محافظه مسقط بلغ مؤشر أسعار العقارات السكنية تضخم الأسعار الأراضي السكنية 19.6، ومحافظة شمال باطنة كذلك 4.5. ولو تلاحظوا أنه باقي المحافظات كل حسب نسبة التضخم اللي صار في كل محافظة. نتكلم في المحور الثاني عن التصرفات العقارية. قيمة التصرفات العقارية، طبعا هنا نوضح في اليمين اللي هي قيمة المتداول العقار في سلطنة عمان، اللي هي تشمل أنواع البيع والرهن والمبادلة. هنا في 23 مثلا بلغ عندنا 2,607 مليون، مقسمة على تقريبا مليار لعقود البيع و1.5 مليار لعقود الرهن والمبادلة. لعقود الرهن مليار، قصدي عفوا عقود البيع مليار، تقريبا مليار ل65,000 عدد من العقود البيع اللي صارت في 23، و24,000.2 عدد عقود الرهن والمبادلة في سلطنة عمان. لو نلاحظ أنه في القيمة في 22 كانت منخفضة ب 2.4 أو حدود 2.5. في 21 نفس الشيء كانت في حدود 2.5 مليار، وفي 2020 كانت في حدود 2.5 مليار تقريبا. يعني احنا في حدود 2.5 مليار في ال4 سنوات الأخيرة. كذلك قيمة التصرفات القانونية للعقارات حسب المحافظة لعام 23 عندنا في سلطنة عمان 2.2 مليار موزعة على مثلا في محافظة مسقط 47% من إجمالي قيمة التصرفات العقارية هي في محافظة مسقط، و15% من قيمة التصرفات العقارية هي في محافظة شمال الباطنة، وتتوزع القيمة التصرفات على باقي المحافظات الأخرى. في هذا المحور راح نتكلم عن مساهمة النشاط العقاري في الناتج المحلي الإجمالي. الناتج المحلي الإجمالي للأنشطة العقارية
القيمة، لو نلاحظ هنا القيمة في اليمين، القيمة المضافة بالأسعار الجارية والقيمة المضافة بالأسعار الثابتة. في 23 تقريبا اللي هو نحن في حدود المليار، مليار هي القيمة المضافة للنشاط العقاري في الناتج المحلي الإجمالي. ولو نلاحظ على مستوى السلطنة اللي عام 23 فبلغ مساهمة النشاط العقاري في الناتج المحلي الإجمالي بالأسعار الجارية 2.5%، و2.6% مساهمة النشاط في الناتج المحلي الإجمالي بالأسعار الثابتة. على مستوى المحافظات، مساهمة النشاط العقاري في الناتج المحلي حسب المحافظات بالأسعار الجارية العام 23، وهذا طبعا من الناتج الإجمالي الغير النفطي، الأنشطة غير النفطية، بلغ في سلطنة عمان 3.9، وفي محافظة مسقط 3.2% في محافظة مسقط، و5.6 في محافظة الداخلية. ولو نلاحظ جميع باقي مساهمات لجميع محافظات السلطنة. في المحور الرابع راح نتكلم عن الوحدات العقارية في سلطنة عمان. عدد الوحدات العقارية حسب الوحدة، احنا عندنا 3 أنواع من الوحدات العقارية، اللي هي الشقة والفيلا والبيت العربي والمنشأة. في عام 23 كان تقريبا 360 ألف شقة، وفي الفيلا والبيت العربي 700 ألف، ومن المنشأة في حدود 400 ألف. عندنا 1.5 مليون إجمالي عدد الوحدات العقارية في سلطنة عمان لعام 23. 48% من 1.5 مليون هذه شكلت الوحدات فيلا وبيت عربي، نسبة 48% من إجمالي عدد الوحدات العقارية في سلطنة عمان. لو نشوف عدد الوحدات حسب المحافظة لعام 23، احنا عندنا مثل ما قلنا انه عندنا 1.5 مليار عدد الوحدات مقسمة على محافظات سلطنة عمان. شكلت محافظة مسقط ما نسبته 30% من إجمالي عدد الوحدات في السلطنة، هي موجودة في محافظة مسقط. وأقل هذه المحافظات في محافظة مسندم بنسبة 1.1%، وتتوزع النسبة يعني نسبة عدد الوحدات باقي على باقي المحافظات. بكذا احنا ختمنا عرضنا لهذه المشاركين في مؤتمر أكتوبر العمران، وجزاكم الله خير على حسن الاستماع. شكرا للأستاذ محمد بن ناصر الغافري. نرحب الآن بالمهندس هاشم أحمد عيديد، مدير مساعد دائرة الدراسات والمشاريع الفنية ببلدية ظفار، ليقدم ورقة عمل بعنوان خطة تطوير خدمات البلدية بولايات محافظة ظفار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المهندس هاشم أحمد عيديد من بلدية ظفار. نستعرض عليكم اليوم خطط تطوير خدمات البلدية. طبعا لكل مشروع قائم على مستوى المحافظة وأيضا على كل مستوى كل المحافظات تبنى على خطط مبدئية مسبوقة. فنحن هنا نستعرض لكم الخطط اللي تقوم عليها بلدية ظفار بحيث يكون في استفادة لتبادل الخبرات بيننا وبينكم. من خلال العروض السابقة استفدنا كثير من الشباب اللي تم تقديم عروضهم سابقة، فكانت عروض جدا مفيدة لنا وللجميع إن شاء الله. ونحن نستعرض خطة تطوير خدمات البلدية بمحافظة ظفار. الاختصاصات طبعا البلدية اختصاصاتها نظام المحافظات، وطبعا محافظة ظفار يعني فيها بيئة متنوعة، بيئة على مستوى السهل وبيئة على مستوى الجبال وبيئة صحراوية البادية. فالخطط راح تكون متنوعة ومختلفة.
كل خطة بناء على التضاريس والبيئة التي حولها. وأيضا الخطط دائما مرتبطة بالتعداد السكاني، مرتبطة بالمناطق السياحية المهمة، ومرتبطة بما حولها من مناطق جاذبة للزوار. طبعا في هنالك منهجية مدروسة للتعامل مع جميع الخطط. المنهجية المتبعة عندنا هي تنقسم على 3 أقسام، وكل قسم يصير له مسار محدد حتى تجتمع إلى نقطة اللي هي نبني عليها جميع خططنا، وهي حساب العجز الحالي والمستقبلي لخدمات البلدية اللي هي السلايد الموجود في الوسط. أيضا نرجع من البداية. أولا الإعداد للمشاريع هي اللي مرتبطة بالدراسات ومرتبطة بالمنطقة والجغرافيا وغيرها من المؤثرات اللي تساهم في بناء مشروع أو عمل تحديد لمشروع محدد. أيضا دراسة الإطار الأشمل للولايات ودراسة الوضع الراهن للولايات. دراسة الوضع الراهن للولايات اللي هي مرتبطة بالبنية الأساسية اللي هي قائمة. فالبنية الأساسية أو المشاريع اللي دائما تقوم عليها بلدية ظفار هي مشاريع تجميلية، مشاريع بنية أساسية اللي هي على مستوى الطرق، تجميل وتشجير، وأيضا إنشاء المنتزهات والمتنفسات والإطلالات. فلو نحن نرجع للمنهجية هذا اللي هي إعداد للمشروع، منها جمع المعلومات، عمل اجتماعات مع الولاة، وأيضا نحاول بقدر الإمكان أننا نحن نجتمع مع المجتمع المحلي، بحيث من خلال المجتمع المحلي والوالي نستطيع أن نجمع منهم معلومات وبيانات اللي هي قد تعزز من المشروع أو من تحديد المشروع والهوية اللي راح يكون عليها المشروع. دراسات الإطار الشامل، ميزات الولايات. عندنا نحن مثال على ذلك ولاية صلالة اللي هي تتميز بموسم الخريف، والولايات الأخرى اللي هي المجاورة لولاية صلالة، طاقة، مرباط، كلها تتميز بموسم الخريف، وأيضا تتميز بالمواسم اللي هي تتابع عليها. وأيضا دراسة الوضع الراهن لكل ولاية، الخصائص الطبيعية العمرانية الاجتماعية الاقتصادية لكل منطقة. محافظة ظفار تضم 10 ولايات، 6 ولايات، 4 ولايات منها في البادية، و5 ولايات منها على مستوى الشريط الساحلي، وهي تضم أيضا التضاريس القبلية. فكل موقع وكل مشروع راح يكون له ميزة ويكون له مواصفاته الخاصة. طبعا آلية وضع المقترحات، نحن دائما مراجعنا اللي هي نستند عليها رؤية عمان 2040، وأيضا الاستراتيجية العمرانية والمرسوم السلطاني اللي هو مرتبط بنظام المحافظات، وأيضا متطلبات الولايات من خلال الولاة. ومن خلال هذه البيانات والجمع المعلومات نستطيع نحن عندنا نوع من الرؤية لتحديد نوعية المشروع اللي راح يتم تنفيذه في الموقع. وأيضا نحن بإمكاننا من خلال المكاتب الاستشارية المحلية أو العالمية نستطيع أن نعمل مشاريع متنوعة أو مختلفة اللي هي مرتبطة التطور أو مرتبطة بالحداثة. وممكن نحن من خلالنا نحن كمهندسين عمانيين نحن نستطيع أن ندمج ما بين الأصالة التراثية أو المحلية والثقافة المحلية مع الحداثة اللي هي بالنسبة للدول المتقدمة. طبعا مثل ما ذكرت لكم نحن ولايات اللي هي محافظة ظفار تضم 10 ولايات، وكل ولاية لها مساحاتها. هذا يعني منحنى يستخدم كمعدلات لتحديد المشاريع التنموية أو المشاريع البنية الأساسية اللي تحتاجها كل منطقة مرتبطة بتعداد السكان. بالنسبة لنا كبلدية ظفار نحن نستعين بها أننا نحن نضع رؤية متقدمة لأفكار ما بعد اللي هو التطوير العمراني. يعني ارتباطنا نحن دائما ارتباطنا بالاستراتيجية العمرانية. الاستراتيجية العمرانية من خلالها نحن نستنتج المشاريع اللي راح ننفذها مستقبلا، نكون محضرين لها. مثلا نحن الاستراتيجية العمرانية
من خلال المخططات العامة اللي هي توضح لنا من خلال خططاتها الخدمات الدينية والتعليمية والصحية والثقافية والخدمات الأمنية والترفيهية. هذه كل خدمات تحتاج إلى طرق وصول، تحتاج إلى بنية أساسية تسهل لها مسارات لها للوصول لها، وتحتاج إلى تجميل، مثل تجميل اللي هي الحارات الطرق، مثلا تجميل اللي هي المناطق ما حولها بالمسطحات الخضراء أو بالتبليط، بحيث تساهم على أننا نفعل مفهوم أنسنة المدن في تلك المناطق، وأيضا مفهوم التطور الحضري في المناطق كلها. نحن عندي هذا بعض الشرط اللي التوضيح عن الآلية المتاعة مثل ما ذكرتها سابقا، اللي هي الدراسة اللي ذكرتها أنا سابقا في هذا السلايد، اللي هو التجهيز للإعداد للمشروع. فالتجهيز للإعداد للمشروع نحن نحتاج إلى هذه البيانات، من خلالها نستطيع نحن نحدد الهوية أو الفكرة اللي راح يتم عليها مشروع محدد. الصور الفضائية حديثة، تحديد المعالم لكل ولاية، الاجتماع مع الوالي والولاية وتحديد المتطلبات، وأيضا دراسة وتحديد الخدمات البلدية القائمة، بحيث نحن نرجع للخدمات القائمة ونتأكد إذا كانت هذه الخدمات القائمة تحتاج إلى إعادة تأهيل أو صيانتها، أو أننا نحن نزيلها وعمل مشروع أو طريق جديد آخر. تقييم الخدمات البلدية مثل ما ذكرتم، تقييم الخدمات البلدية، تصنيف استعمالات الأراضي والملكية العامة اللي هي يعتمد دائما على الاستراتيجية العمرانية اللي هي سكني، تجاري، سياحي أو صناعي. مراجعة خرائط شبكات الطرق لكل ولاية ومراكز والتجمعات السكنية، نفس اللي أنا ذكرته سابقا، اللي هي مرتبطة بإعادة صيانتها أو تأهيلها أو تطويرها من جديد. فبعد ما نجمع المعلومات والبيانات يظهر لنا هذا الشرط اللي هو دائما هو وزارة الإسكان المعنية دائما بالمعدلات والمعايير التخطيطية. المعدلات والمعايير التخطيطية مرتبطة بالمساحة ومرتبطة بتعداد السكان ومرتبطة بعدد السكان المستقبلي. فمن خلال الدراسات اللي هم يقدموها الإسكان تصير عندنا بعض الرؤى اللي هي يعني مثلا عندنا مدرسة إعدادية بنات، مدرسة إعدادية بنات اللي هي حاليا في ولاية طاقة واحدة، فمستقبلا راح تكون 4 مدارس إضافية، وأيضا مستشفى واحد فهو بيبقى على حاله، الخدمات اللي قائمة عليها ما راح يحتاج لها أي تطوير. أيضا مكتب بريد الآن متواجد 1 ومستقبلا راح يكون 2 خلال الفترة القادمة من خلال الاستراتيجية العمرانية وإلى آخر. طبعا تقييم المشروعات ومرتبطة برؤية عمان 2040 الاستراتيجية العمرانية، نظام المحافظات، المتطلبات البلدية، المعدلات والمعايير. طبعا هذا الجدول يبين يعني يصير عندنا تحديد مسارنا للبدء بأي مشروع. تطوير وتجميل الواجهات البحرية هي متضمنة في رؤية عمان 2040 بالنسبة لمفهوم اللي هي الرفاه المجتمعي، وأيضا الاستراتيجية العمرانية من متطلبات التطوير اللي هي الأسكان. فيصير عندنا نحن نقاط مثل اللي هي الباص، يعني هي نقاط نجمعها على أساس أن أكبر معدلات من النقاط تجمعها أي مشروع من المشاريع، من خلالها يتم الدراسة والتنفيذ على إعلان المناقصات. مثلا صار عندنا نحن مشروع تطوير الواجهة البحرية بولاية طاقة، فتم الإعلان عنها قبل شهر، وعلى نفس النسق وعلى نفس النظام نحن نستمر على كل المشاريع اللي هي المتتبعة في لاحقا. فهذا من ضمن المشاريع اللي هي راح تضمن على مستوى رؤية عمان 2040، يعني من خلال 2025 إلى 2040 هذه الدراسات أو هذه المشاريع اللي هي راح تكون من نطاق التوجه الدراسات القادمة بالنسبة لبلدية ظفار. فإجمالي الإجمالي التقديري للمشاريع كلها راح تكلف في حدود 25 مليون تقديريا. هذا وأيضا من خلال المفاهيم الأولية اللي طرحناها سابقا نحن نستطيع نعرف أي المشاريع اللي هي لها أولوية وأي المشاريع اللي لها يحتاج لها
تقديم تأخير على حسب الموازنات اللي هي المتوفرة لكل مشروع. بالنسبة للمشاريع المرتبطة بالبلدية، طبعا هذا الشارت يبين لكم المشاريع اللي هي دائما بلدية ظفار تركز عليها، اللي هي الطرق، تجميل وتشجير، تطوير المواقع السياحية، المتنفسات، الإنارة وإلى آخره. بعض الأحيان يصير إلى إطلالات أو مواقع سياحية يتم تطويرها بالتعاون مع جهات أخرى. والآن هذا الشارت يبين لنا عدد المشاريع والمقترحات اللي هي جاهزة لأن تدخل في مراحل التصاميم التفصيلية. يعني مثلا عندنا احنا ولاية صلالة 27 مشروع جاهز، بس يبقى انه تكون له موازنة ويتم اعلانه. فهذا كلها مضمون الدراسات اللي هي جاهزة عندنا في بلدية ظفار. الكنترول ممكن تشغل الفيديو، وهذا ختام العرض. ايش صوت هذا؟ ما نعلمش صوت. وشكرا لكم. شكرا للأستاذ هاشم أحمد.
ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ بعد قليل الجلسات المسائية على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. Ladies and gentlemen, we will start our evening session on the main stage in hall number 3. ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ بعد قليل الجلسات المسائية على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. Ladies and gentlemen, we will start our evening session on the main stage at hall number 3. حضورنا الكرام، نود أن ننوه بأن السماعات المزودة بالترجمة الفورية متوفرة الآن خلف مقاعد المسرح. Dear audience, please note that the headsets with instant translation are now available at last row.
ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ الآن أولى الجلسات المسائية على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. Ladies and gentlemen, we will start our evening session on the main stage in hall number 3. We welcome to the stage Dr. Wang Song Tao, Chief Planner and Design Director in China State, giving a talk about new cities and new districts in China. حضورنا الأعزاء، نود أن ننوه أن السماعات المزودة بالترجمة الفورية موجودة خلف مقاعد المسرح. It's okay. It's working. Okay. Hello everyone. It's my honor to make this presentation this afternoon. I am Wang Songtao, Chief City Planner and Design Director of Chinese Southwest Architecture Design and Research Institute. I have served as Executive Deputy Director of Chengdu City Planning Bureau for almost 20 years, and took part in the witness of the rapid development of Chengdu's growth, the Chengdu's rapid development of Chengdu, with the population growth from 8 million to 21 million, and the built-up area of 207 square meters to over 1,000 square kilometers in the last 20 years. This speech is delivered to share the successful experience of cities and new cities and new districts construction and development in China in the past 40 years since the reform and opening up, which plays an important role in promoting China's urbanization and promoting the China cities' growth.
economic growth. And it's divided in 3 parts. The first one, part 1, overview of the construction of new cities and new districts in China. In China, when we talk about new cities and the new districts, the new cities and the new districts are unique spatial geographic units with relatively independent management rights established by the government. Since the reform and opening up, they aim to achieve spatial goals and are an integrated part of the urban concentrated construction area. Here we refer to its NCD for short. Compared with the old ones, NCDs proposed 3 magnificent categorizations, which is new space, new function, and a new subject. In terms of new space, the location of new cities and the new construction very often located in the edge or periphery of the old ones. In terms of function, they are generally established to driving the city's economic growth and enhance the quality of the city. In terms of subject, very often effectively refer to the management system, they approved by governments and or above county level or relevant departments, and propose relatively independence, management and operation entities and authorities. From historic aspects, the establishment and the development of NCDs are closely related to the national macro strategies, political, economic, urban structure, society, and the management and innovation leads in different periods, which have promoted in depth implementing of national strategies such as innovation-driven, openness-driven, and new urbanization. Currently in China have totally 3,846 of NCDs, with the approved area approximately near to 45,000 square kilometers, and the planned area 148,000 square kilometers, and the built-up area is near to 29,000 square kilometers, and the current population is 155. The average data of each one, the planted area is 37 square kilometers, and the construction land is 19 square kilometers. And the built-up area of each one is 7.6 square kilometers, and the planted population is 110,000, and the current population of each one is 40,000. From the last 3 decades, from 1984 to 2018, the average annual number of new cities and new districts arrived approved each year 19.7. That means it's developing very rapidly, and the distribution across the country exhibits a high degree of cooperation with the distribution of major urban agglomerations, and the proportion of high-level grade new district in the eastern region is slightly higher than that of the central and the western region. Regarding the development effectiveness as a spatial policy
functional zone, NCD has always been hotspot for investment and the critical area for construction. Since the reforming and opening up, they have become a very important engine for China's economic growth. Statistics shows that the total GDP of NCDs can account for up to 55% of the total GDP of the nation. And NCDs serves as a crucial platform for China's opening up to the outside world and technical innovation. They have significant attract foreign investment, driving import and export trade, and promoting technological innovation. In addition, as a primary spatial carrier for China's economic development, China's industrial economic, NCDs have tremendously gathered industries and promote urbanization. Since the reform and opening up, China has effectively promoted the development of the Pearl River Delta and the Yangtze River Delta by establishing Shenzhen Spatial Economic Zone and the Shanghai Pudong New District. Also, NCD have tremendously promoted urban expansion and optimized the urban spatial structure and the layout. The construction of high-tech zone in Chengdu and Shenzhen has promoted the gradual formation and the growth of urban enterprises headquarters, business services, and technological innovation functions, becoming a more democratic new urban center. This has guided the innovation of the urban structure from a single-centered pipe-like deployment patterns to move to a balanced and vibrant multi-centered pattern. NCDs are also a very important contributor to enhancing the well-being of our citizens, significantly improving their quality of life in multi-dimensions, such as infrastructure, public facilities, environment, living conditions, education, and health care. Besides, new cities and new streets have always been pioneering area and experimental field for institutional reform and innovation in China, providing rich experience to our cities, for our cities to explore and optimize administrative management and models and innovate land use management system. Finally, as a significant measure with remarkable achievement to China's reform, opening up and development, NCD have played an essential role in implementing national strategies and achieving national development goals. Serving as policy tools for promoting major development strategies, such as the large-scale development of Western region, the vitalization of Northeast, and the rise of the Central region. NCD in China had roughly gone through 3 stages. The pioneer expanding period from 1978 to 1999, and the standardization and the guidance period from 2000 to 2009, and the upgrade and the demonstration period after 2010 to present. So far,
there are three types. National new districts, development zone, and functional new cities. Most of these are national or provincial development zones and national new districts, which have absolutely advantage in quantities and scale. Also, green city and smart city represent a crucial direction of the urban development recently and the future. China's green city focus on 9 major fields: energy structure, energy conservation and resource recycling, green economy, green construction, green transportation, technology that enable the carbon peaking, enhancement of ecosystem carbon sinks, and nationwide actions and policy guidance. Smart city construction emphasizes 7 major district directions: digital infrastructure, intelligent hub, digital government, digital social scenarios, and digital economy, digital ecosystem, and invitation working mechanism. Each of these areas possesses unique containment and values, yet they complement each other in many aspects, collectively driving the sustainable development of cities. And part 2 is practice cases in China. First one is Shenzhen, and I know lots of people know Shenzhen because it's very famous and rapid development in the last 40 years. Shenzhen Spatial Economic Zone can be regarded as the preceders of NCD in China, construction in China, serving as a development practice zone in China's transition to a market economic era. Maybe that's the most important innovation in that period for China. From its established in 1980s to its successful transformation to international politics metropolis in 2020, Shenzhen has great creator maker in history of human urban development. Now Shenzhen has ranked the 5th largest city in Asia in terms of comprehensive strength, and it's the 11th financial center city in the world. With a built-up area of 900 square kilometers and the permanent resident population is 17.66 million, and the economic aggregate of 3.46 trillion. And Shenzhen also boasts near 25,000 national new high-tech enterprises, and near 16,000 PTC international patent application. It has ranked first in the large and medium-sized cities in China for 20 consecutive years. The planning and construction have undergone a series of innovation in mechanism and policies, playing a key role in Shenzhen's spatial economic zone, rapid development and urbanization process. Regarding planning and construction characteristics,
the Shenzhen Special Economic Zone has adopted to its natural terrain, adopting a rolling development and flexible planning. It chooses a better polytric multi-cluster structure, east-west directions connecting to Hong Kong. And the infrastructure has arranged in strip-shaped and scientific strategies zoning has been carried out based on its local conditions. Under the bold scale prediction and an open development approach have been formed, laying a solid foundation for the sustainable urban development of the spatial economic zone. In addition, Shenzhen is also at the very front of a smart city construction nationwide. This diagram shows the overall planning for the construction of a new smart city in Shenzhen, which aim to build an integrated smart city construction pattern from the support platform to application based on full utilization of the existing resources. The second case is Pudong New District, which is China's first national level new area and the eastern fulcrum of a global urban network. It's a core carrying area for Shanghai to build its 5 centers, including International Economic Center, International Financial Center, Trade Center, Shipping Center, and the International Center for Technology and Innovation. As well as international culture metropolis. By the end of last year, the GDP reached 4.7 trillion RMB, and the financial institutions, the number of financial institutions reached 1771, and the foreign trade value is 4.21 trillion. The container throughput of Yangsan Port and Waigaoqiao Port reaches about 49 million TEUs. At the airport, cargo and mail throughput ranks the 3rd in the world. I mean, just the container airport, that means 49 TEU is always the #1 in the world for several years. And other strategy emerging industries such as conductor equipment, chip design, antibody drugs, and marine engineering equipment are also developed rapidly in Pudong New District. The planning, construction, and management adopt a system characterized by lighting at the top and lighting at the bottom. In planning, the concept of eco-mixed economy accelerated and multi-center cluster layout has been explored, guiding the new area to form a modern, multifunctional, and outward-looking urban area, effectively achieve the balanced development among regions and improving urban functions as a whole. The third one is Xiong'an New District, which one is officially established in 2011. It's regarded as a long-term and significant national project aimed to promoting coordinate national development. It's encapsulated the issues of China's urban construction experience with high starting
with high starting point planning and high standard construction, which propose 4 major requirements. High quality development to start a new era of urban models, constructing the overall spatial pattern of land use under the premise of ecology. Take urban design as a starting point to shape the urban characteristic, and take the people as a center as a return to the original of city of urban planning. The planning and construction, which are under the direct leadership of the party central committee and the state council, focusing on follow the natural terrain and mixed functions, guard city with blue and green interweaving, and blending of Chinese and Western, ancient and modern, and to build a safe, green, intelligent, and economic transportation system. The last one is Tianfu District, which is an open economic highland of inland of southwest China, west of China, which one is officially approved and established in 2011. It's also an essential node in construction of the Belt and Road and the Yangtze River Economic Belt. By the end of 2023, the GDP of Tianfu District reaches 46.23 billion yuan, and the multi-area reaches 190 square kilometers, and the permanent resident population is 943,000. And it has a main industrial includes the electronic information, automobile manufacturing, new energy, new materials, biomedicine, and high-end equipment, and all of them shows a rapid growth. In terms of planning and construction, the new district has innovated and implemented the chief city planner system and explored the layout concepts such as combined city, integration of the industrial and the city, integration of the urban and the rural area, and also prioritize the ecology and advanced infrastructure to promoting the overall capacity of the cities. It also adopts small blocks and dense road networks model to build business and innovation industrial areas. And now there are several pretty livable and business-friendly blocks with smooth circulation and pleasant scale. The third one about the Siswadi, that's my institute. Our institute, our company founded in 1950, and it's in operating over than 70 years, covering design, engineering, consolidation, general construction, real estate, business operation. There are more than eight various production units, research institutions, and international subsidiaries. We have the most complete and highest urban planning and architecture design qualification in China. And the company has more than 7,000 employees, more than 4,600 design employees, and more than 1,400 registered staff, and more than 6 national masters. In the last
almost 50 years, our service also covered more than 20 countries and regions, including the Middle East. Also, our service is from the urban planning to municipal infrastructure, important public buildings, industrial parks, smart city, and green city. We have involved in urban planning from the Xiong'an National New District to metropolitan, just like Chongqing Master Plan, and to many other provincial capital cities. There's multiple infrastructure such as airports, high-speed railway station, and the roads and tunnels, bridges, smart city construction and operation. This one is in Smart Chunxi, located in Chengdu. It's opening 2022. You can use it online. The customer can get it online. And the important public buildings, industrial parks, software park, and super computing center. This is very important, and the typical new infrastructure. This one is the world's largest urban rain belt. We call it the Chengdu Rain Belt, Eco Belt. Here is some project. Recently, we have serviced in Middle East. This one is empowering high-tech industrial park. It's concept planning. This is the first passenger railway station in UAE, and international airport, Nasir in Iraq, and the medical center, and the medical medical center in Iraq of American University in Iraq, Baghdad, and the housing project of Riyadh, Saudi Arabia. It's my honor to share my practice experience in the last 40 years. Thank you for listening. Thank you, Dr. Wang. And now we welcome to the stage Engineer فاتن الشلواني. نرحب بالمحاورة المهندسة فاتن الشلواني، مهندسة معمارية بوزارة الإسكان والتخطيط العمراني. Hello everyone, good afternoon. Thank you for joining us today in the first afternoon session with Dr. Wang, where Dr. Wang has presented really insightful and valuable planning techniques that they have used in the new cities and new districts in China. So to begin our questions for today, you have really inspired us as you were explaining all of the new techniques and innovative design strategies that you implement. So many of the districts are established with specific national goals, such as technological innovation or opening up to foreign investment. How do these strategic goals shape the design, the identity, and the functionality of these districts? It depends on, there's quite difference among these different functional NCD, new cities and new districts. Some of them depends on the difference of policy, especially for the, if you want to attract foreign investment, the policy is the number one important issue. And others depend on, for example, if you want to start development industrial parks, the modern industrial parks
it's quite different from the traditional industrial parks. For example, the electronic information, you can say that the industrial parks always develop combined with the city. But the traditional ones will be often separated from the city. It's quite different. So it depends on, yeah. And the example that you have given with the industrial parks make a lot of sense as well. We can envision how this has been developed before and how it's going to be developed in the future. Next, I would like to ask you about the smart city technologies that you incorporate within the new districts and the new cities in China. So China has successfully integrated smart city technologies and green urban planning into its new districts. So looking at Oman's future development plans, what strategies from the Chinese experience could be adapted to build these smart, sustainable cities in Oman, keeping in mind the different environmental and cultural contexts? Maybe because there's quite a great difference between China and Oman, you know. Maybe smart city is one field that we can get almost everything from China or China another world is, I think it's almost the same one in China and in Oman. China focuses on smart city, focuses on the construction and application, and but for cities or new city or new district, I think these two fields are most important. I mean, construction and application. So it's quite different from the smart city. Is quite different from the green city. The green city depends on a lot of things. Because, for example, the green energy in China, water power, PV power, and wind generation, wind-driven generator, and the nuclear. But maybe in Oman, I don't know, water power is okay. Or nuclear is another question, because you have to first keep it safety. But PV power is okay, and the wind-driven generator is also okay in Oman. It's quite different. But smart city, I mean, in smart city construction application, there's a lot of things we can share, yeah. And you have also given us quite a lot of strategies that you mentioned between the smart city and the green city initiatives that you have already developed in China. Perhaps the last question is more of a strategic overview. So Oman has long-term visions like the Oman Vision 2040 and the Oman National Spatial Strategy. How can Oman ensure that the new cities and the districts it develops will be adaptable to the future economic, technological, and environmental changes? So similar to China's adaptable urban planning models. Oh, that's a national strategy. It's great. If you make up your mind, the first thing is to keep it. Because the development of a nation or of a city, of a new city or new district, are long-term work. So if you have to make up your mind, you have to keep it. That's the first thing, I think. And the second is you should have a flexible method, measured, or a mechanism that's flexible. Maybe includes the policy, some goal of the period. Maybe you can change it, but the destination and the strategy, you have to keep it stably. So you have to come the 2 points together. Yeah, it's a long term, you know. It's a long term work.
Thank you so much, Dr. Wang, for all of these insightful and valuable information that you have shared with us today in your presentation. And China is a great role model that we always look up to when developing our urban and future cities. Thank you very much. Thank you. Thank you.
ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ بعد قليل الجلسة المسائية بعنوان حوار الشباب على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. كونوا بالقرب للاستمتاع والاستفادة. Ladies and gentlemen, we will start our evening session on the main stage in hall number 3 under theme of youth dialogue. ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ الآن الجلسة المسائية بعنوان حوار الشباب على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. كونوا بالقرب للاستفادة والاستمتاع. حضورنا الكرام، ضيوفنا الأعزاء، يرجى العلم بأن السماعات المزودة بالترجمة الفورية متوفرة الآن خلف مقاعد المسرح. Dear audience, please note that the headsets with instant translation are now available at last row. ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، نود أن نرحب على المسرح المحاورة خالصة الرواحية والمتحدثين رونق الإسماعيلية، عمار الكيومي، محمد الشريقي، أميمة الهنائية والأمجاد المعولية، فليتفضلوا مشكورين. السلام عليكم، مساء الخير. أول شيء طبعا نشكر كل الحضور، وإن شاء الله بتكون جلسة خفيفة ولطيفة ومفيدة إن شاء الله مع المبدعين المهندسين اللي معانا اليوم. نحن الحين ضمن طبعا جلسات الشباب، واليوم الجلسة النقاش عن في مشكلة في الصوت الحين؟ اوكي. جلستنا اليوم ان شاء الله بتكون او حوارنا اليوم بيكون حول الابداع. ليش انتم مبدعين يا شباب؟ وكيف ينشأ الابداع؟ نحن نخلق مبدعين ولا انتم اجتهدتوا كثير عشان صرتوا مبدعين؟ ويعني ومحاور كثيرة حول هذا الموضوع. أذكر في عبارة لأفلاطون كان يقول: ذهب العقل المبدع في ذهب
لكن طبعا هذه النظرية بعد ذلك طبعا أصبحت غير حقيقية. لكن المبدع دائما لما ينتج ويفيد نفسه ويفيد الآخرين أكيد يعني مجازيا هو فعلا عقله ذو في يعني نقول ذو ذهب يعني. فخلونا عشان نتعرف عليكم شباب، نبدأ من أميمة الهنائي. اوكي، أميمة الهنائي شريك مؤسس لشركة تي بي. يا هلا فيش أميمة، خلوا المايك المعوري مفتوح. شريك مؤسس في تي بي. يا هلا فيش مقاد. محمد شريقي مدير النزل التراثية قرية السوقرة. يا هلا فيك. عمار الكيومي صاحب شركة استوديو كيومي وفائز في تصميم جناح عمان في للإكسبو 2015. يا بعد ما شاء الله. ما شاء الله. طيب شباب، نبدأ بالسؤال البديهي، يعني السؤال اللي على قولتهم يعق عمره يعني. ليش الواحد يكون مبدع بخلاف واحد ثاني؟ انتم من وجهة نظركم بدون أي نظريات، بدون انتم وجهة نظركم كيف ممكن الواحد يكون مبدع، وخاصة في مجال الهندسة المعمارية؟ يعني يتطلب تركيز، يتطلب مود معين. فكيف تحسوا انه جواب منكم انتوا كيف تشوفوا انه هذا الابداع ينمي عندكم؟ يعني هل تحسوا انه من الصغر بسبب شيء معين، بسبب تربية معينة، بسبب مثلا طريقة او باث معين في التربية اتخذوه يعني آبائكم وطريقة التدريس، أو مثلا لا أنتم بنفسكم نميتوا هالشيء ويمكن حصل فجأة معكم ألهمكم شيء معين؟ وممكن نبدأ من مهندسة رونق. أنا شخصياً من التدريس. أوكي. أبوي الله يحفظهم دخلني مدرسة نفس السلطان عندها نظام تدريس اسمه انترناشونال بكالوريا، وهذا أنا أعتبره أصعب من الجامعة. يعني درست في الجامعة 6 سنوات، بس البكالوريا اللي درستها عمري 16 سنة كان أصعب من درست في الجامعة الألمانية. أيوة. لأنه كان النظام عندهم في ديزاين ثينكينج وفي يعني كان ليفل متقدم. اوكي. غربي. وطبعا غير عن التدريس احس هذا الشيء بعد يجي فكريا. طيب لو نقع التدريس، وش اللي كان مميز انت تشوفين انه مثلا يكون ما موجود في مدارس ثانيه؟ يعني كيف نموا ملكه الابداع عندكم هذه؟ ركزوا كثير على الديزاين ثينكينج. اوكي. انه ندخل بعمق في التفكر، يعني ما بس يعني they got us into psychology more than the shallow part يعني. ايوه. فكان في مثلا essays كان لازم نكتبهم، يعني كان صف 12 اظن خلونا نكتب كأنه thesis مال ماسترز حتى، يعني مال 4000 كلمة، وكل هذا يعني نحن في البروسس إنه نكتب هالأشياء نحن صغار. يعني طبعا في واجد جهد، فأظن خلونا نمرن عقلنا على التفكير العميق. أوكي. أيوة. ومتى حسيتي إنك تريدي تكوني معماري؟ هل كان في سبب وقت الدراسة، يعني شيء جذبش في 3D thinking دائما 3D dimension thinking أو شيء كذا؟ طالما أنت تقولي إنه في الدراسة يعني سبب. كنت شاطرة في الرسم في الارت، وعندي الاستاتيك سنسيتيفيتي، يعني عندي هذا بالفطرة نفس الشيء، إنه الشخص يكون عنده ذوق ويكون واجد بيكي في يدقق في التصميم.
اوكي. فاذا دخلت في الارت مع انه اقدر افيد الناس اكثر فدخلت في المعماري. حلو. ايش رايك عمار؟ تتفق معها؟ نعم اكيد اتفق معها. برأيي انتوا بتسووا مشكله للمدارس عاد. طيب. لا المبدع عنده قدره عن انه يفهم المشاكل لكل مشروع. فالخطوه الاولى دائما تكون فهم المشكله في المشروع. والابداع انا بالنسبه لي انه القدره على خلق حل سهل او بسيط متكامل لعده مشاكل في نفس الوقت. وتشوف انه هذا يعني بسبب اللي نما معك من الطفوله في التدريس مثلا؟ انا شخصيا احب الرسم من الطفوله. اوكي. بس ما عرفت اني احب التصميم المعماري الا لما كنت في الصف العاشر تقريبا. لكن هل اسالش، هل تعتقدين او تؤمني انه اللي يرسم يصير مهندس معماري ناجح؟ هل لازم المعماري يكون فنان تشكيلي يعني؟ والله أنا لازم أوضح شيء. أول شيء إنه أنا ما معمارية ولا عندي باك جراوند في العمارة. لكن أظن من 10 قوم 40 يوم صار منهم. فيعني أميمة بس أنت عندك ملكة الإبداع. بس هو أكيد يساعد يعني هذا الشيء. بس أنا لما أشوف على الإبداع من ناحيتي يعني أحب إني أوجد حلول لكل مشكلة. وفي البداية أصلا لما بدينا تيبي كانت شركة تخييم فاخر، يعني ما كانت أبداً في الزراعة السياحية أو اللي هو انشهرت برمانة بس. أيوه. في البداية نحن كنا جلامبينج كومباني. أيوه. فقط. وليش بديت الجلامبينج كومباني؟ لأنه نحن كعائلة كنا من يوم صغار يعني نطلع رحلات كل عمان. أيوه. وطبعاً وايلد كامبينج يعني أبداً ما رحلات دلع ولا ترفيه ولا شيء. بس من كثر الأسئلة اللي كنت أحصلها من الناس إنه كيف ممكن نحن نطلع رحلات، كيف ممكن هذا، بدينا تيبي. وتيبي طبعا سهلت لهم هذا الشيء اللي كانوا يريدوه، لأنه كانت يعني هو يسموها جلامرس كامبينج، فكل شيء موجود ومسهل يعني. فأظن إنه من ناحيتي أنا creativity and finding solutions that's where يعني I see it. بس لما it gets to architecture أظن أميمة is the right person to ask. طيب خلينا نشوف أميمة إيش وجهة نظرها. طيب باخذها من ناحية ثانية. أنا أحس إنه هو موضوع فضول، إنه زائد حل مشاكل، إنه يخلق الإبداع. بس كون الشخص فضولي يعني بالفطرة، يبغى يستكشف أشياء جديدة، يبغى يشوف إيش موجود وكيف ممكن إنه يجيب من هنا ويجيب من هناك عشان يخلق شيء جديد. فدخلت العمارة for all the wrong reasons. أنا دخلت العمارة لأنه الوالد الله يحفظه قال لي ما ممكن، إيش يعني تروحي هناك تمشي مع الوافدين، يعني إيش هذا. بس السبب الرئيسي اللي خلاني أصلاً أدخل العمارة لأني أحب يعني أستخدم يديني إن أبني شيء. وكانت العمارة عبارة عن كومبينيشن بين يعني شيء علمي وشيء فني. أيوة. اللي هو في العادة ما أعرف يعني على أيامهم الشباب تو أسهل إنه تحصلي شيء يدمج بين الاثنين، بس على أيامنا كان علمي ولا أدبي، ما كان في شيء يدمج الاثنين. أيوة. بعدين عرفت إنه هذا يسمى تصميم. التصميم الفرق بينه وبين الفن إنه التصميم يحل مشكلة، وراس الفن كله عن المشاعر. تعمقت أكثر من يعني في العمارة بعد ما استوعبت هذا الشيء إنه هو يجمع بين الاثنين. وإيش اللي جمعش بأمجاد؟ البرنامج الوطني لتنمية مهارات الشباب اللي عامله ديوان. أيوة. كنا في نفس الدفعة. أوكي. ومن هناك كيف أمجاد تستفيدي منها يعني اللي هو بالمجال الإبداعي المعماري، خاصة أنتم يعني رمانة فيها حس فني رائع وعالي. صحيح. فيها معمار. صراحة يعني دائما أقول حال أميمة أنه هي she's the creative mind behind TP. ويعني the tools والskills اللي عندها تدخل في كل شيء، حتى في لما نعمل مثلا we plan الكامبينج جراوندز،
كل هذا it needs tools يعني بتعمل لك 3D modeling يعني everything is based out of those skills. أيوه. طبعا الحمد لله يعني تعلمت كثير منها في آخر 5 سنوات. بس حتى في رمانة مثلا كل الأشياء اللي نصممها اللي نبنيها تحصليها تعمل لك detailed plans وعلى كل شيء يعني كل شيء نصنعه وكل شيء نحن يعني كل شيء شفتوه في رمانة صنعناه هناك في الجبل الأخضر. يعني البناء كل شيء يعني حتى لأبسط شيء البنشز والتيبلز كلهم من الجبل الأخضر وكلها كانت ايكيا بروجكت حالها هي يعني. أيوة جميل. بس يدخل في كل شيء. نسمع من محمد. طبعا بالنسبة للإبداع كيف الشخص أنه يكون مبدع؟ ممكن أن تكون البيئة المحيطة اللي هو تربى فيها وعاش فيها أن تكون سبب على أساس أنه يكون مبدع في الطريقة اللي هو يشوفها مثلا مناسبة من ناحية عمله من ناحية حياته. كذلك ممكن يكون العمل أو أنه الدراسة مثلا يدرس المجال الإبداعي، لكن ما دائما الدراسة اللي هي بعد الثانوية هي تخليك على أساس أنك تكون مبدع. ممكن تكون الدراسة ما بعد الجامعة اللي تخليك تكون مبدع. وكذلك هي البيئة المحيطة. يعني هو الشخص متى يكون مستعد أنه يكون مبدع؟ والله ما يقدر يقول إني أنا مستعد خلاص إني أكون مبدع، لأن جميع الإبداعات تطلع بعد ما إنه يكون في تجربة. صح. والتجارب هذه هي اللي تعلمه على أساس إنه يقدر يقول إني أنا الشيء اللي أنجزته اليوم يعتبر إبداع. وممكن إن الأشخاص اللي حوله هم اللي يقدروا يشوفوا إنه هو مبدع ولا لا. أيوة. لكن هو عن طريق نفسه إنه يقول أنا مبدع شوية صعبة. جميل. أنت ذكرت نقطة مهمة واجد اللي هي البيئة. يعني البيئة من حولنا تأثر فينا. يعني خلينا نقول يعني نموذج بسيط جدا من لما كنا صغار ونحن نشوف الرسوم المتحركة لما نجي نمسك والقلم ونرسم بيوت أجانب، ما نرسم البيوت اللي حولنا، لأنه نحن إيش اللي تأثرنا به، يعني اللي أثر علينا اللي خلانا نعيش الخيال وإحنا نشوفه، يعني أو إن نحاول إن نكون في بيئة هذيك الرسوم المتحركة. بتشوفونا نرسم بيتش روف كذا ونرسم فلك بعدين ونخلة. فالبيئة تأثر، لكن يعني هل اللي ساكن في البحر غير عن طريقة تفكيره غير عن اللي ساكن في، يعني أنا أسأل أسئلة فلسفية ف يعني معليش اسمحوا لي، بس هي محور حديثنا اليوم. يعني ليش الواحد يكون مبدع؟ فاللي يكون في الجبل أكيد يلهمه يعني. طبعا الشخص اللي مثلا ساكن في المدينة غير عن الشخص اللي ساكن في الجبل مثلا. بالنسبة لي شخص انولد في قرية قديمة وفي جبل ترعرعت فيها وعشت فيها حياتي كامل، فلما أشوف مثلا الفرق اللي بيني وبين الشخص اللي ساكن المدينة في فرق شاسع مثلا في طريقة مثلا التفكير، في طريقة كيف منظوري مثلا للحياة. الأشخاص اللي ساكن في المدينة منظورها للحياة بطريقة مختلفة نوعا ما. صح صح. في صفات الأشخاص اللي ساكن الجبل مثلا إنه تقدر تقولي إنه مثلا يكتسبها من الجبل، والشخص اللي ساكن المدينة يقدر يكتسبها من المدينة. فممكن يكون اللي هو الإبداع والهندسة وهذه الأشياء تكتسب صحيح أكثر ما أنها مثلا تدرس مثلا أو شيء. أنا أتفق صراحة. محمد، إيش اللي حفزك تسوي اللي سويته في الصقرة؟ سويت شيء كبير ترى، أصبحت يعني هي وجهة سياحية خلاص. بالنسبة للصقرة طبعا أكيد أصبحت وجهة سياحية، لكن خلف هذاك العمل اللي صار هناك اللي هو العائلة. الشيء اللي أقدر أقوله اليوم أن أنا أحظيت بعائلة محبة للمكان ومحبة وشغوفة. نعم. بالنسبة لترميمها للمنطقة وبالنسبة لمحافظتها للمكان. أوكي جميل. نجي لعمار. عمار، أنت تعرف الحين شخص مهم ترى تصمم لنا إكسبو اليابان صح؟ اشرح لنا عن التجربة. والله هو كان جزء من عشان تحفز الشباب بعد. مسابقة التصميم المعماري تابع جائزة بالعرب بن هيثم للتصميم المعماري. وطبعا الإكسبو شيء كبير، فقلنا أن لازم ناخذ الفرصة أن يعني نحاول
نصمم شيء يمثل عمان، والحمد لله حصلنا على المركز الأول. جميل. بس احكي لنا ويش اللي حفزك انك تشارك؟ طبعا اللي حفزني اول شيء، انتوا تيم صح؟ ما وحدك؟ ايوه احنا تيم من المعماريين، معظمهم خريجين جامعة الألمانية، نيرة الهنائي وبيان الرمضاني وآية آل محمد. فكونا هذا الفريق ودخلنا في المسابقة، وكان عندي أنا شخصيا تجارب سابقة في المسابقة. فهذا الشيء اللي حفزني اني ادخل في المسابقه. جميل. زين، خلونا نتكلم عن التكنولوجيا، يعني حديث لابد منه لما نتكلم عن الابداع. وانتم كاصحاب يعني ما شاء الله الحين عندكم رؤى وعندكم بزنس تهتموا فيه، او مكاتب، بعضكم نفس الشيء يدير مكاتب او اللي يدير مشروعه. كيف تستخدموا التكنولوجيا وكيف تحسوا انها هي تساعدكم؟ يعني الحين عندنا الذكاء الاصطناعي، كيف يساعدكم في مثلا خلق افكار جديده، او على الاقل صنع الهام جديد غير الطرق اللي تعودنا عليها، البنترست وغيره؟ فاللي حاب يتكلم ممكن يبدي. اللي حد يقول حد ثاني. عادي، I'll go first. يلا يعني. أمجاد. نحن في تيبي نحن دخلنا الاو تي اف اللي هو التك فند بعد برنامج الشباب. فكنا دائما لازم ندخل التكنولوجي في حتى البوكينج سيستمز، all the channels اللي نقدر نستعملها يعني كجلامبينج سايت. بس لما الحين دخلنا في مجال الزراعة السياحية، نحن الحين خذينا هذه الأراضي في الجبل الأخضر كمشروع دائم لمدة 25 سنة. واو. فالاستثمار بدأ من الحين في أكتوبر، يعني بمناسبة أربن أكتوبر. وفي يعني خطط كثيرة إنه ندمج التكنولوجي في الزراعة، والمزرعة بتكون أكثر شيء educational entertaining. يعني كم مساحتها؟ 80,000 سكوير متر، والثانية هم مزرعتين، الثانية 14,000 سكوير متر، وكلهم في الجبل الأخضر. زراعة سياحية. زراعة سياحية. أوكي. بيكون مشروع دائم في الجبل الأخضر طول السنة. أيوة. ومن خلالها نعرف الناس على الزراعات اللي موجودة والمحاصيل الموجودة في الجبل الأخضر، النيو تكنولوجيز اللي ممكن نحن ندخلها في هذه الزراعات. فيعني الحين في الريسيرش يعني ديفلوبمنت، بس في اشياء كثيره نحن رحنا شفناها في قطر وفي السعوديه وفي بورتغال واوروبا. فيعني في اشياء كثيره متحمسين انه وي انتروديوست لهذا المجال. اوكي، حلو. بس ما بقدر ادخل واجد ان ديتيلز فيها الحين. بتحتاجوا معماري لاندسكيبر. اكيد. وهذا عالم وحده يعني. أنا بالنسبة لي التكنولوجيا أكثر إنها أداة تمكين. فإذا في فكرة في عقلك وتريدي تطبقيها بأمر الواقع، ولا على أساس إنه كل حد في الفريق، لأنه ترى في النهاية العمارة ما إنه شغل فردي، يعني في أكثر من فريق ينزل يعني يشتغل تحته، إنه ستراكشر MEP المقاول، وكل واحد يتكلم بلغته الخاصة. يعني MEP لغتهم مختلفة عن اللغة المعمارية، ستراكشر مختلفة عن، فالطريقة اللي ممكن توحد الجميع إنه هي عن طريق التصميم أو رسم المخططات هذه. والتكنولوجيا تساعد كثير إنه ترسم مخططات بطريقة أسرع وأسهل وأدق، وبعدين تقدر تحصلي منها انفورميشن اللي ممكن ما بعد التصميم. إيش نوع التكنولوجيا اللي تتكلمي عنها؟ يعني مثلا برامج نفس ريفت يقدر يعطيش حتى بالتفصيل كمية الخرسانة اللي محتاجتها حال تصميم. فيعني يساعد حتى بالتيرمز اوف كوست فاينانسينج، يكون عندك فكرة أدق تصميمك كم راح يكلف، وايضا لانه يكون عندك 3D كامل يقدر يخبرك مثلا كيف ممكن تشغليه في السنوات القادمه، فتحصلي كانه ديتا بشكل مستمر. والذكاء الاصطناعي تستخدموا البرامج التقنيات الجديده؟ حاليا نستخدمها بشكل واجد بسيط في الرندرز، بس ما متعمقين كثير فيها، لانه
هي حاليا في الوضع الحالي في التصميم ما واصله، ما إلى هناك، بعد يبغى لها كم سنه. أوكي. أيوة. هي الاي اي قصدش؟ اي اي ايوه بعدها ايوه. كيف؟ يعني حتى يعني لما تسوي برومبتس معينه التصور اللي يطلع في النهايه ما دائما نفس اللي انت تريديه. البرنامج ما واجد ذكي. يحتاج لك كم من سنه يتعلم الى ما لحد ما يوصل، بس ما معناته انه ما ممكن يساعدك في الاشياء تفاصيل صغيره. ايوه فيعني انا خالفش في الراي والله. ذكي اوه. يعني ذكاؤه مخيف. ايوه والله. فتستخدموه باي طريقه؟ بالفكره، يعني فقط الفكره كالهام، يعني بدل لا تروحي تدوري الافكار الجاهزه، انت كانك تترجمي الافكار اللي في عقلك اللي أيوة. ممكن ما تحصليها جاهزه اصلا. صحيح. بس يعني البرامج مثل ميد جيرني ايوه وحتى برامج اللي هي ترندرلش، بس ترندر بشكل سريع. انا ما اقصد اللي هو الديتيل عاد خلاص التسليم النهائي، بس أيوة. كصنع الفكره او على الاقل ايصال الفكره، بالعكس قوي جدا يعني. اوكي. ايوه يمكن انا استخدمه اكثر في كونسبت اكثر أيوة. من بري كونسبت. هو ما سهل وصح، يعني مثل ما قلت انه ما يفهمش بسرعه وش تريدي، بس مع المحاولات يعني يفوق الخيال البشري. انا من أيوة. وجهه نظري يعني ثوره قويه يعني. زين محمد شكله عنده شيء بهذا الجانب. بالنسبة للتكنولوجيا كيف ممكن نتمكن المشاريع الشبابية؟ طبعا بالنسبة لي أنا أتكلم في قرية السوقرة، ممكن نقول إن هي أداة تسويقية للمنطقة أو للمشروع اللي أنت معاك. كذلك هي أداة تنظيمية، مثلا عندك برامج في الإدارة تنظم لك الأعمال اللي أنت موجودة معك. كذلك ممكن تقول اللي هي مثلا شات جي تي بي وهذه الأشياء والذكاء الاصطناعي، ممكن تستخدمه كيف انك تسوق للمكان بطريقه مثلا احترافيه. ممكن اليوم يساعدك بدل ما انك تروح لاشخاص معينين تتكلم معهم في هذا الموضوع، انك انت بضغطه زر تحصله موجود معك في الايباد وتطلع لك هذه المعلومات. جميل، يعني انت تستفيد من التكنولوجيا محمد. بالنسبه لي اكيد استفيد منه كثير يعني. جميل. رونق؟ أحس هم غطوا كل اللي أريد أقول، بس بعطي يعني another perspective. شوية الداون سايد إنه صايرين نفرط في الاعتماد عليه. جميل. في التكنولوجي. ويعني شوية it dehumanizes يعني خاصة في المعماري، يعني أنت جالس تصمم حال ناس وجالس تعطي AI ولا هذا يسوي لك الشغل، ف you lose the connection, the characteristics of يعني designing it with human intent يعني. بس اوكي، نقطة مهمة جدا انه ما نفرط في استخدامه يعني. بس هو احيانا يكون لغة تقرب التواصل ما بين حتى الشخص هو صح. اللي يمكن ما يقدر يتخيل مثلش يعني. أنا أتكلم عن المراحل الأولى فقط، مش المبنى أو التصميم اللي راح يتطبق على أرض الواقع. يعني أتوقع كذا، ويمكن تتفق أميمة معي. أتفق. يعني أنا في العادة لما أستخدمهم أكثر كأنهم مود بوردز كذا. أيوة. أكثر من ما إنه تصميم بالضبط، عشان يوصل أيوة. كأنه الشعور اللي نحتاجه أيوة. حال المشروع. لكن إذا البداية كذا بعدين وش بيصير؟ متحمسة أشوف. أوكي جميل. من ناحية عمار. الذكاء الاصطناعي أتوقع أنه بتفتح آفاق جديدة لأشكال العمارة ومواد البناء، وستبرز مواهب جديدة مبدعة في السوق. لكن شخصيا ما استخدم الذكاء الاصطناعي لأنه ما يتبع منهجي الخاص في أسلوب تصميمك. التصميم. أنا أستخدم أكثر الكتابة وما أعتمد على الصور في بداية المشروع. الأفكار. قصدك إنك ترسم يعني؟ لا، أكتب فأستلهم الأفكار من الكتابة، فأحاول ما أشوف صور لما أبدأ تصميم أي مشروع. جميل، توجه جميل. كيف تكتب أنت معماري يعني؟
جاني فضول أعرف. مثل ما ذكرت، أول شيء أبدأ بمحاولة فهم المشكلة الخاصة لهذا المشروع، وأحاول أكتب الحل بشكل تجريدي يحاول يوصل الفكرة بدون صور، ثم أحاول يعني أبني فكرة عامة بالكتابة، ثم أترجم الفكرة تدريجيا إلى فكرة معمارية ملموسة. حلو، جميل جدا. يعني يشبه العمل الارت دايركشن كذا، او عمل الفيلم برودكشنز، فيديو كذا سينز ويكتبوا تقريبا. أيوة. بس هو أكثر محاولة حل مشاكل يعني خاصة لكل مشروع. أحاول أشوف ليش هذا المشروع مختلف. حلو، جميل. إنزين، الحين بسألكم عن ثقافة الهوية كل واحد. يعني الهوية أنا ما أقصد إنه هوية البلد خلاص، إنه عمان هويتي أنا عمانية، هوية كل شخص، تفكيره، الايدنتيتي مالته يعني، وأيضا هوية المكان والبيئة المحيطة بكم والأصدقاء اللي حوالينكم، البيئة، الأسرة، هي كلها تشكل هويات. يعني الهوية تتجدد مع الزمن. فأنتوا كيف تساعدكم الهوية من حولكم في التصميم؟ كيف تستلهموا منها أفكاركم؟ أوكي، بروح. شكلهم كلهم يوم يتورطوا يروحوا حال أميمة. لا بس عجبني سؤالش، لأنه ما أتوقع واجد ناس يستوعبوا هالشيء، بس يعني وما أعرف لو كثير من المعماريين يطبقوا هذا الشيء. لكن يعني جزء الحلو بالنسبة لي بالعمارة أو كوني معمارية إنه أقدر أبني شيء يشبهني، فالفاليوز مالي، البيليفز مالي أترجمها بشكل ملموس. حلو. وياخذ وقت إنه نعرف إيش الكور فاليوز مالنا. صح. ففي كل شيء نصممه نحاول نرجع. فحتى نفس الشيء يعني لما أصمم شيء وأحس ما عاجبني وما عارفة السبب ليش، عادة يكون السبب لأنه ما يشبهني. It's not aligning مع الفاليوز مالي. صح. يعني قريب عرفت إنه مثلا إنه justice واحدة من الكور فاليوز مالي. فأنا لما أجي أصمم شيء أبغى أتأكد إنه كل واحد ياخذ حقه. يعني سواء كان الماتيريالز اللي مستخدمينها في العمارة، إنه الشخص اللي المستفيد يكون شخص مستفيد حقا، ما يكون الميدل مان مثلا اللي موجود. أيوة. فكذا أشياء بسيطة. جميل. بس ترجميها عن طريق إنه بشكل ملموس. تفكيرش جميل أميمة. ما من شوية رمانة مبدعين يعني. رمانة صوت ضجة صح؟ أيوة. وكانت واحدة من المشاريع اللي reflects our values، سواء كانت شخصية أو حتى كشركة. رونق، أنتوا اللي معاكم كانت ممنوع الدخول وهذا، ولا أنا ملخبطة؟ ممنوع الدخول وزورق معاكم صح؟ سينما الرسيل معاكم. أيوة. سينما الرسيل. أنا كنت من ضمنهم صح؟ سينما الرسيل، بس أيوة. ما ممنوع الدخول. أوكي. أيوة. وأنتي صممتي المود العام مال السينما؟ صممت ونفذنا. أيوة، كان في 3 جميل كان صراحة. أيضا عمل ضجة. أيوة، يعني أفكاركم جديدة كذا، يعني ما تقليدية، أفكار شبابية. هذه الأفكار اللي احنا نفتقدها. كلمينا أكثر عن سينما الرسيل رونق. سينما الرسيل هذه جزء من الهوية ترى، والايدنتيتي يعني. ايدنتيتي. أيوة. كان عمل بارتنرشيب مع زورق وشركة عمق. أيوة. شركة عمق هي برودكشن هاوس للفيديوهات وأفلام وكذا. فقرروا أنهم يتعاونوا، يعني اللي مع الإيفنتات ومع الأفلام يدمجوا. يعني it's a collaboration, it's a dream collaboration. فقرروا أنهم يعملوا إيفنت يغطي both their categories يعني. فحصلوا سينما في الرسيل، سينما خارجية يعني ما مستخدمينها من يمكن 20 سنة، واشتراها مستثمر خاص عشان يهدمها ويبني بدالها مبنى سكن للعمال، لأنه في الرسيل الصناعية يعني.
ف خالد اللي هو السي او مال شركة عمق يعرف المستثمر، فقرروا انهم وكان اظن السينما اللي محصلنا كان زميلنا ليث الشيادي، كان رايح لانه في ملعب جنبه وحصل السينما وخبرنا عنه. ايوه. فقررنا انه نخلق فكرة انه نعيش التجربة السينما الخارجية مرة ثانية من بعد انقطاع 20 سنة. هم كانوا يستخدموا هالسينما لأنه ما كان في التلفزيون في الثمانينات كذا. أيوة. بعد لما أظن في الثمانينات أتوقع. أيوة. ف التصميم كان مستوحى من كيف كان بيكون سينما روسيل لو يعني it was designed 30-40 years ago يعني when it was built. فالحمد لله it was a success، والأفلام اللي انعرضت كانت كلها أفلام عربية، وللأسف المبنى انهدم خلاص يعني. أيوة. زين الحين سؤال، لما كنت تصممي عارضوش بالفكرة ولا خلوش تصممي على راحتش؟ هم كان عندهم فكرة. أوكي. وأنا translated الفكرة مالهم يعني. أوكي. أيوة. أوكي جميل. عمار عنده شيء بيقوله شكله، صح؟ لا؟ محمد. بالنسبة محمد كيف ترتب السوقرة؟ كيف ترتبها؟ السوقرة؟ يعني هذا السؤال غير عن الهوية؟ لا، جاوب على هذا وبعدين جاوب على هذا. طبعا بالنسبة لقرية السوقرة هي قرية قديمة. كانت العائلة عائلتنا عائلة الشريقي كانت تسكن في هذا البيوت القديمة لين سنة 2014. بعد ما انتقلت العائلة من البيوت القديمة للبيوت الجديدة أصبحت القرية القديمة في مرمى العين، إنك تشوفها. أيوة. دائما. وجزء منها بدأ يتساقط، جزء كبير منها بدأ يتساقط ينهدم ما بين عيوننا. فبحكم إنه الشعور هذاك الداخلي اللي هو الحنين للمكان، مكان أنت انولدت فيه، مكان أنت بنيته بروحك، ينهدم أمام عيونك. فمن هناك بدت الفكرة، فكرة المحافظة على المكان وفكرة اللي هي مثلا ترميم هذه البيوت، وعلى الأقل نقوم بترميمها ولو بجزء بسيط سنة بعد سنة. هذاك الجزء البسيط اللي هو كانت عبارة عن غرفتين رممنا فيهن أكثر من غرفتين بحكم أن شفنا التجربة بدأت تنجح. ومثل ما قلت لك في البداية أنه هو المشروع عبارة عن مشروع عائلي، فالعائلة تقريبا 40 نفر كلهم يجتمعوا مع بعضهم يناقشوا الفكرة كيف. أيوة، هو ذا سؤالي، كيف ترتبوها؟ كيف تسوي الديكوريشن هذا بدون مختصين ولا؟ طبعا بالنسبة لتصميم القرية قديما، يعني اللي هو المبنى اللي عليه الحين حاليا، هو من أول شيابنا قديما هم صمموه بهالطريقة. لا، أقصد ترتيب هذا الديكور اللي داخل، كيف ترتبوه من أول؟ تجيبوا هذه السيحة والأثاث هذا الديكور كيف ترتبوه؟ يعني كيف تجمعوا القطع اللي تناسب المكان، أو من أول كله كان عندكم يعني؟ لا، هو معظم الأشياء اللي ضفناها مثلا حديثا في المنطقة اللي هو مثلا تصميم على سبيل المثال الجلسات الخارجية. أيوة. طريقة تصميمها هو البحث ما بين العائلة كيف. أيوة. ممكن تكون هذا الشيء. وعادة نستخدم الأشياء اللي هي مثلا نقدر نقول مستدامة في المنطقة، اللي هي الأخشاب اللي موجودة في المنطقة، الصخور اللي موجودة في المنطقة. طريقة البنيان نوعا ما تكون بنفس الطابع القديم اللي كانت عليه قديما، لكن كيف أن نتفق على أساس أن هذا الشيء يصير. أيوة. وهذا الشيء ما يصير. هذه عبارة عن خلطة سرية في العائلة. نوعا ما أنك صعب يعني تقولها، لكن تقدر أنك كما تقول في بعد فترة معينة بعد النقاش العظيم اللي يصير إنهم يتفقوا على فكرة معينة إنها خلاص تسوى. لكن نقدر نقول اللي هو مثلا ديمقراطية في الموضوع وكذا الأشياء. أوكي جميل. بس يعني كلها اجتهادات شخصية؟ كلها اجتهادات شخصية من العائلة. أيوة، من العائلة نفسها. جميل. وكنت بتقول شيء بعد؟ لا هو هذا. هو هذا؟ زين، هذه أنتوا قلتوا أكثر من حد، يعني قلنا خلا نسوي، قلنا خلا. إيش الحافز اللي يخليكم هذه يعني تبادروا وهذه الرغبة بإنكم تسووا شيء ممكن يكون يبقى ويخلد؟ يعني ممكن يكون الاستكشاف وكذلك المغامرة.
إذا كان فيك داخليا شيء مغامر على أساس أنك أنت تغامر بفكرة معينة موجودة معك اليوم، لا يعني وعندك إيمان أن هذه الفكرة اللي أنا موجودة معي بتنجح في فترة معينة وممكن أني أغامر فيها، فهو الركيزة الأساسية المغامرة في الفكرة يعني. جميل. وبعد ذلك اللي هو الإصرار سواء كان الإصرار كفريق أو إصرار كعائلة أو إصرار كجهة عمل، على أساس أن هذا الشيء اللي بيصير ترى بينجح، لكن فترة النجاح ما معروفة بعدك أنت في بداية الفكرة. الحين فترة نجاحك ما معروفة متى بتكون. أيوة. سنة بعد سنة أنت تقدر ترتب نفسك، وكذلك تقدر تبدع في الأشياء اللي قاعد تقدمها. الحين الصقرة صار لها كم سنة؟ 7 10؟ الحين كملنا 10 سنوات من الفكرة، ما شاء الله. وبدينا في تنفيذ الفكرة سنة 2016. ما شاء الله. جميل، جميل جدا. ذكرت نفس الشيء أنت نقطة محمد، الاستدامة، أنك تستخدموا مواد مستدامة. فممكن يعني أتوقع أميمة، لأنه أنتم تشتغلوا على التصميم وتشتغلوا على التنفيذ على طول يعني. أيوة. فكيف تطبقوا الاستدامة بنفس الوقت أنه يكون عندكم شيء جميل، يعني منتج جميل ومبدع؟ عادة نحاول نستخدم المواد اللي تكون محلية أكثر شيء ممكن، بحيث أنه طابع المكان أصلاً المواد اللي موجودة فيه هي اللي تكون مستدامة أكثر، بحيث أنه ما يكون مثلاً لازم تجيبيها من أماكن بعيدة، يزيد الكاربون فوتبرنت اللي موجود فيه. الشيء الثاني أنه يكون تصميم ممكن يتنفذ بالعمالة اللي موجودة في المكان، فما تضطري أنه مثلاً تنفذي شيء في مسقط وبعدين توديه للجبل، لأنه العمالة اللي موجودة في الجبل ما بتقدر تسوي هذاك التصميم اللي موجود. فأحس الاستدامة من ناحية تصميم تكون من هالطريقة. بعدين طبعاً في الاستدامة المالية، الاستدامة الاجتماعية. ففي رومانا مثلاً كان واحدة من البيلرز اللي ماشيين عليها إنه الاستدامة الاجتماعية شيء جزء مهم لنا، فالشراكة الاجتماعية في المشاريع شيء جداً أساسي معانا. فأتوقع هذا الثلاث أشياء اللي حلو. أكثر شيء جميل. أمجاد تريد تضيفي شيء؟ كل شيء يعني، فما عندي شيء ثاني أضيفه صراحة. زين، التحديات، لا رغم إنه سؤال تقليدي بس مهم، يعني أكثر التحديات اللي تواجهوها، يمكن أميمة، أمجاد ومحمد، وبعدين عمار ورونق سؤال آخر. أنا ممكن أقول شيء أو ممكن أيوة تضيف. أنا للأسف رأيي أنه حاليا للبيئة يعني ليس لها تأثير كافي على التصاميم الحديثة اللي نراها اليوم. فمثلا الأنماط المعمارية المستخدمة لا تراعي مثلا مناخ عمان، لأن بشكل عام مناخنا حار، وإحنا نستخدم الخرسانة والحديد، ونعلم أنهم مواد موصلة للحرارة، وكذلك نصمم بيوت بنوافذ كبيرة لا تراعي حركة الشمس مثلا. هناك استراتيجيات كثيرة ممكن أن نستعملها لتكون البيوت أكثر استدامة. حلو. مثل استخدام المواد اللي عازلة للحرارة استخدام نوافذ تكون استراتيجية في أماكنها، وأيضا ممكن أن نستخدم الغلاف الثانوي للبيوت كي نحمي البيت أو العمارة من أشعة الشمس. جميل. طيب عمار، أنت لو جاك مثلا شخص يريد أنت تصمم له، بس هو مصر على أنه عنده يريد نوافذ كبيرة جدا ويقول لك لا أنا أريد كذا كذا، وش بتسوي؟ هو عادة نوافذ كبيرة لكي تكون مستدام لابد أنها تطل على الجهة الشمالية وتكون أقل ضرر من يعني تضرر تعرض أقل للشمس. من الشمس. فهناك استراتيجيات ممكن أن نجمع بين متطلبات العميل وجانب الاستدامة. أوكي، يعني الاستدامة ممكن تطلع التصاميم مبدعة عادي. أكيد طبعا. والاستدامة ليست فقط الاستدامة نحتاج الإبداع في الاستدامة أصلا. أيوة.
إيجاد حلول جديدة ومبدعة. جميل. كنا نقول شيء بعد. تحديات لأن أنا واجد عندي تحديات. فيعني يمكن ما أخلص، لكن في تحديات كثيرة. يعني إذا بنتكلم عن التخييم الفاخر، لأن نحن كنا الأوبريشنز مالنا إنه نتنقل في كل موسم من منطقة لمنطقة، وفي كل منطقة يكون عندنا فريق لوكل من المنطقة بالنفس. فهذا الشيء طبعا يساعدنا لما نحن نجي نصمم الاكسبيرينس اللي الناس بيكون يعني عندهم من ناحية الأكل، الاكتيفيتيز، الهايكس، شيء واجد مهم. وطبعا في الجبل الأخضر ترى محمد شريقي كان البارتنر مالنا في تي بي. جميل. فنحن تعرفنا عليه في 2019 تقريبا. أيوة. فالتحديات الأولى كانت من ناحية تصاريح. دائما الفكرة الجديدة ما بالضرورة يكون فيها تصاريح تناسب النشاط اللي نسويه. فهذه واحدة من التحديات اللي نواجهها، وعشان كذا نحن كنا دائما نغير طريقة العمل، نحصل طريقة جديدة. وهذا يعني اللي دخلنا في الزراعة السياحية. يعني تحصلوا عرقلة من الجهات، ما تحصلوا أيوة، لأنها الفكرة جديدة، فياخذ وقت لين ما يعني نحصل تصريح يناسب هذه الفكرة. ويعني هذا الشيء كان في صالحنا، لأنه دخلنا في السياحة الزراعية. أيوة. وعرفنا على مجالات جديدة. صح. هذا شيء. في رمانة طبعا تحديات واجد أكيد ما بتكمل عليه، بس منها يعني الجو مرات يعني يصدمنا بأجواء غريبة، فكل شيء يضيع عليه حتى لو بنيته يعني أي شيء. يعني كم مرة نضطر إن نعيد البناء في الفعاليات هذه. وهذا الشيء علمنا إنه إيش المواد اللي ممكن نستعملها. يعني هو كان في البداية بس بوب أب 3 أشهر. أيوة. بس الحين دام إنه مشروع طويل المدى يكون أسهل يعني في الأوبريشنز. إيش بعد ما تقدري تحديات ثانية؟ هو أحسن نسكت لأنه يعني ما بنخلص. يعني كان ينزل مطر فجأة ويخترب الأشياء ولا؟ نعم. تقولي الجو يعني تحديات يعني المواد اللي تستخدموها مثلا؟ لا الجو في الجبل الأخضر غير متوقع. يعني عادي. أيوة. عاصفة في يوم وليلة، أمطار غزيرة، هواء قوي، فيعني دائما كذا سربرايزز كان طول الموسم. بس هي تتعلموا من التجربة. بس كثير نتعلم، لأن حتى المحاصيل الزراعية في الجبل تتأثر كثير بالجو. لو كان حر يتأثر، لو برد يتأثر، لو أمطار يتأثر. فيعني هو learning process. بس واجد أشياء يعني تأثر على الزراعة بشكل عام. ولما يكون فيها محور سياحي نفس الشيء. مرات يطير علينا أغراض أيوة. يعني ديفنس. والشيء الثاني بعد إنه في رمانة مثلا كان في كثير شراكات مع F&B، مقاهي، مطاعم. يعني هذا أول مرة كنا نحن نسويه، إنه البارتنرشيبس يكون يعني في كل شيء. فكان في تحدي في هذه الناحية، لأنه أظن لنا بنفس الشيء it's a new experience. أيوة. بس تعلمنا كثير، وهذا هو الأهم يعني. جميل. كل بزنس لازم يكون فيه يعني نجاح ما بس معنوي، فهل حققتوا نجاح مادي راضين عنه؟ الحمد لله. هذه السنة الحمد لله. السنة الماضية لا، لكن هذه السنة الحمد لله. ولا السنوات اللي قبل؟ نحن 5 سنوات ترى. اليوم كنا نتكلم عن الموضوع، يعني 5 سنوات كنا نشتغل على لوس، وكنا يعني we invest our own money يعني في كل شيء. فما حققنا نجاح أبدا غير السنة الخامسة. وهذا الشيء اللي كانوا يعلمونا إياه في برنامج الشباب يعني. طلع كلامهم صح، يعني إنه انتظروا 5 سنوات وإن شاء الله صح. بتنجحوا يعني. أيوة، خاصة التجارب الجديدة يعني. ما إنه في تجربة قائمة تتعلموا منها كيس ستدي كذا. هذه كانت واحدة من أكبر التشالنجز. أيوة. اللي نكون فيها. ترى عادة لما نفتح يعني أو نبدأ مشروع، أول خطوة نسويها إنه هي كيس ستديز، نشوف إيش مشاريع قائمة، إيش سووا صح، إيش سووا غلط، عشان نتفادى الأغلاط ونبني على الأشياء يعني الأصل. ما تحصلوا. اجري توريزم اصلا كفكره اصلا جديده في العالم ككل. فيعني كان انه نحصل مثلا شيء في قطر شبه مشابه، كان شيء انجاز. يعني يلا نروح نشوف، نجلس معاهم، نفهم من عندهم ايش سووا. يعني كانوا متفتحين للفكره، ما قصروا والله، جلسوا معانا، جلسوا يشرحوا لنا ايش التشالنجز اللي حصلوها اوبريشنالي، التصميم، التصاريح، وكيف هم حلوها. فناخذ نكتسب خبرات. ايش المشابه لرمانة في قطر؟
عندهم مكان اسمه حين سالمة، ونفس الشيء مزرعة، وجزء منها كان فيها تخييم وجزء منها فيها مطعم صغير، وعندهم الكونسبت فروم فارم تو تيبل اللي هو من المزرعة إلى الطاولة، الأكل اللي يحطوه في المزرعة من المزرعة. بالضبط. أوكي. وهذا راح يكون جزء أعتقد من المشروع مالكم إن شاء الله. أيوة خلاص نحن نصمم لكم المطعم. أمزح. جميل. في نفس الشيء انتم ذكرتوه، يعني انا احاول اجيب الحوار من الاشياء اللي انتم تذكروها، اللي هو العمل الجماعي المعماري دائما، او المعمار، وحتى الابداع، التصميم بشكل عام يعني، والعمل الابداعي يتطلب مجموعه. فكيف انتم تتاكدوا، او كيف دائما يعني تكونوا كلمه يعني ما قادره اجيبها صح، انه تلتقوا بالناس الصح، فاهمين؟ يعني أنا دايما أقول في الحركة بركة، لا تجلسوا وحدكم، لا تروح تجلس وحدك، جلس مع مجموعة. شوف هاي النتوركينج هو اللي يعزز، هو اللي يساعدنا، هو اللي يخلق يعني فرص جديدة وناس يعني تلتقي بناس جديدة. فكيف أنتم كشباب الحين يعني كيف تعززوا هالجانب؟ ممكن نبدأ برونق. بعطي اكزامبل يعني جالس يحصل الحين، اللي هو معمار مسقط، اللي هو الفيجوال دوكيومنتيشن مال المباني ما بعد النهضة. أيوة. من السبعينات إلى يعني التسعينات إلى 2000. انتوا جروب بعد انت معاهم؟ ايوه نحن شخصين بس. ليث صح ولا؟ لا أنا وعايشة فقط. عايشة. معمار مسقط. أوكي. أنا وعايشة فقط. بدينا بس في انستغرام، وهذا بعد it's part of الاستدامة. The most sustainable thing you can do is to just يعني obviously أحيانا يكون أغلى إنك تسوي renovation، بس how did that clicked in your mind؟ يعني كيف فكرتوا تروحوا تصوروا وتسووا جولة لمباني الثمانينات؟ مباني مال روي وخوير. ايوه، انه شفنا انه في جاب في المعمار، في الاركيتكتشرال هيريتج. يعني الناس تشوف انه كوعي مجتمعي، يعني انه المباني اللي الطينيه وهذيلا يعني they're part of our culture و heritage. وصح it's true، لكن يعني you cannot forget a very important يعني حقبة مهمة اللي هي بعد ما السلطان قابوس مسك، يعني wiping all of these buildings away، كأنه you're wiping his history يعني. صح. نحن بدينا معمار مسقط بهذا الهدف 4 سنوات بس. الحين يعني الحمد لله حصلنا recognition من يونسكو شهر 3 تقريبا. تواصلوا معانا بس من انستغرام، وسفرونا أنا وعايشة إلى البحرين، ورحنا يعني to represent عمان في an expert meeting or expert conference على هالمباني يعني. وشفنا كيف يعني واجد في شفنا كيف الدول الثانية، وقارنا إنه واجد هم يعني واصلين بعيد في المحافظة على هالمباني، مثل في أبو ظبي وفي البحرين بعد مع الشيخة مي ومبادراتها. فحاول يعني جالسين نحاول نجيب ونخلق نفس الشيء. كنا مجموعة نحن، وصار كله كأنه ماجنت يعني. حطينا مثلا في انستغرام ولا في ليث، في كنترول ديزاين نفس الشيء، وفي مبادرات كثيرة. فقلنا إنه ندخلهم كلهم في under one umbrella. وفي ناس نفس الشيء ما معروفين، يعني في ناس محاضرين في الجامعة بس ما يعرفوا يسوقوا عن نفسهم، بس عندهم شغف. وفي ناس مثل حوراء اللواتي ما أعرف إذا موجودة هنا، بس نفس الشيء تحب يعني عندها she has a lot of passion for preserving these buildings. والحمد لله وصلنا بيكون في معرض نهاية الشهر إن شاء الله. بس اليوم كان عندنا اجتماع مع وزير التراث والسياحة بالنفس عن هذه المبادرة، يعني إنه يريد he wants to adopt it under
جميل. وزارة السياحة والتراث. واجد جميل. يعني الدوكيومنتيشن مالكم او التوثيق مقتصر على التصوير، ولا تعملوا ميجر دروينج للمباني، خرائط معماريه وكذا طالما انتم معماريين؟ كيف قاسين تحافظوا عليها؟ هو يعني step 1 انك تحافظي you have to document و يعني to just show people انه these places are worth يعني saving. يعني you speak the language مال اليوث الحين، وانه هم عاد مال انستغرام يشوفوا المكان كذا انستغرامبل، يصوروا مطرح انستغرامبل. فالحين بعدين الناس يروحوا يصوروا فروي، يصوروا في خوير، فبعدين يشوفوا انه هالمباني يعني تستاهل انه you save them. يعني جزء من المدينه، يعني لها كما قلتي لها تاريخها في فتره معينه. ايوه. او هويه بعد. ايوه. ايوه. انا مواليد الثمانينات. فبالنسبه لي هذه تشكل شيء قريب جدا. big part of our طبعا طبعا. وكنا دائما نحن المعماريين لما نتكلم عن التطور اللي صار في المعمار في مسقط، نذكر انه صار في هذه الفتره الثمانينات للتسعينات ثوره او يعني معمار انيق، لغه انيقه، بس بعدين صار كذا في يعني تلوث بصري. واتوقع الحين المعماريين العمانيين قاسين يعيدوا يعني التشكيل المعمار بطريقه افضل، ما كلهم بس الاغلب طبعا. جميل. حد يبي يتكلم عن التعاون، العمل الجماعي، يزيد؟ بالنسبة للتعاون ممكن يكون اللي هو الشراكات الناجحة، اختيار شراكات ناجحة في المشاريع اللي تقوم بها. على سبيل المثال نحن مثلا في قرية السوقرة سوينا شراكات ناجحة مع مختلف الشركات. مثلا شركة تيبي كانت أول تجربة بالنسبة لنا، اللي هي الشراكات الناجحة. سوينا معاهم مخيم على أساس أن نقدم فوق القهوة، وكذلك بشراكة مع أحد الكوفيات اللي موجود في مسقط، بسطة ماقان. كذلك كانت عبارة عن تجربة على أساس نشوف نبض أو مثلا مدى إقبال الناس على هذه التجربة. بعد فترة سوينا كوفي شوب نفس الشيء بشراكة مع شركة ثانية اللي هو أنات اللي موجود في نزوة. أيوة. ممكن نقول نجاح المشاريع اللي موجودة مثلا اليوم في عمان لابد انها تدخل المجال اللي هو الشراكات على اساس انها تنجح. ما ممكن كل واحد انه يسوي مشروع بذاته وينجح فيه. ممكن انه ينجح لو كانت عنده مثلا المقدرة على كل شيء، لكن لما يكون في عندك شراكات بيكون في عندك افكار مختلفة، بيكون في عندك تجديد وكذلك تطوير اكثر. جميل. فهذا اللي كنت اريده. حلو. جميل. أضيف نقطة صغيرة. أيوة أميمة. دائما أقول حال الناس إنه نحن ما نختار العائلة اللي انولدنا فيها، لكن ممكن نختار العائلة اللي هي نحيط نفسنا فيها. يعني create your own tribe, your own people. وهذا أحسه سبب رئيسي ليش يعني لما we surround ourselves مع ناس تشبهنا، automatically الناس اللي تشبه هذول الجماعة they gravitate towards us. فيعني أبسط مثال إنه جائزة بالعرب. السبب ليش نحن شاركنا في جائزة بالعرب لأنه واحد ما معماري قرر إنه يجمعنا نحن المعماريين مع بعض. فيعني عبد الله عبد الله كان السبب الرئيسي ليش نحن شاركنا أصلاً في الجائزة. كلنا ما توقعنا إن نفوز بالجائزة، ويعني السبب واحد من الأشياء اللي كان يسألونا كثير عنهم الجودجز كان يعني عبد الله إيش إيش جاب اللي جاب حد يعني عبد الله في مجال ارت دايركشن بعد. لا ايوه لا أيوة. بس هو هذا يعني التصميم ما شرط انه يكون عندك شهاده معماريه على اساس انه يكون عندك حس بالعماره. فاوتوماتيكلي هو يعني نفس ما ذكرنا انه مجموعه افراد فكرهم واحد هو اللي ممكن يحقق شيء مختلف ولا جديد ولا كرييتيف. حلو. جميل. اعتقد احنا غطينا المحاور، ويمكن نخلي مجال اذا اي حد عنده استفسار، إضافة.
عادي بيتنا، أيوة عادي ما مشكلة. أي حد؟ سؤالي لمعمار مسقط، لأن أشوفها it's a very interesting concept لتوثيق المباني القديمة ويعني glamorizing it، نوضح جماليته ونخليه كأنه something cool to look at. فسؤالي يمكن اطلعت على بعض التجارب الخليجية في توثيق الأماكن اللي فيها ذكريات، فليش ما يكون في مثل ليبل نحطها في الأماكن، مو بلازم الأماكن المهجورة اللي ما مستخدمة، بس الأماكن اللي كل حد تعني له شيء. في مثلا محل الآيس كريم اللي في مطرح، محلات أخرى، استوديوهات، أماكن ملاهي، ألعاب، تعني لنا كلنا شيء. ليش ما يكون في برنامج أو مثل certain branding أو يكون في ليبل لهذه المحلات تنوضع السياح والأجانب لما يجون مثلا مسقط they know what's nostalgic to people here. بالإضافة إلى ذلك للمباني هذه القديمة. ما أعرف it's just an idea، بس فكرة جتني وما أعرف شو يمكن عندكم شيء في المستقبل تفكرون فيه تسوون من معمار مسقط هذه المبادرة. بس فكرة طلعت ببالي حبيت أشاركها. شكرا. شكرا. عندنا تفضلي. عندنا we have plans. تسمعون؟ عندنا خطط، بس يعني هو step 1 is to document. يعني اليوم كان one of the biggest steps حالنا صراحة، يعني إنه وزير السياحة والتراث قال I want it under، يعني ما معمار مسقط، نحن بنخلق مجموعة ثانية مع ناس أكبر، مع more experts in this field، وإن شاء الله يعني جميل. ممكن يطلع كتاب بعد، ما بس كتاب. إن شاء الله نشتغل مع وزارة السياحة وعمران حال، يعني لأنه الحين الوجهة السياحية هي بس مطرح بس. what about روي، what about إيش عن سينما ستار سينما اللي هي أكبر، كانت أكبر قاعة في الخليج حال فترة يعني ممكن طويلة. يطلع فيلم وثائقي عبد الله ممكن، أو حتى رينوفيشن حال ونعم. ممكن حتى رينوفيشن للسينما كامل. نسوي مسار، يعني مسار سياحي، مسار سياحي في روي مثلا. إنه نبدأ من الستار سينما نروح في البنوك، بس يكون في بوينتس يعني فكرة نشتغل عليها. دكتورة آمنة هنا. وأنا يعني أستغل الفرصة، لأن أنت مرة في حوار ذكرتي إنه عندنا مدن، بدل لا نبني مدن، أوكي نبني مدن جديدة، بس ما نهمل المدن اللي فيها هوية وكانت في يوم من الأيام ما ينسمع. أيوة، كانت في يوم من الأيام مركز اقتصادي يعني في البلد، فروي من ضمنها. صح. شكرا مهندسة خالصة على يعني ذكر النقطة، لأنها فعلا مهمة. بالنسبة للحديث عن إنشاء المدن وتطويرها، دائما الناس تقول إن لا، أفضل إني أنشأ مدينة جديدة from scratch to avoid any challenge and issues. لكن في حقيقة الأمر أنت لما تبني مدينة جديدة لا عندك هوية ولا عارف، you cannot anticipate any challenge and issues because it's new. لكن المدن القديمة بالعكس فيها قيم، فيها ذكريات، فيها جوانب إيجابية كبيرة. يبقى عندك موضوع التحديات تحلها. لما نروح حق روي إيش مشاكلها؟ روي ما كان فيها مشاكل، ولكن هي process of transformation.
صار فيها immigration، يعني صار فيها هجرة. الهجرة من يتولاها؟ يتولونها المخططين الحضريين. جزء من دورهم موضوع إن صارت هجرة كيف نحلها. المخطط الحضري دائما يتعامل مع كل الستيك هولدرز، السيتيزن، الاركتكتس. هنا يجي دور المخطط الحضري في تفعيل دور المعماري. الحين المعماريين حزينين، كلكم حزينين، عندكم أفكار ويريدوا يفعلوا دورهم ويطلعوا الإبداعات اللي عندهم، بس هل فيه آلية تمكين للمهندسين المعماريين عشان يوجدوا حلول لتفعيل الجانب الإبداعي بحيث هذه المدينة تجذب الناس مرة ثانية؟ ما صار. فهذا من البوتنشيال، أنا أشوفها بوتنشيال اللي تتبناها والوزارات والجهات المعنية، صح؟ أيوه حقيقي potential والستيك holders already aware of the challenge and excited to provide the solution. أيوه. Yeah, and it has identity and it has memory. في ذاكرة المدن. ذاكرة المدن قيمة لا يمكن إضافتها، هي مرتبطة بالزمن. هوية تسويقية جاهزة يعني. أيوة. هل تستطيع أن تشتري الزمن؟ لا تستطيع أن تشتري الزمن. يعني مدة عمر روي أكثر من 50 سنة، حرام تروح. صح. كل الذكريات اللي فيها حرام تروح. صح. فهذه قيمة مفترض أن نحن نستثمر فيها. إذا ما نستثمر نحن نخسر خسارة لا تقدر بثمن. صح. شكرا مهندسة خالصة، خليتيني أعبر عن رأيي. شكرا دكتورة، شكرا. جميل. خلص الوقت. أيوة، بس حد عنده، في حد عنده هنا؟ حفصة، في حد عنده سؤال هنا؟ أوكي، تفضل. أوكي، يمكن توضيح فقط. أول شيء سامحونا، يمكن نحن مقصرين بخصوص بعض البرامج اللي نحن نحاول نعرضها في هذا المعرض. يعني مخطط مسقط الهيكل يمكن حل كثير من هذه المشاكل اللي تكلمنا عنها اليوم، ولكن يمكن بعدنا ما شطار يمكن في الماركتينج. بس بما انه الجلسه شبابيه، اعتقد يمكن لاول مره انه اذا اقدر اقول البوليسي ميكرز، الناس اللي تشتغل في الحكومه، ايوه، والناس المبدعه في الطرف الاخر، كلنا شباب. ايوه. وهي الفرصه هذه، يعني كيف نحن نستثمر. اعتقد انه الشانلز مفتوحه، اول مره نحس انه عندنا ممكنات سواء من القيادات او حتى في التسهيلات، فهي فرصه لنا جميعا نقدر نحن نستغلها. مثل ما قالت الدكتوره، نحن بنخسر اساسا اذا ما ركزنا انه نحن نوثق هذا الاوربن مورفولوجي، لكن هي كلنا نكمل بعض يعني. وفي النهايه هي فرصه، نحن سوينا هذه الايفنتس انه نسمع منكم ونشوف كيف نحن نقدر نترجم هذا الشيء وكيف نحن نقدر نغتنم الفرص يعني. أيوة. هذه جميل. فقط هذا توضيح. جميل. خلاص ما في؟ خلاص طيب، بكذا احنا انتهينا من الجلسة النقاشية. أشكركم شباب وأشكر كل الحضور، وشكرا شكرا جزيلا. شكرا للمحاورة خالصة الرواحية والمتحدثين رونق الإسماعيلية، عمار الكيومي، محمد الشريقي، وميمن هنا.
ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ بعد قليل آخر الجلسات المسائية على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ الآن آخر الجلسات المسائية في المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3 مع المهندس سالم الخنبشي، رئيس قسم المتابعة بالمديرية العامة للتطوير والدراسات بوزارة الإسكان والتخطيط العمراني، بورقة عمل بعنوان من التمدد العشوائي إلى المدن المستدامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير، حياكم الله يا أخوان. نبدأ ولا مشغولين؟ استووا واعتدلوا. جاهز. بسم الله الرحمن الرحيم. مساكم الله بالخير. نبدأ اليوم إن شاء الله هذا الموضوع الذي تعمل عليه فرق من وراء الكواليس، وهذا بعض مما ترونه اليوم في هذا المعرض، هو جزء ونتاج لعمل حثيث لتطبيق فكرة مهمة جدا، وهي أن ننتقل من التمدد العشوائي إلى مدن مستدامة. التمدد العشوائي للمدن هو نتيجة نمو متسارع في الزيادة السكانية، وهذا الإشكال ليس لسلطنة عمان تحديدا، ولكن هذا الأمر موجود في كل أنحاء العالم، ولكن تغلب عليه بعض الدول المتقدمة بأن جعلوا له يعني إطار، وجعلوا له آليات تسير عليها خطط التنمية في هذه الدول. نستعرض معكم التمدد العشوائي من الناحية الأسباب. أولاً هو النمو المتسارع مثل ما ذكرنا، وانخفاض تكلفة الأراضي خارج المدن. يتجه الجميع أو كثير من الناس العاملين في هذه المدن للمخططات الخارجية، وذلك لشرائها بتكلفة أقل، وأيضاً ضعف التخطيط العمراني وتفضيل السكن الفردي من الوحدات السكنية. باستعراض المخطط الهيكلي لمسقط، كانت هناك دراسة مهمة جدا تعطينا بعض المؤشرات
عدد السكان كان في مسقط 120 ألف نسمة عام 1980، ثم ارتفع هذا العدد ليصل إلى 660 ألف نسمة، أي بمعدل 500%. في عام 2022 تضاعف العدد إلى 200%، وأصبح عدد السكان 1,400,000. وهذا العدد بعد أيضا 16 سنة حتى 2040 متوقع أن يصل إلى الضعف، وهو ما يزيد عن 2,000,000 نسمة. مثل ما ذكرنا، السبب العشوائية هو انخفاض تكلفة الأراضي خارج المدن. هذا نموذج للمخططات حاليا. حقيقة هذه الصورة جديدة لمخطط خارج المدن في الوقت الحالي. فالعشوائية واضحة وجلية بأن هذا لا يعطي شكل مدينة حضرية. ضعف التخطيط نتحدث عن اليوم وزارة الإسكان وضعت على عاتقها بناء قدرات تخطيطية تقوم بإعادة صياغة المكان، وهذا الأمر يعني يحتاج إلى وقت ومدة لنصل إليه، ولكن الوضع الحالي اليوم بهذه الصورة. كذلك هنالك عدة تأثيرات. ليش نحن نريد أن ننتقل من العشوائية إلى المدن الحضرية بالنمط الحديث؟ لسببين. هناك عدة أسباب كثيرة لهذا الموضوع، لكن أريد أركز على سببين رئيسيين، اللي هي زيادة تكاليف البنية التحتية والاعتماد على السيارات. زيادة الاعتماد على السيارات، كون البنية التحتية بناء على دراسات، هناك دراسات كانت على مدينة هاليفاكس في كندا، ووجدوا أن تكلفة الخدمات العامة لتنمية الضواحي يزيد بكثير عن تكلفة الخدمات المقدمة في المناطق الحضرية. فنستعرض بعضا منها ونقارن. يعني بالنسبة للحدائق والأماكن العامة، تكلفة العائلة بالنسبة للأسرة الواحدة كلفت البنية التحتية $129 للفرد، أما في المقابل في المدينة الحضرية فتكلف الفرد $69، لأنه متقاربة الأماكن ومنظمة بحيث أن الخدمات ما تكون متشعبة ومنتشرة لعدة أماكن بعيدة. نأتي إلى الاعتماد على السيارات. السيارات هي القاتل الأكبر في العالم. يتوفى سنويا 1,190,000 شخص في العالم بسبب الحوادث. كثرة الاعتماد على السيارات يسبب حوادث كثيرة يكون نتيجتها 20 إلى 50 مليون شخص سنويا. فكثرة الاعتماد على السيارات له سلبيات كثيرة على الأفراد. وأيضا هنالك أيضا جانب اقتصادي مهم جدا. 78,000 سيارة استوردت، هذه الإحصائيات من برنامج بيان الجمركي لسلطنة عمان. 78,000 سيارة استوردت من الخارج هذه السنة، أي ما يقارب 1.5 مليار عماني خرجت من البلد، وهذا يخل بالدائرة الاقتصادية لدوران المال، رأس المال العامل في السلطنة. وعندنا أيضا إحصائية تقول 1.7 مليون سيارة مسجلة اليوم في السلطنة. فهذه السيارات تحتاج يعني تكلفتها ما يقارب 10 مليار ريال. فهذه إحصائيات مهمة أن نقرأها إحنا أيضا، ليست مختصة بها جهات المرور والترخيص فقط، ولكن تختص بها أيضا كل الجهات التي تضع تخطيط هذه المدن. فنضع في الاعتبار أن موضوع تخطيط المدن لا يؤثر فقط على الشخص والفرد والحالة الاجتماعية والنفسية فقط، لكن أيضا يؤثر في الاقتصاد. وعندنا ملفات ساخنة اليوم، منها ملف الباحثين عن عمل. فيعني تصدير الأموال للخارج هذا مضر جدا بالمنظومة الاقتصادية، وبالتالي يؤثر كما سنرى لاحقا على منظومة العمل بشكل عام. الآثار السلبية للتمدد العشوائي، اليوم نحن عندنا نماذج للتطوير العقاري ومصرين على أن تكون الأحياء متكاملة، وعندنا نموذجين، الأحياء المتكاملة والمدن المستقبلية. لماذا هذا التوجه الذي تتوجهه وزارة الإسكان؟ لأن هناك سلبيات حقيقية للتمدد العشوائي. يعني
سنأتي عليها من عدة أوجه اقتصادية وبيئية واجتماعية وصحية. أما من الناحية الاقتصادية فإن البنية التحتية تكلفتها في التمدد العشوائي عالية جدا، كذلك النقل العام واستخدام السيارة كوسيلة نقل. اليوم نحن نلاحظ أن في السلطنة عندنا الوسيلة الرئيسية للتنقل هي السيارات، ما توجد هناك وسائل أخرى تنظم عملية النقل، وبالتالي هذا الأمر يضرنا اقتصاديا. عدد السيارات، الدراسات الأخيرة لمستخدمي الشارع السريع بالسلطنة وجدوا أنه يذهب إلى العمل يوميا فرد واحد في السيارة فقط. لما سووا إحصائية لعدد الأشخاص اللي يتنقلوا في هذه السيارة وجدوا أن فرد واحد في كل سيارة عاملة هذا الاختناق المروري. فلو كان هناك مدن حضرية منتظمة ووسائل نقل فعالة كنا تجنبنا كثير من هذه المشكلة. خصوصا اليوم احنا نطمح أن تكون لنا مدن مستقبلية وأحياء متكاملة، معناته سيزيد الضغط باستخدام وسيلة النقل الرئيسية واللي هي السيارة. أيضا اقتصادية مثل ما ذكرنا قلة فرص العمل والرواتب العالية. دام أنه رأس المال يخرج من البلد أيضا معناته العرض يقل عندنا، الطلب يقل عندنا، والاعتماد على المستورد. صعوبة نجاح المشاريع والعمالة الغير ماهرة كلها يعني اقتصاديا. العمالة الغير ماهرة هنا البناء الاحترافي والتخطيط الصحيح يتطلب جودة في العمل، أما التمدد العشوائي هو مصدر كبير لعمالة غير ماهرة تؤدي فقط الشكل المعماري وليس المعنى الحقيقي للمدينة الحضرية. أيضا من الناحية البيئية التعدي على الطبيعة. اليوم في التخطيط العمراني لابد أن يتواءم المعماري مع البيئة المحيطة. في التمدد العشوائي لا يؤخذ هذا الأمر في الاعتبار، لذلك أخذت على عاتقها وزارة الإسكان أن يكون هناك معنا مبادئ لمرونة المدن وأيضا معايير وطنية للتخطيط. وأهم مبدأ من هذه المبادئ هو الحفاظ على البيئة وعدم التعدي عليها. التعدي على الأرض الزراعية ذات السبب كون أنه التمدد العشوائي يحل محل المزارع والأراضي المنتجة. التلوث بسبب انبعاثات وهذا واضح من السيارات، وارتفاع درجات الحرارة من المسببات الرئيسية اليوم لارتفاع درجات الحرارة هي السيارات وعدم إدارة حركة النقل بطريقة صحيحة. في المدن الحضرية يكون تدفق السكان محسوب، وكذلك البضائع، وكذلك الناس بشكل عام، وفوق ذلك حتى البيانات، تدفق البيانات في أيضا له تأثير. من الناحية الاجتماعية اليوم المدن ما أعطتنا الروح السابقة للقرى والحواير اللي كنا نعيشها، فصار في تفكك في النسيج الاجتماعي حقيقة ويؤثر عليه زيادة معدلات، وبالتالي هنالك أيضا أثر آخر لزيادة معدل الجريمة وعدم التبادل الثقافي والعزلة الاجتماعية وعدم تفاعل الناس في الحي. اليوم يعيش كثير من الناس في هذه المخططات العشوائية بعزلة يعني عن الجار، يكاد ما يعرف جاره أبدا، وهذا الشيء ما وجدناه احنا في المدن الحضرية اللي كانت حتى في السابق كانت المسجد في منتصف الحي والناس حول هذا المكان وفي هناك تفاعل في النسيج الاجتماعي، يفتقد حقيقة في التمدد العشوائي. أيضا من الناحية الصحية اليوم في عندنا في التمدد الحضري نراعي مراعاة كبيرة جدا مبادئ كثيرة للحركة والصحة، ومنها مبدأ ال5 minutes walking، أنك أنت تستطيع أن تصل لأي مرفق من مرافق هذه المدينة في 5 دقائق مشي ماكسيمم، يعني لحتى نراعي أنه نتجنب المشاكل الصحية، كذلك الضوضاء، مرور السيارات غير منظم، مشاكل نفسية، وبالتالي انخفاض متوسط عمر الإنسان. الخلاصة نصل إلى الخلاصة النهائية، وهي أن التمدد العشوائي تحدي كبير يتطلب الانتقال إلى نموذج يعتمد على مدن مستدامة. اليوم كلنا نتكلم عن مبدأ الاستدامة وكل الحوار اللي يدور بيننا هو الاستدامة،
حقيقة تبني هذا النموذج سيساهم في تحقيق التنمية العمرانية المستدامة لمجتمعات مزدهرة الذي تبنته هذه الوزارة، وكل ما ترونه اليوم من أعمال هذه الوزارة في هذا الطريق حتى نكون إن شاء الله في مدن مستدامة مزدهرة. وهذه هي البذرة أمامكم اليوم تزرع، وإن شاء الله سيكون في القريب العاجل بوادر نجاحها على الأفق. شكرا لكم. شكرا للمهندس سالم الخنبشي.
ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، نبدأ بعد قليل حفل ختام مؤتمر أكتوبر العمران على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. نرجو منكم التفضل بالجلوس على المقاعد. ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ بعد قليل حفل ختام مؤتمر أكتوبر العمران على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. نرجو منكم التفضل بالجلوس على المقاعد.
ضيوفنا الكرام، حضورنا الأعزاء، سنبدأ بعد قليل حفل ختام مؤتمر أكتوبر العمران على المسرح الرئيسي في القاعة رقم 3. كونوا بالقرب.
Since our first landing on Earth and our growth into nations and tribes across diverse lands, we have strived to shape places, turning them into paradises, each according to the dream that stirs their heart, that their soul yearns for. As children, our dreams were a star. As adults, they have become a universe. We were once guided by the sun's light, and today we have become the radiance. Welcome to Urban October. نقدر ندخل؟ بيرجعوا متغدين وبندخل معاهم. أي طابة؟ نفس الطابة. تفضلوا سوا حسبت. لحظة يا شباب، انتوا جايين عند من؟ نحن شكلنا غلطانين في الطابق. بس ما اشوف معكم بطاقة؟ لا عادي ما يحتاج، بنروح من الدرج. لحظة، فين؟ أنت متأكد من الطابق؟ ما أعرف يا أخي، أحس كل الطوابق تتشابه. زي اسمع، أنت شوف هنا وأنا بشوف فوق. يا أخي توقعت أكبر. باقي شوية يكتمل الكولكشن. خلع. أقول لك أنا بروح هناك شوي وبرجع لك، نتلاقى في السيارة. وين؟
تعرف كيف كانوا يصنعوا؟ آسف، ما كان قصدي. لا عادي، خذ راحتك. فارق. أنا أتوقع أنها دخلت بالغلط. تعرف إيش هذا اللي في يدك؟ طين؟ لا، هذا ما أي طين عادي، هذا صاروج. مدة صناعته ممكن توصل لأسبوعين. تخيل الجهد المبذول في صناعة هذه المادة اللي أغلب الناس يشوفوها مادة عادية، لكنها كانت مادة أساسية في البناء. صحيح، ليش ما استخدموا الطين العادي في البناء؟ أساساً من وين جتهم الفكرة؟ من هم؟ أنا آسف على السؤال، بس وش ذا المكان؟ لما تقطف ثمرة إيش يكون داخلها؟ تحب التخييم؟ تخييم؟ هيو. ممكن تكون خيمت ليلة أو ليلتين، بس في ناس عايشة حياتها في الخيام. عجيب صح؟ كيف الإنسان يريد يعيش في بيئة متينة جدرانها مبنية من الإسمنت، في المقابل إذا طلع في بيئة خارجية عادي يعيش في خيمة من قماش. وين الفرق بين الجدار والقماش؟ أحس الجدران آمنة، بس القماش سهل ننقله أي مكان. يعني عادي تتنازل عن شيء مقابل شيء. نفس لما تكون ساكن قريب والإيجار غالي، أو إنك تسكن بعيد والإيجار أرخص. حبيت الفكرة، يعني تنقل بيتك من مكان لمكان وكل يوم منظر جديد. عقب أنا بنقل بيتي قريب الدوام عشان ما أطبخ في الزحمة. خيم في المواقف. بس تعرف الإنسان إيش يفهم؟ أنا لازم أروح. تفضل، خليها معك. اختفيت. رحت أشوف شيء. يا أخي تصدق أحس ذا المكان ما أول مرة أجي أنا. جاي قبل، بس مو المواقف مختلفة ولا أنا بداخل المكان غير. ما غريب والله، جاي. لما تقطف ثمرة أساساً من وين جتهم الفكرة؟ كيف الإنسان يريد يعيش في بيئة متينة؟ يعني عادي تتنازل عن شيء مقابل شيء. في المقابل إذا طلع في بيئة خارجية عادي جدرانها يعيش في خيمة من القماش. كيف الإنسان يعني عادي تتنازل عن شيء يعيش في خيمة من القماش. بتروح مع الشباب اليوم؟ ما أعرف، بعدني ما قررت. زي رد عليهم في الجروب. مالك اليوم؟ حسك ما على بعضك. تتذكر يوم كنا نقص العصر عند الدكان؟ يوم كاسرين دريجة؟ يوم كاسرين دريجة. مالك لا تشوت انطفر دفع بيت ابو سلمان مسكين. انا سمعت صوت الدريجة تنكسر، ادور ما شفت الا اخباركم، خليتوني وحدي. والملاقاه معروف هنا عند الدكان. لكن تتذكر ذاك اليوم يوم وصلنا عند الدكان من شفنا؟ هو المصيبة ابو سلمان. يا أخي ما تحس قبل إنه كان أحلى؟ قلت لك أنت مشتاق جلسة الدكان. ما الجلسة، يعني أنا أحس قبل اليوم في روح، في حياة، ما نفس تو. تحس اليوم ثقيل. أنت متى ما راجع البلاد؟ حياني كلهم هنا وحياتي كلها هنا، أروح هناك وحدي مو أسوي. وبعدين أنا فاهم قصدك، ما هو السبب. ترى قلنا لك شباب كلهم بيجلسوا اليوم. أقول لك متى يخلص دوامهم؟ الشباب؟ بتروح هناك؟ ليش؟ بروح أشوف شيء، أخلص وألاقي. زي لحظة، كيف بتدخل؟
أهلا، رجعت. أنا بسألك سؤال، أنت كيف وصلت هنا؟ بنفس الطريقة اللي جيت فيها قبل. زين ساعدني شوية. انتبه. عندي سؤال في بالي. أيوة. تكلمتي على الجدران والخيم بس ما فهمت ليش. ما مهم الموضوع كيف ينقال، السر كيف نفهمه. وكيف نفهمه؟ القطعة اللي أخذتها هذه مجرد قطعة، يعني مادة صح، بس لو تفكر فيها شوي، في شخص واجه مشكلة وحاول يحلها وأوجد مادة والناس اعتمدت عليها وصارت هوية لقرى ومدن. يعني لو جبت لك جدار مصنوع من الصاروج وجدار ثاني مصنوع من الطابوق وسألتك أي واحد فيهم موجود في عمان، يا ترى إيش بتكون إجابتك؟ فهمت، بس ما حد صار يبني بالصاروج. ولا بتحصل ناس يعيشوا في الخيام. بس الحياة قبل كانت أحلى. إيش اللي يخليك تفكر بهذه الطريقة؟ يعني زمان الحياة بسيطة، الناس كلها تتعارف. الحين أحس كلنا متشتتين وكل واحد وحده. المشكلة في المكان ولا الزمان ولا الناس؟ بعدنا في نفس البلاد. إيش الشيء اللي أنت مشتاق له من الماضي؟ يعني شيء ملموس، لو قلت لك ترجع وتجيبه معك. أحس أغلبها ذكريات مع أشخاص، مواقف صارت، ما أن شيء ملموس ونقدر نجيبه. ليش هذه الأشياء توقفت؟ ليش ما قامت تصير؟ شوف معاي تصميم هذه القرية. المسجد عند المدخل، لما يوصل الضيف ممكن ينتظر هناك. توزيع البيوت، الممرات، والطريقة اللي يقطع فيها الفلج القرية. تصميم القرية تكون عشان يلبي احتياجاتهم. وكذا تعيش المجتمعات المزدهرة. التخطيط شيء أساسي لاستقرار الأسر. مو يعني بنرجع نسكن نفس أول في البلادين؟ لا، يعني نرجع نسكن مثل ما كنا نعيش قبل. مستحيل، ما حد يبغى يسكن في بيوت صغيرة وسكيك ضيقة. أنت تفكر في شكل البيت، الأثاث، التشطيبات، تشوف نفسك وأنت تعيش داخل هذا البيت، صح؟ بس الشيء اللي أنت تبحث عنه هو ارتباطك بمحيطك وكيف تتعايش مع الناس اللي حولك. يعني هذا الشيء ما راح يصير. وهذا الشيء اللي صاير. ما في المكان اللي أنا عايش فيه. يمكن في الريف، بس نحن هنا وضعنا غير. إيش لو كانت المدينة مبنية على نفس فكرة القرية؟ نبنيها بالصاروج؟ نبنيها على أساس إحنا كيف نعيش فيها وكيف نتفاعل مع بعض داخل المدينة. آها، يعني نفس اللي يقولوا عن مشاريع المدن الجديدة. يا أخي ما أحس إنها حالنا. قلت لك ما دايما الموضوع كيف ينقال، السر كيف تفهم. أنت شفت المدن، هل شفت كيف الحياة فيها؟ ما أتوقع أنك رجعت علشان تسألني عن الصاروج، صح؟ موضوع قريب منه، بس أحس خلاص لقيت الإجابة. لما سألتش عن المكان قلتي لي شيء بخصوص ثمرة. بذور. كل اللي تشوفه حولك جامد، الملفات، الأوراق، بس تظل بذور. تحتاج تربة خصبة علشان ترجع تثمر مرة ثانية. رجعنا للريف؟ خلاص نصير كنا مزارعين عشان نكون سعداء. أنت ربطت السعادة بالماضي وبذكرياتك. وين شايف نفسك بعد 5 سنين؟ ها؟ ما مر عليك هذا السؤال في مقابلة؟ أيوة انسألت في مقابلة، بس وش العلاقة؟ وين؟ يعني مكان. ليش دائما احنا نربط تطورنا بالمكان اللي بنكون فيه في المستقبل؟ ليش؟ احنا نفكر ان بالمستقبل بنكون اسعد، بس هل السعادة مكان؟ استعرضت وزارة الإسكان والتخطيط العمراني اعتماد مجلس الوزراء. مثل هذا الحدث يعتبر منصة جامعة ضمن الوفد العماني المشارك في فعاليات مشروع المخطط الهيكلي للصلالة الكبرى.
حفل تدشين مدينة السلطان هيثم بقصر البركة العامر. إنسان قادر على التغلب على كل التحديات. تتناغم القطاعات وتنسجم الجهود بتكامل بتشارك بين جميعا. لا توجد تحديات. وكذا تعيش المجتمعات المزدهرة. التخطيط شيء أساسي، استقرار لو سمحت. ليش دائما احنا نربط تطورنا بالمكان اللي بنكون فيه في المستقبل؟ ليش؟ احنا نفكر ان بالمستقبل بنكون اسعد، بس هل السعادة مكان؟
This land is ours, our legacy and our glory, the ultimate expression of our love. Every goodness planted within it bears fruit in us, and every love poured upon it nourishes us. Everything in it reflects us and bears witness to us. From it and back to it. السلام عليكم. تعرفوا أن في ورطة هذه مو ممثلة ولا متفق عليها، وتعرفوا أن الورطة الأكبر أنك تتكلم وتصرح وتخبر وتعلم أنك في ورطة، وتعرفوا الورطة اللي أكبر منها أنك ما استأذنت اللي ورطوك بأنك بتخبرهم عن الورطة اللي أنت فيها، أو اللي أكون صادق بمعنى الكلمة، الورطة اللي أنت فيها إلى قبل أن تصعد على خشبة المسرح. الورطة اللي أنا فيها وأعنيها وصادق فيها بكل تفاصيلها. من يوم أمس وأنا أتواصل مع أخوي ماهر الهنائي أريد معلومات عن الحفل، عن ختام أنتوا اتفقنا ونعرف بأنه من الأبجديات المعتادة أن المؤسسة لما تنظم حدث معين يكون عندها رسائل معينة تريد توصلها في يوم الختام. هذا حصاد، هذا عمل، فأكيد أن يكون حريصين من يطلع ويتكلم باسم المؤسسة يعطي حق كل شيء صار في هذا الملتقى. الساعات تمر وأشعر وأحس أنهم ساحبين علي، إلى أن اتصلت بالأستاذ جمال الهادي قبل ساعة وأنا ما عندي ولا معلومة. مثلكم وبينكم طلاب في الجامعات والكليات حاولت أجتهد أسوي مخطط وأرسم من اللي شفته وغيره. جمال وين المعلومات وإيش المطلوب مني؟ إيش تريدوا أوصل حدث مثل هذا بهذه القيمة وهذا الأثر وهذا الحضور وهذا التفاعل؟ أنا أشعر بأني في مسؤولية كبيرة، محتاج لمعلومات تسندني وأنا على خشبة المسرح. والله ما قصة ولا متفق عليها، والله ما يعرفوا عن هذا الكلام. قال لي محمد بالمختصر ما في معلومات نعطيك إياها، بمعنى تحدث، شوفوا مقدار الثقة باللي أنت عشته أو شفته أو وصل لك من وسائل التواصل الاجتماعي، أو الأثر اللي شعرت به أنت كفرد في هذا المجتمع من هذا المؤتمر. هذه أعتبرها ثقة كبيرة. ومن هنا أريد تشاركوني هذا الهاجس اللي أنا أعيشه في هذه اللحظة. أكيد أنا أعتبرها ثقة من وزارة الإسكان والتخطيط العمراني بما قدمته، مو بمن سيقف على خشبة المسرح ويتحدث، لا تماما. وأريد عقلكم الآن أيضا معي يتحدث ويفكر في كم أنت أخذت وإيش اللي أخذته من هذا الحدث. قال لي بالمختصر شوف الشعار بس، شعار المؤتمر إشراك الشباب في خلق مستقبل حضاري أفضل. وروح وفكر واسرح وامرح وتحدث باللي تريد تتكلم عنه. بالمختصر أنا كشاب في هذا الوطن وفي أي وطن كان من العالم، لما تلغى المسلمات أنه في مرسل وفي مستقبل، أنه في مقدم خدمة وفي مستقبل أو متعامل، وأشعر بأني شريك في هذه الخدمة أو في وضع أفكارها أو في نجاحها، أشعر بقيمتي في المجتمع. فلما أجد هذه الكلمة في مقدمة هذا المؤتمر بأن إحنا الشباب في هذا الوطن ما ننتظر فقط بأن يقال تعال شارك، تعال أخذ الخدمة، لا، إحنا نؤمن بأنه معك شيء تقدمه ومعك الفكرة اللي ممكن تزهر في وطننا، لأنه مثل ما هي مدينة السلطان هيثم إرث لنا وهدية للشباب، أيضا كل ما سيقدم من خدمات في قطاع الإسكان والتخطيط العمراني إحنا كلنا شركاء فيه. فشكرا، وأتمنى نحيي معالي الدكتور خلفان بن سعيد الشعيلي وزير الإسكان والتخطيط العمراني على
هذا الإلهام الحقيقي للشباب، وأن تعمل كل المؤسسات في القطاع الحكومي والخاص في هذا المؤتمر بهذا النهج، أن الفكرة لابد أن تخرج بمسؤولية وأن نتشارك فيها جميعا. معالي الدكتور أهلا بك، أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، الرؤساء التنفيذيين، شباب عمان، أهلا وسهلا بكم جميعا في هذا الحدث الذي لن نضع نقطة ختام في هذه الليلة لتفاصيله، لأنه رسم ليكون بلغة الاستدامة وأن يكون أثره مستمر. وكما قرأت أيضا وكما كانت ورطتي أني أبحث وأخطط وغيره بأنه هذا المؤتمر أو أكتوبر العمران مستمر أيضا طيلة شهر بفعاليات في مختلف المحافظات. شاهدنا العمل الفني اللي أيضا يعني كان حاضر بقامة فنية نفتخر بها بأنها منا وفينا نجمة الشاشة العربية بثينة الرئيسية، نحييها بداية، وكل النجوم اللي قدموا لنا رسالة جميلة عن إنسانيتنا اللي ممكن أن نجدها في أي مدينة كانت وفي أي مكان، وأنه لنا دور أيضا في صناعة هذا الشعور. إيش رأيكم إن نستقبل فنانتنا وتخبرنا شوي بس كذا كنبذة عن كواليس هذا العمل؟ حيوا معنا الفنانة ونجمة الشاشة العربية بثينة الرئيسية، تفضلي. يعطيك العافية أستاذة بثينة، نورتي. الشباب ماهر شغلوا لي المايك، إذا مو شغال أعطوني الهاند مايك يا شباب. مو شغال، لا صوت مو واضح. المايك يا شباب. حياك الله أستاذة بثينة. عمل في كثير من الرسائل وعمل فني بحت أيضا بحضورك كنجمة. لو تكلمينا بالمختصر عن كواليس هذا العمل، وأنت إيش اللي وصلك من رسالة قبل ما أنك تجسدي هذه الرسالة وتوصليها للمتلقي من خلال هذا العمل؟ حقيقة أنا جدا فخورة لاختيار جهة تمثل بلادنا الحبيبة سلطنة عمان وجهة رئيسية في بلدنا اللي هي وزارة الإسكان والتخطيط العمراني لوجودي في هذا الفيلم. وأساساً فكرة توصيل رسائل عميقة عن طريق فيلم مدته 15 دقيقة، هذا كان تحدي جدا كبير. طبعاً أتوقع النجاح هو نجاح السيناريو والحوار، الإخراج والجهة المنفذة قبلي أنا الصراحة، لأني لما قريت العمل تأثرت كيف ممكن أنت توصل قيم تبي ترجعها للجيل القادم كنا نعيشه إحنا وأجدادنا في الماضي عن طريق هذا الفيلم، وعن طريق كيف راح نعيش في بيوتنا في المستقبل. كان تحدي كبير، بس ربي لك الحمد أعتقد الرسالة وصلت، وأعتقد صار ملموس للناس التوجه القادم. ويمكن التمست كثير من خلال جملة ممكن تكون قصيرة ولكن في فحواها معاني كثيرة قالها سلطان هيثم حفظه الله ورعاه. قال جملة مهمة فيها كثير من المعاني، وهذا تحدي لكل عماني ورسالة لازم احنا نوصلها ونحطها على عاتقنا انها مسؤولية مهمة. ان الانسان راح يواجه تحديات كبيرة، ولكن يقدر يحل هذه التحديات ويواجهها، واحنا قدها. وإن شاء الله ابتداء من مدينة السلطان هيثم بدينا أن نواجه هذه التحديات تحت مظلة وزارة الإسكان، وأكيد راح ترى النور قريبا، ومتأكدة أن حياتنا راح تتوجه للأفضل عمرانيا، ومتأكدة أيضا أن كل اللي عاشوه أجدادنا راح نعيشه إحنا في المستقبل وأبنائنا في المستقبل، ولكن تحت إطار الحداثة. شكرا من شكرا القلب لك أستاذة بثينة، تحية لنجمتنا، يعطيك العافية. شكرا أيضا لحضورك معنا على خشبة المسرح، شكرا جزيلا.
هي نقلتني من مصطلح الورطة إلى مصطلح التحدي، والتحدي دائما يخليك تبحث عن الفرص، والفرص أيضا تعطيك مجال أنك تنطلق. هذا اللي أجد فيه نفسي الآن، أني منطلق أيضا معاكم، مثل ما خيالكم الآن يتحدث بكثير من الأمور اللي قد تكون عشتوها هنا واللي وصلت أيضا. وحيي الأخوة القائمين على هذا المؤتمر فيما يخص الجانب الإعلامي، بأنهم وصلوا لمختلف الشرائح بأكثر من طريقة أيضا وأسلوب، اللي أشعرتنا حتى وإحنا خارج أسوار هذا المؤتمر بأنه شيء لنا ويعنينا وجزء منا وشيء يمثلنا موجود في هذا المكان. هي كلها قصص نجاح، وكلها قصص فيها كثير من الرسائل اللي تركت أثر كبير. المحطة القادمة حضورنا الكريم ستكون لحصاد مسابقة مبادرة، فرصة وفرص أتيحت تحت مسمى حديث المصعد. بالمختصر إيش فكرة حديث المصعد؟ بأنهم بالمختصر جمعوا المطورين مع شبابنا المبدع أيضا أصحاب المؤسسات الصغيرة والمتوسطة، تجمعهم لتكون بينهم شراكة أيضا ليواصلوا النجاح معا. ابتدأت الفكرة بهذه الطريقة وطرحت أيضا كتحدي. تقدموا 40 مؤسسة تقريبا من المؤسسات الصغيرة والمتوسطة، وتم الفرز هذا العدد عن طريق هيئة تنمية المؤسسات الصغيرة والمتوسطة وأيضا المطورين العقاريين إلى عدد بداية 20، ثم تم التثبيت على عدد 11. طيب الحين ال 11 مؤسسة اللي راح يطلعوا معانا على المسرح، ايش الفكره وايش اللي راح يكون وايش اللي كان مطلوب منهم في حديث المصعد؟ انك تقدم خدمه تميزت بين الخدمات المقدمه والموجوده من المؤسسات المشاركه، وانك تكون صاحب فكره ايضا مختلفه فيما يخص التطوير العمراني والعقاري، وان تكون ايضا قادر على ان تخلق فكره مبتكره في مدينه السلطان هيثم في المجالات الترفيهيه الخدميه والعقاريه والى اخرها. عندك فكره، عندك خدمه، انت كمؤسسه صغيره متوسطه بالمختصر قدمها، وستدخل في مسار منافسه بين عدد من المؤسسات المشاركة. ثم سنقف في لحظة أيضا فارقة على خشبة المسرح لتوقيع اتفاقيات بعددها 28 اتفاقية بقيمة مالية تبلغ حوالي أكثر من 400,000 ريال عماني. لذلك أستأذن وأتشرف بدعوة معالي الدكتور خلفان بن سعيد الشعيلي وزير الإسكان والتخطيط العمراني، وبمعيته أيضا سعادة حليمة بنت راشد الزرعية رئيسة هيئة تنمية المؤسسات الصغيرة والمتوسطة للصعود على خشبة المسرح لنبدأ بتوقيع الاتفاقيات مع المؤسسات بين المطورين العقاريين والمؤسسات التي نالت الثقة أيضا بما تقدم من خدمات، لتبدأ بشراكة أيضا مع هذه المؤسسات الرائدة في مجال التطوير العقاري. أولا أدعو المطور العقاري مؤسسة أو شركة الماسة العقارية، نحيي ممثل الماسة العقارية وأدعوه للصعود على خشبة المسرح. ومن جانب المؤسسات التي سيتم توقيع الاتفاقية معها منصة دورلي وأنور بن سالم بن راشد الراشدي للتجارة ومطابخ تولين. أدعو ممثلي المؤسسات الثلاثة للصعود على خشبة المسرح لالتقاط الصورة التذكارية كمراسم لتوقيع الاتفاقية بين الماسة العقارية وهذه المؤسسات. منصة دولي سيكون نشاطها طبعا وساطة وتسويق عقاري، أنور سالم الراشدي للتجارة تأجير المعدات والصيانة، مطابخ تولين تنفيذ وتصميم المطابخ. إذن الشراكة بين الماسة العقارية وثلاثة من المؤسسات الصغيرة والمتوسطة في شراكة سيكون لها الأثر الكبير على المستوى أيضا التجاري وأيضا تطوير هذه المؤسسات واستمرار أيضا نطاق عملها كلا في مجاله. تحية لهم، نحييهم ونبارك لهم هذه الشراكة مع تمنياتنا إن شاء الله لهم بالتوفيق. شكرا جزيلا للماسة العقارية والأخوة أيضا ممثلي الشركات الثلاثة والمؤسسات الثلاثة من المؤسسات الصغيرة والمتوسطة. ننتقل إلى شركة صحار للتطوير العقاري، وأدعو ممثل الشركة للصعود على خشبة المسرح. ووقع اتفاقية مع عدد من مؤسسات الصغيرة والمتوسطة، وهي بنات سيف للتجارة، عايدة للتصميم المعماري، أتلانتوس، ومعاونة للتجارة، ومطابخ تولين، مع التأكيد بأنه بعض من المؤسسات تم التوقيع معها أكثر من اتفاقية مع أكثر من
مطور عقاري. إذن من ذكرت أسمائهم للصعود على خشبة المسرح: بنات سيف للتجارة، منصة تصميم وبناء، عايدة للتصميم المعماري، استشارات هندسية، معاونة للتجارة، خدمات الصيانة، ومطابخ تولين، تنفيذ وتصميم المطابخ. إذن هذه واحدة من ثمار هذا المؤتمر برعاية من وزارة الإسكان والتخطيط العمراني، هذه الشراكة بين المؤسسات وبين أيضا الشركات الرائدة، وأيضا بجهد كبير من هيئة تنمية المؤسسات الصغيرة والمتوسطة لإيجاد الفرص الرائدة للشباب. نحييهم ونشكرهم ونتمنى لهم التوفيق في هذه الشراكة. أدعو ممثل الدهام العقارية، شركة الدهام العقارية، للصعود على خشبة المسرح لنبدأ أيضا بتوقيع أو بالتقاط الصورة التذكارية كمراسم لتوقيع اتفاقيات مع عدد من المؤسسات من مؤسسات الصغيرة والمتوسطة، ومنها منصة دورلي، معمار للاستشارات الهندسية، عايدة للتصميم المعماري أتلانتس. ستكون الاتفاقية بين الدهام للعقاري، وأيضا ربوع فهود كمؤسسة من المؤسسات الصغيرة والمتوسطة. أدعو ممثلي المؤسسات اللي ذكرتها للصعود على خشبة المسرح لالتقاط الصورة التذكارية أيضا، ونحييهم أيضا على أنهم من بين 40 مؤسسة استطاعوا بالخدمة التي يقدموها وبأيضا جديتهم في السوق بأن يقدموا نفسهم بهذه الطريقة المميزة. إذن أنا قلتها 3 مرات وبعددها بصلحها: منصة دور لي كذا صح؟ يعطيك العافية. منصة دور لي، وهو وساطة وتنسيق عقاري، معمار الاستشارات الهندسية، استشارات هندسية، وأتلانتس استشارات هندسية للتصميم. شكرا لكم شباب، يعطيكم العافية وموفقين بإذن الله تعالى. نذهب إلى شركة مجموعة البادي للاستثمار، وأدعو ممثل مجموعة البادي للاستثمار للصعود معنا لتوقيع هذه الاتفاقية. فرصة أتيحت على طبق من ذهب للمطورين العقاريين وأيضا المؤسسات الصغيرة والمتوسطة لتكون هذه الشراكة في تبادل الخدمات أيضا، وفرصة أتيحت بإذن الله تعالى تكون ناجحة على مستوى أو في مختلف الأصعدة. ربوع فهود الحديثة، وممثل شركة فخر الذهبي للتجارة، البهجة الحديثة الدولية، منصة دور لي، تأثير للتجارة والخدمات الفنية، بنات سيف للتجارة، عايدة للتصميم المعماري أتلانتس، معاونة للتجارة، مطابخ تولين، معمار للاستشارات الهندسية. هذه هي المؤسسات التي تم التوقيع معها، ومثل ما ذكرت في هذا المساء سنحتفي ب28 اتفاقية بقيمة مالية بلغت أكثر من 400,000 ريال عماني، بتمكين من هيئة تنمية المؤسسات الصغيرة والمتوسطة ووزارة الإسكان أيضا في الجمع بين المطورين العقاريين وأصحاب الخدمات التي يرتبطوا بشكل أو بآخر بعمل هذه الشركات العاملة في القطاع العقاري. إذن نحييهم ونتمنى لهم التوفيق بإذن الله تعالى أيضا في استمرار خدماتهم وشراكاتهم ونتاجهم على مستوى الخدمات التي يقدموها من شركاتهم المختلفة. شكرا جزيلا. نذهب إلى شركة أماكن العقارية والاستثمار. أدعو ممثل أماكن العقارية والاستثمار للصعود معنا على خشبة المسرح لنقف في وقفة أيضا تأكيد لهذه الشراكة والتقاط الصورة التذكارية أيضا في هذا المشهد. أدعو أيضا ممثلي المؤسسات الصغيرة المتوسطة التي سيتوقع معها أماكن العقاري للاستثمار، وهم معاونة للتجارة، منصة دور لي، ومعمار للاستشارات الهندسية، معاونة للتجارة وهي تقدم خدمات صيانة، دور لي وساطة وتسويق عقاري، معمار للاستشارات الهندسية يقدم استشارات هندسية. مشهد نفتخر أيضا برعاية حكومية لهذا المشهد أيضا بأن تجمع الشركات الرائدة في قطاعاتها والمؤسسات التي تخطو خطوات بإذن الله تعالى تكون ثابتة وواثقة من خلال الخدمات التي يقدموها. شكرا لكم شباب. وننتقل إلى مجموعة وهي
الشراكة أو توقيع أو الالتقاط الصورة الأخيرة في هذا المشهد في مبادرة حديث المصعد مجموعة الذهب العقارية. مجموعة الذهب العقارية، وأدعو ممثل الشركة للصعود على خشبة المسرح، ومعه أيضا من الشركات والمؤسسات الصغيرة والمتوسطة معمار للاستشارات الهندسية، عايدة للتصميم المعماري أتلانتس، وربوع فهود الحديثة. معمار تقديم استشارات هندسية، وأتلانتس استشارات هندسية تصميم، وربوع فهود مقاولات وإدارة المشاريع. شكرا لكم شباب، شكرا لوزارة الإسكان والتخطيط العمراني وهيئة تنمية المؤسسات الصغيرة المتوسطة. شكرا معاليك، شكرا سعادتك. أستأذنكم بالعودة للمقاعد. شكرا. تفضل معاليك، تفضل سعادتك. شكرا جزيلا. إذن فرص، قصص تبدأ من جديد، حكايات ستنسج من خلال هذه الثقة المتبادلة بين المؤسسات في عماننا، ودامنا يد بيد وكل منا يسند الآخر. من وصل يمد بيده للي ناهض، إن شاء الله يكون القطاع حافل بالكثير من الفرص للجميع. أنا أريد أستأذن، وإذا كان موجود هو دائما احنا ما نسميه أنه يورط الناس، بل أنه يفاجئ الناس، يتفاعل معهم. صنع لنا يوميات جميلة وفكرة جميلة أيضا من وزارة الإسكان بأنه يعني تستنطق الحضور بطريقة تفاعلية جميلة. محمد الفارسي، وينك يا محمد؟ أعتقد مشغول في صناعة المحتوى الختامي أو الحصاد أو آخر فيديو. وينك يا محمد؟ إذن محمد الفارسي طبعا يصنع يوميات من المؤتمر بالتقائه مع الجمهور، مع أن بديت مشاكل بعدك ما طلعت على المسرح. محمد يعطيك العافية. أنا متورط مثله تراني على فكرة، يعني قبل شوية قال لي تعال محمد طلع فوق المسرح. بنسوي سالفة عاد، خلاص غير موضوع ثاني. كيف الأمور؟ كيف حالك؟ هل السعادة مكان؟ السعادة مكان؟ هل السعادة مكان؟ طبعا. وين؟ في قلبك حبيبي. تسلم لي، تحرقني يوم. محمد الفارسي يقدم يوميات جميلة، يتفاعل معكم، يفاجئكم بسؤال، أنا سؤال وأسئلة، والهدف والفكرة بأنه يوثق أيضا هذا الحدث لكن بطريقته أيضا الخاصة. محمد كلمني عن خلاص يكفي. اي خلاص روح الحين عشان نعرف نتكلم ونتبادل. الله يعطيك الصحة والعافية. نتقاسم أطراف الحديث. حياك الله. أول مرة أشوفك في حالة هدوء وسكينة. ثاني مرة. ثاني مرة؟ ثاني مرة. طيب. محمد، تجربتك أنت تتفاعل مع الجمهور. أنا وصلتني معلومة قبل شوي أنه وصل العدد تقريبا خلال 3 أيام، وعدد يعتبر يعني ممتاز، أكثر من 20,000 خلال 3 أيام حضروا وتفاعلوا في هذا المكان. كلمنا عن هذه التجربة بالنسبة لك، إيش اللي لمسته من الحضور؟ أنت تفاجئ البعض توا واصل، البعض توا جالس يلملم أموره أو يحقق أهدافه أو يسعى لأهدافه، والبعض أيضا طالع ومروح. كلمنا عن هذه التجربة. مشكور أول شيء محمد على هذا الكلام الجميل اللي قلت عني، وثاني شيء جماعة الخير، هل السعادة مكان؟ هل السعادة مكان شباب؟ عادي تفاعلوا. هل السعادة مكان؟ نعم ولا لا؟ لا؟ كل مكان يعني؟ كل مكان السعادة. مرينا في لحظات جميلة واجد محمد. طبعا رحنا سألنا الناس وإيش الأشياء اللي موجودة في الحارات القديمة وتريدوها تكون في الحارات الجديدة وما تفتقد. كثير من الإجابات الجميلة، ناس عايشون طفولتهم في السكيك في الحارات وهم يلعبوا في رمضان، وعادات قديمة، والكثير من الإجابات الحلوة اللي وصلتني من الناس يعني كانوا يجاوبوني من قلبهم. أنا على فكرة عفوي، إنسان عفوي، أدخل على الناس وأريد من عندهم الإجابات اللي هي من دون تصنع. على طول تروح أسأل السلام عليكم كيف حالك؟ طيب دخلت علينا فجأة. أنا مرت واجدين تقريبا في الفيديوهات. طيب أنت كشاب عماني محمد، وعندك طموحات بأنك تشوف يعني هذه الأفكار واقع، إيش الأفكار اللي لمستها من حوارك مع الناس بين هذا وهذا؟ أنت تسأل، لكن أنا أريد الإجابة اللي تكونت في عقل محمد من هذه التجربة وتفاعله مع الناس. والله هي أهم نقطة، هي عبارة عن عادة الجيران اللي هي يخافوا الكثير من الناس اللي موجودين في عمان أنها تندثر. الجار يخاف على الجارة،
والجار الثاني يخاف على جاره، ومثل ما وصانا النبي صلى الله عليه وسلم ان شاء الله ما تندثر، يبقى الجار للجار، حتى لو تبدل الجار من جار لجار يبقى باذن الله. فهذا الكل اللي يتمناها انها ما تندثر وتكون موجوده. حتى العادات القديمه اللي هي انك محمد انا ما عندي مصر، تعال شيل من عندك مصر، عادي. حركات مال اول بنطلون من عندك، اشيل هليله من عندك. حركات اول ماشي ليمون يابس في المطبخ، الامهات كانوا يروحن طرش بنتها روح جيبي ليمون يابس من البيت الثاني. عادات قديمه أنا موجودة. متأكد محمد يعني من خلال المدن المستقبلية والمستدامة وأيضا المدن المتكاملة مراعاة هذه الجوانب، ولمسناها من خلال الحوارات المتخصصة أيضا بأن الجانب الاجتماعي والبعد القيمي وغيرها هي ما فقط عمران وتم تأسيسه بجمالياته وهذه الأبعاد، إنما أيضا هذه القيم أكيد أنها لها حضور في هذه المدن اللي أسست لتكون متكاملة. ولما نقول متكاملة أكيد في الجانب الاجتماعي والجانب الحضري وغيره. محمد حاب شيء تقول بعد قبل ما؟ والله هم اكثر انا خاطري شيء. ويش؟ اذا سمح لي معالي الدكتور، اريدك لو كنت بتسال معالي سؤال ايش بتساله؟ وهو قريب من الشباب وفاتح لنا قلبه، يعني انتم تريدوا تسالوا تتفاعلوا. مستشار معالي اسمح لي، يعني اليوم ما تريد تورطني؟ لا لا معالي يقول ليش شوف اللي بيت هناك، لاني انا صنع السعاده، حاول اسوي لهم سعاده هناك. شوف البيت مدينه، احنا قلنا سؤال ما قلنا طلب. والمستحق راح ياخذ. خلاص المستحق بياخذ، هذا الشيء لا جدال فيه. سؤال هو والموضوع واضح. انا قلت سؤال خلي موضوع هذا. هل في مدينه سلطان هيثم اشياء يعني موجوده في حاراتنا القديمه وموجوده في مدينه سلطان هيثم؟ يعني هي الاشياء التراثيه اللي اللمسات العمانيه القديمه موجوده معاليك. الله يعطيكم الصحه والعافيه. ارضاك الجواب خلاص؟ شكرا جزيلا محمد، يعطيك العافيه. شكرا. ايش رايك تشيل المايك معك؟ شكرا يا وتحدث انت ورايح في كلمه ختاميه كذا تختتم فيها، اخر كلمه بتقولها. هل السعاده مكان؟ الله يعطيكم الصحه والعافيه. اشكرك. صفقوا لي مره ثانيه. تعال نسال الناس في اكتوبر العمران. لا ما شيء، بغى اسالك سؤال. شيء تسويه في الحاره اول وتريده يكون معاك في الحارات العصريه ما يختفي؟ والله هي اللمه، يعني لمه الجيران، لمه الاصدقاء. اذا جوتي ما عندك شيء تحصله موجود. عندي تبادل الاكل. تبادل الاكل ها منك انت كرشك خرمته داخل بيتهم. ندخل كل حد يدخل بيت الثاني وضرابه طول الوقت. وبكره بكره تلعب مع بعض، ولكن احد زعلان من حد لا شيء، لكن اليوم ما تروح تسوي شيء. كانت مال نسرق ايس كريم كذا. كان مال ايس كريم مال لبن. ايوه ايس كريم مال حليب. ايوه الله رجعت لنا شعور قديم. عايشين كلنا حله واحده ترى في اكتوبر العمران. روح ودي الفترة البيت الثاني. روح العب مع اولاد الحارة، خليني شوية اغير العصر. والامهات يجلسن هناك ويش حد تخيط كمه. ايوه حتسولف وتجيب علوم. العلوم. أيوة. هذا المشاعر الجميله البسيطه ما نريدها تندثر في المدن العصريه. هذه كانت ذكريات الحارات القديمه عند زوار اكتوبر العمران. انت وش ذكرياتك؟ شاركنا في التعليقات، خلينا نعيد ذكرياتك. مع الدكتور الموقر، أصحاب المعالي والسعادة، حضورنا الكريم، نقترب من إسدال الستار على حدث ولكن أثره سيبقى بإذن الله تعالى، ولكن أيضا مثل ما كانت في الجلسات الحوارية، المؤتمرات، توقيع الاتفاقيات، الكثير من الفرص التي أتيحت بين المطورين العقاريين وأيضا المستثمرين ومن أراد أيضا أن يتلقى خدمة وأخرى مرتبطة بالمجال الإسكاني والعقاري. هناك أيضا فرص أتيحت لأفكار الشباب، ليس فقط بالنقاش خذ وهات بيننا وبينكم، وإنما كما هي الجدية واضحة في هذا المؤتمر، ونهج أيضا وزارة الإسكان بأن تتاح الفرص من خلال التنافس، والتنافس يخرج أقصى ما في عقولنا كشباب من إبداع، وهذه اللغة حاضرة في أكثر من مشهد في يعني برامج وزارة الإسكان والتخطيط العمراني. فكرة جميلة، وأيضا مع النسخة الرابعة تصل هذه الفكرة وهذه المسابقة لنسختها الرابعة، وهي هاكاثون التخطيط العمراني تحت شعار تحدي المدينة. بالمختصر بدأت التحية، بدأ التشجيع، بدأ الشعور أن احنا من الثلاثة الأوائل، وبدأ الشعور بأني أنا قد أخرج وشايل معاي المركز الأول 3000، المركز الثاني 2000، والمركز الثالث 1000. والأهم أنك فكرت، صنعت فكرة، احترمت،
قدرت كان لها المكان الصحيح، واليوم يحتفى بها بهذا الحضور الكبير. تصميم لعبة فيديو بالمختصر خاصة تركز على تطوير المدن المستقبلية، مدن الإنسان، الاستدامة، وأيضا البنية الأساسية الخضراء. يعني تصمم بهذه اللعبة فيما يخص التخطيط المدن المستقبلية. طبعا عدد المسجلين 19 تم تصفيتهم إلى 10. اليوم راح نحتفي بالثالث والثاني والأول من أفكار الشباب اللي فكر، صمم، ودخل أيضا في هذا البرنامج وطلع بهذه اللعبة التفاعلية اللي استطاع من خلالها أيضا بأن يقدم فكرة معمارية تركز على تخطيط المدن وتقديم المدن بالطرق اللي يراها عقل هذا الشاب اللي نؤمن بأنه مع الكثير ليقدم. لذلك تحملنا معاليك بتطلع مرة ثانية المسرح لنكرم أيضا الشباب المراكز الثلاثة الأولى. استاذن معالي الدكتور للصعود على خشبة المسرح. أستاذ جمال الهادي أيضا تفضلوا على المسرح لنعلن المراكز الثلاثة الأولى. ما شيء موسيقى كذا يحسسني أنا بأنه حدث يعني استثنائي، إعلان نتائج، شعور بأنه في ترقب، في قلوب تتراقص مو طربا، لا الحين تراقص طربا ما في، الحين قلوب تتسارع بالنبض. يا رب احنا الأول من بين العشرة. نبدأ ايه الحين صح، الحين دخلت معي في الجو، الحين انت معي على المود. 10 كلهم يترقبوا انهم يكونوا من المراكز الثلاثة الأولى في ليلة احتفائنا بالشباب المبدع. فكر، أنتج فكرة صنعاء زينة ذربة محترمة مقدرة، استطاعت بأن تنال واحد من المراكز الثلاثة الأولى. المركز الثالث، اسمع صوتك وين؟ تحيتك وين؟ اسم مبادرتك أو لعبتك وين؟ ها الثالث تحية لي بلاي سكيب، تحية لهم ونبارك لفريق بلاي سكيب. المركز الثالث وينهم الشباب اللي صمموا هذه اللعبة؟ تحية لهم، تحية لأنكم فكرتوا، تحية لأنكم. تعالوا كل الفريق تعالوا بس حركوا شوي، احنا شباب يعني شوية كذا نكون متحركين، حماس، ابتساماتكم على وجهكم وفيكم حماس الفوز. يا أخي أنت المركز الثالث بمعنى أنك من الثلاثة الأوائل، بمعنى أنك استحقيت الثقة الكبيرة أيضا من لجنة التحكيم اللي أشرفت على هذه المسابقة لتكون في هذا المركز الرائد، المركز كذا التحية ولا بلاش؟ كذا التحية ولا بلاش؟ كذا التقدير ولا بلاش؟ ما بيحرقني. طيب إذن المركز الثالث و1000 ريال عماني مقدم من وزارة الإسكان والتخطيط العمراني كتقدير لهذه الفكرة الرائدة أيضا، ونبارك لكم شباب يعطيكم العافية. نذهب إلى الوصافة، إلى المركز الثاني، إلى الاحتفاء نسميها الميدالية الفضية في عالم المنافسات، أن تكون وصيفا بين 19 خلصوهم ل10، صرتوا يا عبد اللطيف 3، الحين معانا 2، ونقترب من الذهب والفضة بعد مو أقل أهمية. حلاوتها وانت على المسرح، جمالها وانت المركز الثاني، وانت تحتفي ونحتفي أيضا بك. المركز الثاني، ذهب هذا المركز وذهبت هذه الجائزة لي زين قول اسم لعبتك يا أخي، يمكن تكون أنت فايز. إيش علي صوت، إذا واثق علي صوتك، سمعني صوت، اطربني إنك سويت شيء يستحق يكون في المراكز الثلاثة الأولى. إيش؟ من؟ لن أقول. لا إيش؟ لن أخلصك. المركز الثاني ذهب لعيون اللي يقول خلصنا إيكو دار. تحية لإيكو دار. المركز الثاني، وأدعو وينهم. إذن المركز الثاني إيكو دار يستاهلوا هذه الجائزة.
إذا نبارك لإيكو دار المركز الثاني الوصافة و 2000 ريال عماني، تقدير أيضا يستحقوا في هذا المشهد المحتفى به. شكرا لوزارة الإسكان والتخطيط العمراني أنها تعطي الفرصة الحقيقية لمن سيكون المستقبل لهم ولمن سيضع بصمتهم أيضا في صناعة المستقبل المرتقب لعمان، والذي سيكون مستقبلنا بإذن الله تعالى بخير بقيادة مولانا المعظم، وبهذا الفكر الذي يقود المؤسسات وبهذه العقول المبتكرة. إلى المركز الأول. اطربني. لا مو دق العود، هذا في المدرج بكرة مع منتخبنا إن شاء الله. اطربني دق العود، خلي الزمان يعود بكرة إن شاء الله، وكلنا مع الأحمر. المركز الأول. يا حلو صوتك، ما تستاهل إنه أخذل هذا الصوت، لكن كلكم فايزين للعلم. 10 فكرت يا أخي، ترى مو شرط إنك تكون الأول عشان تكون داخلك إني أنا أول يا أخي، معليش أنا ما فزت الأول اليوم، بس أنا عملت اجتهدت. جالس أطول الكلام عشان أحد يعصب علي مثل الأخ الكريم اللي رمالي كلمة بس ستبقى محفورة في أعماقي. المركز الأول ذهب بإجادة واستحقاق لشركة جمال الهادي بيعلن المركز الأول. هاند مايك، لين ما يوصل الهاند المايك خبروني مين تتوقع المركز الأول. أعطوني المايك يا شباب. المركز الأول. ليش شركتك ما غيرك 7 ينتظروا يا أخي؟ ليش؟ بجدارة واستحقاق تاخذوها يعني؟ ليلتكم يعني؟ 3000 لكم يعني؟ المركز الأول في هاكاثون التخطيط العمراني. جمال؟ أي واحد. اختار أي واحد. اختار أي واحد. أنتوا الوزارة يعني اختار أي واحد. من المركز الأول؟ أنا أسمع واجد مربع. وين الفرق الثانية؟ يعني بقية مواسمين يصير تحجب وتبدل. معالي موجود بيختم الحين يوقع غير يعني شكل يعني ما حد غير مربع واثق يعني شباب. المركز الأول هاكاثون تخطيط العمراني النسخة الرابعة، تحدي المدينة. سكوت محمد، هدوء ينتظروا خلاص الحين انظار عليك، تليفونات مرفوعة. أعتقد المركز الأول الفائز بهاكاثون التخطيط العمراني في النسخة الرابعة Sustainable Build. ألف ومستدام إن شاء الله. المركز الأول اللي ما يقبل الثاني. شكرا لك جمال. نبارك لي يا شباب حصولهم على المركز الأول في هذه النسخة من هاكاثون التخطيط العمراني. ندعو الشباب بعد ما استعدوا المركز الثاني والثالث لالتقاط الصورة التذكارية في ختام هذا المشهد. إذن المركز الأول في هاكاثون التخطيط العمراني تحدي المدينة. هذه تحية المركز الأول والاحتفاء بالمركز الأول وليلة الفرح المستمرة بإذن الله تعالى اللي تستمر عقولهم متدفقة بالأفكار اللي تخليهم دائما على مسارح الإنجازات. المركز الثاني والثالث، تفضل يا شباب. الثاني والثالث التقاط الصورة التذكارية، وبعدها رايحين على إعلان مسابقة أخرى أيضا. تفضل يا شباب، سريعين يا شباب سريعين. فايزين، مركز ثاني، مركز ثالث، ماخذين الجائزة. مفروض الحماس والابتسامة من السبت لا ما من الإذن. يلا يا شباب، يلا يا أخوات تفضلوا. إذن المركز الثاني والمركز الأول كلهم. أنت واثق إنه المسرح إذن معاليه يقول أنكم كلكم فايزين وتستحقوا التقدير، لذلك يدعو الفائزين اللي وصلوا للمراكز العشرة كلهم تطلعوا معانا لالتقاط الصورة التذكارية تقديرا لمشاركتكم، تقديرا لجهودكم. تفضل يا شباب،
تفضلوا كل الشركات العشرة اللي تنافست على المراكز الثلاثة الأولى كتقدير للجهد والعطاء وتقدير أيضا لمشاركتكم في هذه المسابقة. أكيد خذيتوا وقت كبير وأنتم تفكروا وأنتم تعملوا وأنتم تعصروا وتخرجوا بعصارة أفكاركم أيضا للخروج بفكرة رائدة مثل هذه، فلكم المسرح. وبعدها راح ننتقل قبل الختام أيضا لإعلان نتائج مسابقة الماينكرافت، ولكن بعد التقاط الصورة التذكارية. إذن هو المشهد الذي بإذن الله تعالى يتكرر مرارا وتكرارا، بأن نشاهد أصحاب العقول المنتجة والمفكرة حتى وإن لم تكن المنجزة بالمراكز الثلاثة الأولى، بأنها تقدر، بأنها تكون لها مساحة، بأن تفكر ليس لفكرة ستخرج من عقولهم وتترك، وإنما يستفاد منها في صناعة مستقبل عمان في مجال الإسكان والتخطيط العمراني. يستحقوا التحية ويستحقوا التقدير ويستحقوا هذا الاحتفاء الذي يليق بعطائهم وبفكرهم الذي يختار بأن يكون منجز في وطنه وأن يفكر بطريقة مختلفة عن الأشباه. شكرا جزيلا شباب، شكرا للأخوات. ونذهب إلى نذهب لإعلان المراكز الثلاثة الأولى. معليك تحملنا شوي. آخر 3 مراكز لمسابقة الماينكرافت. فكرتها بالمختصر لعبة فيديو تركز على إبداع اللاعب. إيش المطلوب من هذا اللاعب؟ بالمختصر بناء أبنية باستخدام كتل مختلفة في العالم الافتراضي، في عالم ثلاثي الأبعاد. يعني أمامك في هذه اللعبة تقوم بتشكيل مثلا في مدينة السلطان هيثم ما تراه مناسب، وتخرج أيضا بفكرة هندسية ابتكارية معمارية مختلفة. 3 أيام، كل يوم كانوا في 8 متسابقين، 8 في اليوم الأول والثاني والثالث. من كل يوم خرج الأول، واليوم الثاني الأول، واليوم الثالث الأول. من سيكرم الآن هم ال3 اللي تم، وهم يعرفوا أنهم من ال3 الأوائل، لكن ما يعرف إذا كان الأول أو الثاني أو الثالث. 8 كل يوم، بمعنى من شارك أكثر من 20 تنافسوا في هذه اللعبة ليقدموا أفكارهم أيضا بطريقة مبتكرة. لو تلاحظوا بأنه الاستفادة من أيضا أفكار الشباب تجاوزت الطرق النمطية بالفكرة الورقية، وإنما أيضا بالصناعة المختلفة، بالبرامج والألعاب أيضا متخصصة في المجال المعماري. نذهب إلى المركز الثالث، وهنا الجوائز فردية. أنت رجعت لي الورقة جمال؟ طيب، المركز الثالث، ذهب المركز الثالث من ال3 الأوائل. المركز الثالث أحمد الزيدي. تحية لأحمد ونبارك له المركز الثالث في هذه اللعبة. يعني لما نقول لعبة البعض قد ينظر لها بأنها تسلية، ولكن الفكرة مختلفة تماما. أنك تخرج 4 ساعات توظف فيها عقلك، فكرك، بأن تخرج بفكرة مختلفة، تصميم مبتكر بطريقة كنتاج أيضا أفكارك. وهذه تحية لأحمد الزيدي احتفاء أيضا بحصوله على المركز الثالث. شكرا لك يا أحمد. المركز الثاني، وذهب المركز الثاني للأصيل العبري. تحية للأصيل العبري. طبعا مثل ما عرفت أن الفائز ما تواجد، لكن للذكر فقط المركز الثاني. نذهب إلى المركز الأول في هذه الفكرة المبتكرة أيضا لاستنطاق إبداعات الشباب في مؤتمر أكتوبر العمران. المركز الأول، وين المشاركين؟ أصيل؟ عملوا لي مقلب ما في بعد مقلب يا الأصيل. وهذا أحلى شيء أنك
ما موجود ولكنك مولود. حيوه الأصيل، يستاهل. الله يسامحك، الله يسامحك. سلم علي. الأصيل مبارك لك المركز الثاني، و300 ريال أيضا مقدمة من اللجنة المنظمة لمؤتمر أكتوبر العمران. وحين دخلنا في فرحة المركز الأول ونحيي ونبارك للمركز الأول في هذه المسابقة. وذهب المركز الأول، أنت معاك المايك بعد شالوه؟ خلاص ما عليك. طيب، المركز الأول ذهب لي عمر. يا عمر وينك يا عمر؟ شجعوا، يستاهل عمر الشكالي. تحية لعمر، يستاهل. شوفوا يبين للثلاثتهم انهم مفكرين هاديين. المفكر لازم يكون هادي راكز، يحدد اهدافه طريقة صح شباب. اذا مبارك لعمر الشكالي، وادعو الثلاثة الحاصلين على المراكز الاولى للصعود على خشبة المسرح. خليك يا عمر. احمد والاصيل، خليك عمر خليك لو سمحت. إذن عمر وأحمد والأصيل، شكرا لكم ومبارك لكم إبداعكم. ولي طلب، وأنتم تلتقطوا الصورة التذكارية ثلاثتكم، ابتسموا لهذه اللحظة الجميلة يا أخي، ابتسموا يا أخي. إذن شكرا للأصيل، شكرا لأحمد، شكرا لعمر، يعطيكم العافية ومبارك عليكم هذا الإنجاز. قبل أيضا أن نودع لحظة التكريم، تكريم لمنفذي معاليك بعد إذنك ورشة المدن الذكية والمستدامة نحو بناء أخضر ومستدام، الفاضل هلال بن ناصر السليماني، رئيس قسم العلوم الاجتماعية والإنسانية باللجنة الوطنية العمانية للتربية والعلوم والثقافة. أدعو الأستاذ هلال للصعود على خشبة المسرح. تفضل أستاذ هلال. شكرا لكم. وهو تكريم لمنفذي ورشة المدن الذكية والمستدامة نحو بناء أخضر ومستدام. أيضا التحية للدكتور أحمد بن موسى البلوشي، مدير قطاع العلوم باللجنة الوطنية العمانية للتربية والثقافة والعلوم، وادعو للصعود على خشبة المسرح. شكرا جزيلا معاليك، جزاك الله خير. شكرا جزيلا، حفظك الله. شكرا جمال، شكرا استاذ جمال، يعطيكم العافيه. معالي الدكتور الموقر، معالي اصحاب السعاده، الرؤساء التنفيذيين، بلغه الارقام 80 اتفاقيه واكثر من 80 اتفاقيه بقيمة استثمارية تجاوزت 186 مليون ريال عماني، استضافة أكثر من 60 متحدث محلي ودولي، طرح 8 فرص استثمارية للمخططات والأحياء السكنية، شراء أكثر من 200 وحدة سكنية بالمشاريع أيضا والأحياء السكنية المتكاملة، أكثر من 42 ركن. الحدث لن ينتهي في هذه اللحظة. محافظات السلطنة ستكون فيها مجموعة من الفعاليات طيلة شهر أكتوبر. هذا هو مؤتمر أكتوبر للعمران الذي جاء ليبقى دائما أثره مستدام، وتكون لغة الشراكة هي التي يبنى عليها للقادم المستمر. شكرا معالي الدكتور، شكرا أصحاب المعالي، شكرا سعادتك، شكرا أصحاب السعادة. لكم جميعا كلنا شركاء، وعمان المستقبل هي أمانتنا جميعا. دمتم بعافية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا.